يا أهلا وسهلا، يا مرحبا. نقعد حنمتسعكم كلكم. لو ممكن تلوم رسومناوي سمينار ما لو مشيت قاشانا دكتور إدريس موشيك هون كله حزلنا غريب دولار استخاف انتي دزرقحنايو سرعات إرتراز غتولو ناي مقلال بوليسيتاتن أب هاقراو حدنتنا زخطلو سعبينات زبل أقداس أرستيو. وقعد حنمتسعكا دكتور إدريس موشي، أهلا وسهلا بك. يا ريت لو تفتح المايك لأنه أنا قفلت الجميع. يا معاك هلا بك. بترجمة الأستاذ أبو إلدا اليوم. أستاذ أبو إلدا برضو أهلا وسهلا بك، ونقول لكم أبزل لكم سنة أبزوم يكونكم أونتم أب فيسبوك تكاتلونا نقعد حنمتسعكم بزوح جزيا نكتل لكم عند اللينكن أقدمنا ندكتور إدريس موشي نشتي بزعبا نفسون تكلالينا عدلكو بوئي نمجمرا ጊዜ ኮነ ዝመፀና ዘሎ ግን ብዙሓት ሓደሽቲ ዘይትፈልጥዎ ክትህልው ስለትክእሉ ዕድል ክህብ እየ أقدم جنا أبو إلدا عشان ترحب بالجميع إن شاء الله. خذ الفرصة. اوكي شكرا. مجمريا سلام نخلو جزا نكون بسلام تراخبنا أكن مزرعة أنا قالوا معلتي تم حواتها بزوج ترجموا بعد الجرماي جلس لزير له قالت حاجة جز لزبل إن حاونا بصلاح خط حاجة جز يوم زينبر بزوح عغمهون فلتت بزوحنا يساوي اللي نقول بقاطع في أنيرة بزغونا جن سلام كلكم حوات نكون بسلام تراخبنا داقيم لومي قاشر لنا خمتي سمعكمو بالعربي. بالعربي أعطيته فرصة. أنا حقول بالعربي يعني. إيه. طيب مساء الخير الإخوة في غرفة الحوار وعد مشترك جميعا. جمعة مباركة. اليوم هو جمعة طبعا مناسبة جميلة، وأنا طبعا اليوم أتيت على أساس أنه أساعد أقدم شوية في ناحية ترجمة وكده، لأنه الإخوة قرماي وآخرين شوية غايبين عندهم أعذار أخرى، فاتصل بي الأخ أبو صلاح اليوم شوية متأخر، لكن قلت أنا كمان ما أخذله يعني، قلت بقدر الإمكان نساهم بدعمة الإخوة غايبين، أن ما ممكن كلنا نغيب. قلت فجيت أنا ما كثير إنه إمكانيتي ولا حاجة، لكن بشير نقدر عليه إن شاء الله هنترجم ونساعد بعض، وإن شاء الله تكون أمسية طيبة يعني. شكرا. شكرا. ونرحب بالضيف كمان يعني. يا أهلا وسهلا. شكرا أبو إلدا. دكتور إدريس موشي تفضل لو بس تعطينا نبذة عن. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا يا أستاذنا، شكرا للإخوة جميعا. في البدء أتوجه بجزيل الشكر والتقدير للإخوة القائمين على منبر حوار الوعي المشترك. لو ترفع صوتك شوي أستاذ دكتور إدريس. طيب في البدء أتوجه بالشكر للإخوة القائمين على منبر حوار الوعي المشترك على دعوتهم الكريمة لاستضافتي، وعلى ما يبذلونه من جهد صادق في ترسيخ ثقافة الحوار الهادف وتعميق الوعي الجمعي في زمن كثرت فيه الضوضاء وقل فيه التفكير المنهجي. خلونا نترجم أستاذ الكلام ده عشان ما يتل فينا. مجمريا أبجزا ذلهم كلكم سلام بل بمغصال وإذا حنك دقما خبر قاشانا أنت عايزبل مجمريا سلام نجزا كلهم بمغصال ني أما حضرتن أكايتن وأبالاتن جزا ني حبراو نقحت عدمس لزقبركم لي يغني اللي بتخلوا تقبروا ذلهم أب حبرة السبنا مستخلوا حماق أوانن ناي حساب تفيلو أبزهالو الأوان حساب نخط فطرو حساب ناي مرد دائن ناي مكآلن حساب نمقبار تقبروا ذلهم سعري زلني أدنقط لعليو إلو الله حونا. تصل واصل ضيف العزيز. طيب خلينا نترجم فقرة فقرة.
جميل جدا. لا نريد أن نكثر عليك، ولكن تكون فقرة أفضل. تمام. يعني الأفكار تكون مترابطة قليلا يعني. ولعل من أهم ما يمليه علينا هذا الوعي المشترك كما هو حال اسم هذا المنبر هو أن نسمي الأشياء بأسمائها، وأن نرفع الصوت بالحق في وجه مشاريع التزييف والاستحواذ والإقصاء التي تهدد وحدة الوطن وتماسكه. وفي هذا السياق أجد من الضروري التوقف عند المشروع الأكثر تهديدا أو الأكثر تهديدا لوجودنا الوطني، المشروع الذي أطلق عليه مهندسه اسم نحن وأهدافنا، وسبق أنا وأن تناولته في عدد من أبحاثي تحت مسمى مشروع تجرينيا تجري، غير أنني اليوم أود أن أسميه بمشروع الردة، وهو المصطلح الذي نحته أستاذنا الفاضل الدكتور جلال الدين محمد صالح، وذلك تثمينا لجهوده المخلصة في توصيف المشروع وجهره بالحق بكل شجاعة ووضوح رؤية واستقامة موقف بعيدا عن التبرير أو المجاملة. أوكي. شو الكلام طويل وحقيقة تقرنيا ترجم فكرة تقرنيا كان زارب زلو هو حجي انت عايد بقول له دكتور إدريس لك إذا جزع مقصلتا تزجبرو زلو كل قدايات سبوق يو بزتخا على متنجن نحنا خنزارب نكلنا نقدايات بتحكينا ملكعون ترخبون تقلتنا يو سبويو هذا نسود ما تقولوا قبل علينا زكاية زلو ناي موجان ويناي مفللاي نجارات هذا اتخاو دما بزح بزيكوا تنكفيه نيرة هذا خاو اتي مبجسي اتي نحنا علامانان زبل مصحف أما ودعتا ناي تجريني منفس ويكا ترجم زلوا تجرينيا تجري أستاذنا محمد تجرينيا تجري نو؟ نعم. أوكي هراي مبار تجرينيا تجري مخنياتو أنا قرب كم درد أن تي أمس حافنا بتجري تجرينيا تراي درد أن يرجن تجرينيا تجري إيش قرب زي أم الرمتان كبر الله أنا ونتجري سميعني يرجن تجرينيا قبل دخون خوني لين بر تجري سميعي يعني رة بخونه زبون دايزي قالوا يا أبو إلدا دكتور إدريس موشي بزعبا زبون دايزي ناي تجرينيا تجريز بالقدم حجي من الاختطاط وي كم زعينة مدرون أقربوا من بارو يزكيب بالطعم صبغوه قومين أنا ترى حجي تمردعتها نايب علي تجمي مخنياتو تجرينيا تجري أنا سمعت ردي فلتي حجي تجرينيا تجري إذا سمع كوينو السودما نحنا أبتي قنوع مردعتها خن كيد متحقينا قدايات ببتي زلوو بتي تخكلنيا أما صاصون أسماتهم كنبلو خلنا زبلت أيو أبزو قدايزي عميقو زغلصو ويزدالو كبور ممهر وي دكتور جلال الدين محمد صالح مثلني كم زبولو نتي منهج ويتي زخيد زنبرة قدايات قريس أول ليلو بقى من البعض نتايلو مكتسلاينا واصل الأستاذ. شكرا. عايز ننبه شوية. طبعا أستاذنا الأمين والأخ أستاذنا محمد، هذه أنا كنت يبدو أننا المحاضرة ستطول نوعا ما، لأن أنا كنت جهزت ما أعرف إذا كان ممكن ألخصها تلخيص، لأن أنا هو هذا كتاب، أنا كتاب أستاذنا أمينو ما نشر، ولكن يعني تاريخه إذا كان واضح
هنا ما يبين. 2015 2015 هذا هو الكتاب. عنوانه هو بالإنجليزي طبعا مش بالعربي، للأسف ممكن واحد يترجمه، وهذا كان في 2015. الآن أنا هذا الكتاب يؤرخ أو يوثق للمظالم، مظالم فيه طبعا فصل كامل المظالم اللي وقعت على الشعب الإريتري بصورة عامة، من العهد الإيطالي كمقدمة، والعهد الإيطالي ثم العهد الإنجليزي ثم العهد الإثيوبي هيلة سلاسي ومنجستا هيلة مريم، إلى أن ركز بعدين الفصول الأخرى كلها عن المظالم وتوثيق المظالم في عهد مشروع الردة. فيبدو أننا سنطول، وربما أنا ما أعرف إذا كان سأختصر الموضوع كيف سأختصره، ولكن إذا نستمر قليلا. أستاذ نعم. إدريس، نعم. أنا شايف إنه الموضوع الماسك أنت ومحتواه كمان شوية يعني معمق، ومصطلحاته كمان شوية قوية، فيستحسن إنه أنت لو نحاول نترجم بس خطوة خطوة، ما تمشي طويل. أنا ما حترجم، لأن الفكرة ما حوصلها بشكل جيد. طبعا التجرينية شوية تجرينية أنا أقدر الأمحرينية أكثر من التجرينية، لأن الأمحرينية أنا تعلمتها في الشارع ما في المدرسة، بينما الأمحرية تعلمناها في المدرسة. يعني التجرينية هي لغة. أنا قصدي الكلام ما تطول لي أنا عشان أترجم شوية شوية فقرة. قصدي طيب تمام. ده القصد مني. طيب، أولا قبل ما ندخل في الموضوع عايز أوضح بعض المفاهيم. من هذه المفاهيم مثلا اللي تلف الآن في الشوارع. طيب شوية كده نتكلم باللهجة كمان حبيبنا حتى يكون واضح. الحديث عن المظالم بعض الناس بيشوفون أنه هو دليل ضعف، وهذا طبعا نجده في أفواه الناس المرتبطين بمشروع الردة وإلى آخره. وأنا أعتقد يا جماعة ليس الحديث عن المظالم حقيقة دليلا على الضعف، بل أنا أراه أنه مظهر من مظاهر التعافي ووعي بالحقوق ورفض للصمت اللي يفرض دائما وأبدا من قبل الأنظمة المتسلطة على الضحايا كأداة من أدوات القهر. فالاعتراف بالمظلومية والسعي لبيانها والحديث عنها وتسميتها باسمها واسم المتورطين فيها ليس تراجعا أو انكسارا، وإنما هو يعني ممارسة أولية من ممارسات المقاومة وشرط أساسي لبناء خطاب العدالة والتحرر. تفضل. اوكي، حجي دحان تقداي بمجمرتو قرب ناي قلم ردأتات قرب مأتو خقبر يدلو كاشانا هذا خاو ني زغبرو نزغاتمو عمصات مزرابوم مبحالوم مغلاصوم كم كاله ወይ كم متحللاخ ناي ነገር ديكونه خندو زغبانا እንታይ ዳአነት ዝግበር ዘሎ ፀገም መፍትሒ ንምርካብ ምዃኑን እቲ ጉዳይ ከዓ ከም ዘለዎ እቶም እቲ ዘጋጠመ ሽግር ከም ዘለዎ ምግላጽን እቶም ንዑ ድፍጹም ወገናት ውን ብትኽክል ኣስማቶምን ግብሮምን ምግላጽ ብኡ ጌርካ ከዓ ከም ሓደ መሳርሒ ናይቲ ክመጽእ ዝግበር ዝሕሰብ ዘሎ ለውጥኹን ናይቲ ክስዕርር ዝድለ ዘሎ ሓደገኛ ከዓ መቃወሚ ወይ መዕገትን ክኸውን እምበር ካልእ ትርጉም ክወሃቦ ኣይግባእኒ። እዚ ከዓ መወዳእታ ኣብ ትቁኑዕ መንገዲ ወይ ትቁኑዕ ፍታሕ ከምጽእ ይኽእል እምበር ካልእ ፀገም ዘምጽኦ የብሉን ይብል ዘሎ። نعم. وبعد المتورطين في مشروع الردة كما يسميه أستاذنا الجلال يفسرون كل هبة كل حديث عن المظالم الواقعة بحق الأمة الإريترية تباكي، ويتجاهلون أن مواجهة الظلم تبدأ بتسميته والحديث عنه وكشفه، وأن الصمت لا يعني أبدا القوة بقدر ما يعني الخضوع لهذا الظلم. ولذلك دائما مشروع الردة يستخدم عبر أدواته ومناصريه هذا المنطق التثبيتي، المنطق اللي يخليك يعني تحس
كأداة قمعية إذلالية لتكميم الأفواه، لذلك لا نلتفت إليه. وتشويه النضال الحقوقي للأمة الإريترية وتحويل النقاش من جوهره من جوهر العدالة إلى خطاب نفسي يعالج رد الفعل بدلا من الفعل نفسه. نحن نتحدث عن الفعل عن هذه المزالم وهو يتحدث لنا عن علاج نفسي يتكون لنا هذا التباكي وهكذا، لذلك هؤلاء لا يلتفت إليه. تفضل. እቶም ነዚ ገበናት ዝፍጽሙ ወገናት ነቲ ገበናት ናብ ካልእ መልክዕ ኣትሒዞም ኣብዘይ ኣገባቡን ኣብዘይ መልክዑን ኣትሒዞም ክገልጽዎም ክትርጉምዎን ይረአዩ። እዚ ግን እቲ ዘጋጥም ዘሎ ገበን ብግቡእ ምግላጹን ንዕኡ ብትኽክል ምስርሑን ወይ ምዝራቡን እቶም ዝገበርዎ እውን ብግቡእ መን ምዃኖም ምግላጽን እቲ ሰብ ከዓ ክፈልጦም ምግባርን እዚ ነቲ ናይ መሰላት ዝግበር ቃልሲ የዕርዮም በር ኣየባላሽዎን እኳ ደኣ ኣብቲ ዝተፈጸመ ገበና ተኲርካ ክንድምዝራብ ናብ ካልእ ጠዊኻ ናብ ጓል መንገዲ ገጽካ ትመልሶ። እዚ ድማ በቶም ንዕኡ ከሳልጡ ዝተዳለዉ ደገፍቲ ክኾኑ ክእሉ መሳርሒ ክኾኑ ክእሉ ብዘየገድስ በኣታቶም ጌርካ መልክዑ ብምቕያር እቲ ሰብ ንኸይዛረበሉ ወይ እውን ተተዛረበሉ ከም ካልእ ከም ድኽመት ከም ሕማቕ ነገር ዝርአ ኮይኑ ዝኸይድ። እዚ ድማ እቲ ዝወረደ ፀገም ብግቡእ ምግላፅን ንዕኡ ክዕሪ ዝኽእል ኣገባብ ተቃውሞ ኹን ካልእ ምጥቃም ድማ ነቲ ፍታሕ ምርካብ እምበር ፍታሕ ናይ ሓይሊ ይኮነን። ስቕ ምባል ከዓ ሓይሊ ይኮነን። እንታይ ደኣ እቲ ክበሃል ዘለዎ ክበሃል ምስ ዝኽእል ጥራይ እዩ። شكرا. ولذلك احنا نقول التفكيك هذا الخطاب ضروري جدا، ضروري جدا للدفاع عن مشروعية التعبير عن هذه المزالة، لأن الدفاع عن التعبير عن الظلم نفسه لا يقل أهمية عن مقاومة الظلم نفسه يعني. لذلك الإنسان هذا إنسان يعني ساقط أخلاقيا إذا لم يوقظ فيه ما تتعرض له الأمة الإريترية من اضطهاد وتغول على الكرامة الإنسانية، أدنى حس بالعدالة أو المسؤولية الأخلاقية. هذا الإنسان يجب أن يراجع إنسانيته. إذا لم يملك الجرأة لينتصر للحق فليسكت. هذا تباكي وهذا يبكي، يعني شيء عجيب جدا. يعني على الأقل هو فليتباكى هو، إذا لم يستطع أن يبكي كما نبكي فليتباكى، لأن التباكي في حضرة الظلم أكرم من التبلد. أما أن تصف الناس عندما تتحدث عن هذه المظالم بالضعف وبالتباكي فهذا أنا أعتبره سقوط أخلاقي، ولذلك يجب أن أيضا أن نتصدى لمثل هذه الأفكار الهدامة. أوكي. ስለዚህ እቲ ኣቐዲምና ዝገለጽናዮ ገበናት ኹን ንዕኡ ንምስላጥ ዝግበር ዝተፈላለየ ምኽንያታት ብትኽክል ክዝርዘር ኣለዎ። እቲ ዝግበር ነገራት ከይተዘርዘረ መፍትሒ ስለ ዘይርከብ ክዝርዘር ኣለዎ፣ ክበሃል ኣለዎ። ኣብ ልዕሊ እቲ ዝግበር ዘሎ ገበናት ምብካይ ድዩ ምእዋይ እንድሕ ዝግብኦ ኮይኑ ክንእውየሉን ክንበኽየሉን ይግባእ። ነዚ ዘይንገብር እንድሕሪ ኮይንና እሞ ንሕና ኢቲካሊ ወይ ከዓ እንታይ ኢና ክንብሎ ጠባይና ዝወደቐ ሕብረተሰብ ወይ ክብርና ዝወደቐ ሕብረተሰብ ኢና ክንከውን ኮይንና ኣለና ክንምዝራብ። እሱ ስለ ዝኾነ እዚኦም ዝኣመሰሉ ጉዳያት ብስሞምን ብዝወደቕሉ ኣገባብን ዕላማኦምን ኣብ ልዕሊ ወገናት ኣብ ልዕሊ ሓፋሽ ህዝብና ዝገጥም ዘሎ ዓመፃት ከዓ ብግቡእ ክበሃሉ ኣለዎም። እቲ ክነእውየሉ ድዩ ክነድምፀሉ ድዩ ድምፂ ክንኮኖ ድዩ ዝግባእ እንተኾነ ከዓ ክበሃል ደኣ እዩ ዘለዎ እምበር እንዳተገብረ مسكاتي مورالوي وتكاتيو ويدبلدر. النقطة الثانية التي أريد أن أوضحها جيدا، رغم أن هذا البحث تحدث عن المظالم على الأمة الإريترية بصورة عامة وإن ركز على الجانب الإسلامي، لكن اليوم أنا جئت هنا لكي أتحدث، وإن كنت سأتحدث بشكل عام لكنني أردت أن أركز
أن أركز على المظالم الواقعة على المسلمين في إريتريا. طيب سؤال يأتي في هذه الحالة ويقول لك لماذا الحديث عن المظالم الواقعة على المسلمين وماذا عن المسيحيين؟ طيب يا جماعة، تناول المظالم التي لحقت بالمسلمين في إريتريا لا ينبغي أن تفهم أو أن يفهم منها على أنها دعوة إلى الانقسام أو تغذية للخطاب الطائفي الذي لا يعرفه المسلمون في تاريخهم أبدا في تاريخهم، ولكن هذه محاولة طبعا فيها جوانب أكاديمية وجوانب توثيقية إلى آخره لتشخيص أحد أبرز جوانب الخلل البنيوي الذي يهدد التماسك الوطني في داخل إريتريا. أوكي. صحيح. أوكي. أبتا خلايتنا قداسيتنا نت بزبلا بمسرة المصحف هفت مصحف تجيرو دلو مصنعتي بحفشة أتي عبد العزيز بيرترا زقات أمي عمسخون دفعتاتهن كوينو زيادة خاء أبتي أب حبرتسب مسلمنا وي أب مسلمنا زأمن وجنات زيادة ذاتو كوريو السود ما بزعبة قبل علي إسلام إرترا زقات أمي قفعي بقوبو مقلاسن بزعبو مزرابن قال سبات وي قال مرداتا تبغسو نايم حجراوي حدنت نايم الإحلاح وي نايم مقال جيروم زحاسبو قالو السجن أيقونن انتاي دا سجمات كام مقلاس مدهنيت مركب نتخسر راح زقبو حدنتهن حجراوي ربحها يرقد دمبر كومو أيقونن بقومو خنردا يجبا قبل علزي مسلم حبرتسب زقات أمي جبناتهن قفعتاتهن بسرعات جن سبسيب كازو دا أيقونن. صحيح صحيح، وهذه حقيقة أن الاستبداد والظلم لم يكن حكرا على المسلمين أو على مكون بعينه في إريتريا، يعني طالت ممارساته القمعية حتى بعض أبناء الكنائس المستقلة في إريتريا. الكتاب وثق لهذا. مثل التوهدو عندنا، ما عدا طبعا ما زي ما مثلا أنا وثقت المظالم التي وقعت على البنت وعلى الجهوبة وعلى البون أجين إلى آخره يعني. واستهدفت كل من جاهر برأي مستقل بغض النظر عن خلفيته الدينية، إلا أن ما يميز الحالة الإسلامية هو أن المظالم الموجهة ضد المسلمين ممنهجة، مركزة، موجهة، مقننة، نوعية، ماحقة، تطرح سؤال وجودي على المسلمين. اوكي حجي كمتي اغديمو مستبحله ولا كابتناي قبل علي مسلمين زقاطمه انت تገልጸ حقن مزراب جن اتي عمس قبل املا حزب ارترايو اغاطيمو ابتن كالوت هايمانوتاتون اب بينتخون اب توحدوخون اب جهوباخون اب كالوتخون كمون ولا نستفعل متخخابات نعو ذي سمامعو بحقي تفصيمي تقفعي تقبان تقيريو زيادة ابتناي الإسلام شنخات مترئينا يقن اتيز تقبر قبان سوئل كابا هندبت زيكونه بمثنعتي كابتز قبا مسرطاوي مسلاتهم مقفاف مخلاء بكل مداياته ثم زرزرات وزحاتهم بكل مداياته قن بمدب نعوم نمقلال وينعوم نمدفاء وينعوم نمدنان زتجبره يوزبل بمسرة المصنع تستجبره مالتي عليه. يعني أنا أريد أن أقول الاستهداف شمل كل مناحي الحياة بالنسبة للمسلمين. مكونات الهوية تم استهدافها، التمثيل تم استهدافه، الذاكرة الدينية والتاريخية والحضارية والنضالية بصورة عميقة جدا وممتدة لعقود. ولذلك إن التغاضي عن هذه الحقائق تحت شعار الحفاظ على الوحدة، وهي لا يمكن إلا نكذب على نفسنا يعني.
أن هذه المزالم المركزة الممنهجة المقننة النوعية الماحقة إخفاءها أو دبادبوتنا يفضي إلى نقيض الوحدة الوطنية، إذ لا يمكن أبدا بناء وحدة وطنية حقيقية وهذه المزالم بهذا الشكل الممنهج. ولذلك يعذروني الأخوة، أنا سأتكلم تحدثت في هذا البحث بصورة عامة، ولكنني في هذه المحاضرة لأننا نتكلم عن الوحدة الوطنية لابد أن نبرز هذه المزالم كما هي بدون رتوش وبدون مجاملات يعني. أوكي. بمقصال أبتي أبلعلي مسلمين زقات أمي كنرئين دهر فينا كمون بمدبي زبلنايو حدا أماننتهم زتف بوليتيكاو تساتفنتهم أبتهاجر زتف هلاوي زتنكف بوء غيرو خاني ጨርሹ ሙሉ በሙሉ ግዲኦም ኣብታ ሃገር ኣብ ተሳታፍነት ውን ዘግለለን ጨርሹ ከዓ ህላዊኦም ኣብ ሓደጋ ዘእቱን ብምዃኑ ኢና እቲ ዝያዳ ኣብቶም እስልምና እዝን ኮይን ንብል ዘለና ምናልባት ገለ ዝረሳዕኮ ከይህሉ ከተዋስል استاذ صبوا الله يا اوكي. الناس يبدو انها ايضا عرفت الرداء ما بزحت ما بززلو اكيد فعلا أوكي. ايوه هر الان النقطه الثالثه عايز اقول شنو، كيف نعبر عن مظالمنا يا جماعه؟ سؤال واضح هذا، كيف نعبر عن مظالمنا؟ هذه المظالم كلها سواء كانت على المسلمين على المسيحيين، الان نحن كمسلمين مثلا في هذا المجتمع، انا سنتكلم طبعا بعدين الهويه، كيف نعبر عن هذه المظالم؟ اولا يجب ان نؤكد، وهذا هو تاريخنا، نحن تعلمناه في المدارس وفي المعاهد، اساتذتنا الذين الان معتقلين علمونا باننا نحن امه واحده، امه اريتريه نطير بجناحين، نحن مسلمون ومسيحيون، يجب ان نكون متحابين، حتى اذا لم نكون مش متحابين لكننا متعايشين متسامحين غير متسارعين، ولكن ربما متنافسين، ولكن تنافس حضاري شريف. وكانوا يقولون لنا لكي تحلق إريتريا كدولة، هذا درسناه في معاهدنا يا جماعة، في المعاهد مش في مدرسة فقط، مش في المدرسة، في المعاهد. الآن أساتذتنا كلهم معتقلون، شيوخنا كلهم اللي علمونا هذا الفكر الوطني الصافي الآن مش موجودين معنا. أوكي. المزيئة الوعد له مبالي أبتع قدامي تقول بتترف كلن نيرن تعزبلنا يا ملوء تساتفهم هلاويهم ماننتهم بزتو الدبا أقابات يتفصيمو سوسلو دغونينا بمنهج يوتي قداي نبلو يلو إذن داتا جبري اتي شفان دمانتايو حادنتنا عدي حادنتنا هاجر نمحلاوي وزبهالتي سيزارباتات إذن داتا جبري جن اسكي أمرنا قلوب نسرحيو بخمسة أقاباب كما يجري حادنت كمس كما يجري تمكأل إذي بخمسة مس يلن السوسلو دغونة دما اتو قداي بتخكل كنزارو بولو مستداربنا له خاطر حقنا مفتاحي كنرخبوا له النمبر كم زي سبعة زي سبعة حدنت هاجر يهسه ويمكل أيقونن تايدا تخمك قالوا له زخيل حدنت تقولداي تشفينه دايسو محيزن تخدت رايمو بتسومون بتتخكلن يانكن غورو يلوب تقداميتي أبزا خلا أيتخا اسكي قروب نرئه كما يجرناينا نحنا صقاماتنا خنجلس عمطاتنا سي بخمي نغلصو زحتيو حدا خاو اتوم ابي تمرتي تراي زي كونس ابتي هايمانوتاو تمرتون زمهارونا ممهرانا مشايخنا عبيت عدنا نعنا ارتراويان مخانا اسلام تراي دي كونس مسكالوت ارتراويان ون بحنسا بخلت من قبقب تتحاحزنا كنفر أبزع عدخا خنبر عدنا وكنا معبل زمهرنا زنوبورو ممهران ما والأسف الشديد أيضا النقطة الأخرى الخطيرة أيضا لم تتح لنا نحن فرصة الجلوس حول طاولة مستديرة عشان نتناقش في هذه مشاكلنا هذه مثلا، لنناقش حاضرنا
ومستقبلنا كأمة تواجه تحديات مشتركة. ما زلنا نعيش في دائرة التهديد، تهديد خارجي إقليمي يريد ابتلاعنا وابتلاع أرضنا وبحرنا وسماءنا، وتهديد داخلي من طرف يرى من طرف جهة ترى الوطن ملكية خاصة لها. في هذه الحالة كيف نعبر عن مظالمنا نحن؟ كده يجيبوا لي طريقة كده نعبر بها عن المظالم. اوكي حجي ما قصلتها نايت خبها الصنحي خمي جرنا طقماتنا نجلس بالنديو أبكدمينا هذا زتجتر حق كله حكي محزني خا حكي قد ما خا زحزن السنتايو كلنا نحنا بدق لنا أبعدنا يلنا كبعدنا تسوقي قناي نازل اسكنر إيه زخونة قدوس إرتراوي من إناي من وإناي قدوس إرتراوي مسلم خون خل كريستيان خون خل مسا عدلنا إذا عدينا يحجوكم ناي صباح حبيقة تخيد الله زفلت الله أنت فليتو حسابه يبوس حسابه بس حلو زخيلكم ولا زخيل الله يلن أبكم زد أمثله قدام بقر نحنا وله يد في رسم السياسة الداخلية والخارجية للبلد، يعني له معرفة. هو حجي بزعبا متعدلنا يتعدي أو وش تديو أبدأ دي زخودو دولو بوليتيكا وسانيتات وي حسابات زغربوا له وي كغربوا له زخيل هناتات يلن كا أبكم زد أمثله قدام بقر نحنا انتايو قد إيمنا زلو بدقة هلاوينا زفتاتن بوشتون هلاوينا زفتاتن قليقو كابوش تعدي تهاجر كمناتهم قرات كمناتهم حرشة نايقلهم غيرهم زرقيو وحدات بتحاد وغن كا اتبدأ قزلون تراداديو بحانسا أبطاولاخو فيلو شقورو هنمهن إلو كفت حالو زخل عدلو نايترخبن مخنياتو أفرهن أب أقلالنتن أب سكفتان أب فرهاتن زنبر زولو هزبي مو مسائينا عدلنا بحفش يخن ريان كلنا تنطلت إلي زولو بحالاي. لذلك السؤال الجوهري اليوم الذي نواجهه اليوم هو كيف نعبر عن هذه المظاهر؟ هل نعبر عنها كقوميات، هذه القوميات المفتعلة اللي خلقها المشروع الردة؟ هل نعبر عنه كقبائل؟ هل نعبر عنه كمسلمين؟ هل نعبر عنه كوطنيين كإقليميين؟ كيف يعني؟ إذا عبرنا عنه كقوميات قالوا لنا أنتم متعصبون عنصريون وأقليات دخيلة. إذا عبرنا عنه كقبائل نعت الناس بالرجعية والعشائرية. إذا عبرنا عنه كمسلمين اتهمنا بالطائفية وقالوا أيسيس حرت تقارب. إذا عبرنا عنه كإقليميين واجهنا ما واجهته رابطة أبناء المنخفضات، تشكيك وتخوين وإلى آخره. إذا طالبنا به كوطنيين أيضا اتهمنا بالعمالة والارتباط بالخارج. كيف نعبر عن هذه المظالم يا جماعة؟ سؤال منطقي حقيقي. لذلك أنا أقول ممكن تترجم أستاذ. أوكي أب كم زد أمثل خناتات بقار حدا أب قدمينا قال له أجد سحته السنتايو بخمي أجابينا نزو قداي زخم قرصو نزلوا صقامات خون نزلوا شجر بخمي أجابينا هنقرصو كم قبيلة كم بهير كم جغرافاو كمامتا متاحت كبسا متاحت على خبسا كم نهايمانو متخخاب إذا خبيديو كم قبيلة هنقرصو تفتنا زيوم سببتني حنت قبيلة نبحال كم بهير انتخذناون نعود مثل كالئ استفلالي أسمات كم هيمانوت انتخذناون زيوم طرفات هيمانوتاويان يوم جهاداويان يوم كالئ تباهيلو أب كم زيد أمثله كنتاتينا دلنامو أنا بزمثلني إلو اللغة الحجي نزخن فتح إلو زغرب قون. لذلك مهما غيرنا خطابنا مهما ارتدينا من أقنعة ومهما حاولنا أن نلبس جلدا جديدا أو نخرج من جلودنا من أجل عيون الوطن والوطنية والوحدة الوطنية سوف نظل نحن بتاريخنا بهويتنا بمظالمنا. اليوم الشعب الإريتري أصبح وخاصة المسلمين في إريتريا
أشبه بقصة الفهد الأرقد الذي انقرض أو كاد ينقرض، ليس بسبب ضعفه وإن كان الضعف مخلوق موجود مخلق، ولكن بسبب قيمة جلده الثمين. ربما أنا لا أعرف حتى الآن، لم أجد إجابة لهذا السؤال أنا شخصيا. كيف نعبر؟ أردت أن أعبر عن هذه المظالم، كيف نعبر عنها؟ أنا عندي مقترحات، الليلة جئت لكي أقول هذه المقترحات، ولكن يا جماعة واحد في بطنه سكين. على كل حال ترجم أستاذ. أوكي. حجي أب كم زد أمثل خناتات نحنا خنردو زلنا، نحنا سمنا تغيرنا، حبرنا تغيرنا، ويقوبعنا تغيرنا، ويكال السفل عليه نجر انتبلنا صغير نجر يلا نحنا هنا السوس لو زخونه نزي قداي زي بتتخكل كنفلت نابنت بفلاي أب أسلام إرترا أقاتيمو زلو تقداي كم سزقالت نايمو أنا أبز قداي زي كم مفتح زبلو ويكم حساب زبلو الله يقول واسع الأستاذ. طيب لو خففنا هذا السؤال، كيف نعبر عن مظالمنا؟ أنا اقترحت سؤال آخر على نفسي: متى نحظى بمن يستمع إلينا بصدق؟ يا أخي نحن لا مش إريتريين، مش مسلمين، يعني كبشر موجودين في هذه القطعة اللي اسمها إريتريا دي، خايفين نعبر عن مظالمنا. طيب وين شركائنا؟ سؤال: متى نحظى بمن يستمع إلينا بصدق؟ يا أخي مرة واحدة على الأقل، كبشر مظلومين إن لم نكن مسلمين يراد تهميشهم. وهذا السؤال في رسم شركائنا في الوطن، أو من يتشكك في يعني في الأشياء التي أنا ذكرتها في كيفية التعبير عن هذه المظالم. خليني أنا بشر بس، يا أخي قول حاجة، تكلم، أين أنت؟ تفضل أستاذ. أوكي. حجي أبزي أنا ونزحت حتو زمسن حتو له السنتايو نحنا نزلنا تجمعات كنزارب انت فتينا نتي النبلو زلنا زربا كما أسلام كم كستان ديكون كم سب أبزا إيرتران نبر سبات منينا نبلو زلنا بدايات نبلو زلنا غانزا خرد دالنا زخيل مني زيت حتوي زعبي حتوي مني نبلو زلنا ترديو كردو زخيل سمني مني ترحنا عقب زبل هو لك أسندي مني يخرج دوز خيل ترديه خا بتن بلاد لنا نجر مسانا خوينو نتي حكي ندخل بحر زلوا خبل زخيل بحر زلوا خبل كله جيجا أنت تجيرس نزجيجا عقب زبل مني سلزي تومنا هنا أحوات تومنا هنا بارتنرز تومنا هنا سبركي أبز حجر بتخكل أنت يقبروا له وي أنت يوم كبروا زقبهم زبل حتى أسأل زمس أن حتى يزبل له واصل أستاذ. شكرا. طبعا الآن هذه النقاط الأساسية يعني كمقدمة لفهم الموضوع. الآن ندخل في مشروع الردة. أنا أريد أن أؤكد كما أكدت في هذا البحث أن مشروع الردة هو امتداد لسياسات استهداف المسلمين في إريتريا عبر التاريخ. الأمة الإريترية بصورة عامة وخاصة المسلمين في إريتريا عبر التاريخ. فهذا المشروع ليس أول محاولة تستهدف المسلمين في إريتريا، لكنه بطبيعة الحال الأخطر للأسباب التي سأشرح بعدها وفصلتها في الكتاب تفصيلا. إذا أسعفنا الوقت ممكن نتحدث عنها. هذا المشروع سبقه مشروع الإيطالي اللي كان يسمى في وقتها تجرينيا فرانكا، الذي سعى لضرب المسلمين في قيمهم الدينية وخياراتهم الحضارية. ثم الاستعمار الإنجليزي الذي كان يحمل كرها دفينا لمسلمي إريتريا، كما يؤكد ذلك ألم سجد في كتابه أين فلالة. ثم تبعه مشروع الإمبراطور هيلي سلاسي، مشروع اسمه تكلاي جزاك، الذي تبنى استراتيجيتين واضحتين. تفضل أستاذ، ممكن تترجم الفقرة. أوكي.
ስለዚህ እዚ ሕጂ ክንብሎ ፀናሕና ቀዲምና ነዚ ናይ ሎም ምሸት ኣርእስትና መእተዊ እዩ ከም መእተዊ ኢና ተጠቂምናሉ ሕጂ ግን ኣብቲ ኣገዳሲ ናይ ሎሚ ኣርእስትና ክንከይድ ንሱ ድማ ብመሰረት እቲ መፅናዕቲ ዝተገብረ እቲ ኣብ ልዕሊ እታ ርዳ ብትግርኛ ምናልባት ክሕደት ንበሎ ተንኮላው ንበሎ ድሓን ክሕደት ኣብዚ ብዛዕባ እቲ ክሕደት ዝተገብረ እንታይ ይዝብል ካብ ታሪኻዊ ኣመፃፅኡ ኣብ ልዕሊ ኣስላም ኤርትራ ዝተገብረ ውዲት እዩ ሱንታዩ ሃይማኖቶም በል እምነቶም በል ከም ዜጋታት እውን ህላዊኦም በል በብእዋኑ ክስራሓሉ ዝፀንሐ ናይ ነዊሕ ታሪክ ዘለዎ እዩ ሓደ ካብኡ ኣብ ዘመነ ጣልያን እንተመፃና እቲ ትግርኛ ፍራንካ ዝብል ዝነበረ ዘረባ ክኸውን ክእል ፖሊስ ክኸውን ክእል እዚ ንህላዊን ሃይማኖታዊ ኹን ፖለቲካዊ ግደ ናይ እስላም ኤርትራ ንምግላል ወይ ንምጥፋእ ዝነበረ ኮይኑ ድሕሪኡ እንግሊዝ ተመፃናውን ብተመሳሳሊ ተገይሩ ካብኡን ኣብ ሃይለ ስላሴ ተመፃናውን ካብኡ ብዘይፍለ ኣገባብ ነቶም ኣስላም ኤርትራ ብዘግለለን ንዕኦም ብዘድነነን መስርዕ ይኽስራሓሉ ፀኒሑ እዚ ድማ ኣነ ዝብሎ ዘለኹ ጥራይ ዘይኮነ ወይ መፅናዕቲ ጥራይ ዘይኮነስ ኣብ ዝተፈላለየ ፅሑፋት ንረኽቦ ካብ ሓደ ካብኡ ካብቲ መፅሓፍ ኣለም ሰገድ ተስፋይ ኣይንፈላለ ዝብል እውን ተጠቂሱሎ እዚ ድማ ኩልና እንፈልጦን تريناين يريد له واصل استاذ. شكرا. طبعا انت ترجمت مشروع الردة هذا حتى ترجمه ملك لدكتور جلال يعني لان هذا المصطلح. طيب تمام. المشروع هذا بتاعت هيلة سلاسي تبنى استراتيجيتين واضحتين ومعروفة هذه استراتيجية الاحتواء عبر الترغيب والترهيب واستراتيجية الأرض المحروقة اللي هو التجريف لمن أبى أو تمنع أو رفض الاستسلام. عشان كده قام الراجل بتهجير المسلمين قسرا وعندنا ذاكرتنا تحوي حرق عشرات القرى والمدن وارتكاب مذابح فظيعة تحت شعار بتاعته كل إريتريا يحفظ هذا إريتريا مريتوان جهزوان نفلقهم هذا الشعار الذي رفعه هيلة سلاسي. هذه الجرائم التي ثم جاء منقسط هيلة ماريام وواصل نفس المسلك واشتهر نعرف كلنا قولته المشهورة في كتابه المشهور سالما جنيت كفلك بارون أنتف. هذه الجرائم كلها يعني ارتكبت بحق المسلمين ولا ننسى شهداء الرابطة وعلى رأسهم الشهيد القائد عبد القادر كبير شهداء الرابطة اللي كتب عنهم القائد إبراهيم المختار. فضل ترجم لنا هذه الفترة. أوكي حجي أبتناي بوسون أبتني هاي لسلاسة انترينا قبل على أسلام إيرتراز تجبره كلت ميلا وكلت استراتيجية تقيم هذا خاو مفراهن مسقاقل اتخال أيضا ما أبتي زحارة مريت نبرو الأرض المحروقة جزاوتهم ديو حرشهم ديو كالق ديو مكسال إذا ما قلنا نفلتينا انتاي كم استجبره إذا دما حد انتاي درينا نا إيرترا مريت مبر حزبي أيد ليناني بمبال حدا خابتي أجد داسي أكلنا حبرة سب إيرترا زخون مسلم إيرترا كاب إيرترا بزتفعل عليه من قد جركا جزء ديتكا أفريقيا أفراريكا أخبيبكا كم تتف مقبر يو قصيلوه إذا تني هاي لسلاسي درجن تمتعناهم كأو بزاي في الله أجابب أتم كلهم كجبار الزخولو غيروا من بالعلم مسلم إيرترا بحب الشعب العلم حزب إيرترا بفل لا يقابل العلم مسلم إيرترا كم غيرنا تترجمنا حاج مانياتو سويت مال أختي نسود ما بحر ختتفسي عصا ختتفسي بحر ختنصف علىك ينيرمو إتي حزبنا إيرترا بحفشة إتي إسلاماوي شنخكا كم بحري إنتنيرو نتصورا إيرترا كم بحري إنتنيرو إتصورا خطف أنت خوينو إتصورا خم عصا أنت خوينو إتعاسا كتفسي إتماي كودا سلدلوو إتماي كأت حزب سلدخانة نت حزبي جزون ديتكا نسترفها أسيركا نسترفها أباريركا وأفراريكا إتعاسا خمس موت مقبار إلو وين تعيشويو من قصة هاي لمريم
واليوم يعيد مشروع الردة إنتاج ذات السياسات، ولكن بأساليب أكثر تنظيما خطيرة جدا، من خلال أدوات إدارية وقانونية وديموغرافية تستهدف اقتلاع المجتمع المسلم من الجغرافيا والتاريخ أو ما تبقى منهم. ونحن نعرف هذا الشعار اللي رفعوه قرب حقله، شعار قرب حقله، وذلك من خلال تبني سياسات خطيرة. إذا أسعفنا الوقت سنذكر منها 3 4 5. أوكي. እቶም ኣቀዲምና ዝገለጽናዮም ኣብ ስርዓታት ናይ ኢትዮጵያ እዮም ነይሮም። ሕጂ ክንብል ከለና እዚ ኣብ ኤርትራ ስርዓት ሒዙ ዘሎ ስልጣን ሒዙ ዘሎ ጉጅለ ንምባል እዩ። ሕጂ ከዓ ድማ ልክዕቲ ብባዕዲ ብናይ ባዕዲ ሓይሊ ናይ ኢትዮጵያ ሓይሊ ክግበር ዝጸንሐ ሕጂ እውን ይድገም ኣሎ። እዚ እሞ ከዓ ብዝተራቐቐ ብዝተዋሃሃደ መጽንዕ ብዘለዎ ይግበር ኣሎ። እሱ ድማ ተሳትፎኦም ህላዊኦም ማንነቶም ንምጥፋእ ዝግበር ብኣዝዩ ዝተራቐቐ ሜላ ኣብ ምምሕዳራዊ መዳያት ኣብ ፖለቲካዊ መዳያት ኣብ ተሳትፎ መዳያት እዚ ድማ እቲ ኣቀዲምና ዝበልናዮ መሬት ንበር ህዝቢ ኣይንደልን ባሕሪ ክጠፍእ ዓሳ ክጠፍእ ባሕሪ ዝበልናዮ ኣብዚ ከዓ ገረብ ብሓኽላ ተባሂሉ ይኽየድ ኣሎ። ንሱ እንታይ እዩ ምናልባት ገረብ ብሓኽላ ክገልጸልና ክውን ኣነ ግን ብዝርዳእኒ ነዚ ሕብረተሰብ ዚ ንዕኡ ብትመስሉ ካብኡ ንዝተወልዱ ካድራት ኣሰልጢንካ ብኦም ጌርካ ምህራም ክኸውን ክእል ኢለ ይግምቶ እዩ። ودي طيب السياسات اللي تبناها مشروع الردة، أول شيء تفتيت المسلمين عبر مشروع القوميات. يعني النظام تبنى هذا المشروع كأداة فاعلة لتفتيت المسلمين إلى وحدات إثنية صغيرة مغلقة خاضعة لحدود ثقافية مفتعلة. هذه السياسات لم تكن بريئة، بل هدفت إلى تفكيك الكتلة الإسلامية اللي كانت متماسكة تاريخيا وتحويلها إلى جزر معزولة تتسارع فيما بينها، وهذا الواقع الموجود. وطرح هذه أنا أخذ رقم أستاذ وطرح هذه هذا خبط ميلاتات زي هجي ذلو سرعات تكملوا نتي إسلاماوي حبرة السب زبهال كأمة واحدة ويكم حدا حبرة السب سميرو بحنسا كوينو مسالاتو خي حتت ويهلاوي خير راقاقس أب قبيلة أب بهير أب قبيلة أب اندا خالد استفلالي غيركا من مقاقالهم فزيوم تما إلهم زلو خاني نحد حدهم كم زبقاسون كم زقايقون مقبار حدا خابتي إذا سرعات تتغملو ميلايو. النقطة الثانية الناس ربما ما منتبه لها، سياسة التهجير والتوطين الداخلي. إيش هي هذه؟ هذه السياسة حسب استراتيجية مشروع الردة بعيدة المدى تشجيع التمدد البشري إلى مناطق المسلمين. هذا الأمر طبعا إريتريا وكل الإريتريين نعم، ولكن أن تكون هناك بشكل ممنهج يؤدي إلى تقليص وجود المسلمين الديموغرافي وإضعاف ثقلهم السياسي والاجتماعي، هذا ظلم، هذا ما نتحدث عنه. والنقطة المهمة جدا تابعة لهذه سياسة التهجير والتوطين كانت مترافقة مع سياسة ضغوط اقتصادية واجتماعية ممنهجة جعلت من استقرار المسلمين في مناطقهم أمرا شبه مستحيل. بالله عليكم الناس اللي هاجروا واللي هجروا واللي لجأوا بعد الاستقلال أكثر من ما قبل الاستقلال. تفضل أستاذ. أوكي أتخيل أيتي ميلا أنا إذا سرعت دما نتوم نبرتي زعبا حبرتسب مسلمين أنا زارب زلنا نتوم نبرتي خابد نبرو لبوتا مقعازن مبرارن حدثتي سبات همسيكا خاص سفراتات مقبار إذي كم ردو إرتراويان نخلهم معريا سقم زبهال يبلون جين بزتوها هذا أمسيكا نتوم أعود نبرو زلو نعوم نمرحقن نعوم نمقلالن زقبر زتوها هذا تغينقن كم تزيد اللي ناي كلنا يمو كلنا خنبر ذيكو نسي قالينا نتوم قالوا قد فينا
معمات يو زبهال بخمسة عينة عقباب كأد سرح يلن نابنت نقمت أبزيم سوا زياتهم أبكنوا برولون كفريلون زخولوا بطاطاتهم من دحري تسويقهم من تخليهم من أبي إرترا بقوامنت تستخاخيلهم وي ترقاقيهم كنوا برولو زخولوا نقر سلازي لومي بحفشا نهز إرترا انترينا كابتوم أبوان سورا أبوان صلائي زتسوقوقو ناس النت إرترا تباهلو سرعة مستمسرته ندقى زتسودودو نستسوقوقو نيبوزحو كابتوم أنا يقضي سورا أمو إزوون نبعلو حدا خابتي بزتو ودى بملكة نازي حبرة السبزي نمدفع كابز ستعمر لميلاي. النقطة الثالثة التلاعب بحدود الأقاليم. أنت تعرف أن إحنا الأقاليم كانت 9 تاريخيا. إحنا ما نقول يا أخي لازم تكون 9 وخلاص، لكن الطريقة التي تم بها التقسيم إعادة ترسيم هذه الحدود. ليش تم؟ إيش حصل؟ الأقاليم ال3 حماسين سرايا كل جزاي هذه تم إلغائها واستبدالها بتقسيمات تخدم الهيمنة هذه وتمنح شرعية قومية زائفة لهذا الامتداد السكاني. على سبيل المثال إقليم عنسبة يبدأ من عتكليزان لحد كركبة. بالله هذا كيف؟ تفضل ترجم هذه النقطة. هو اتصال ساينت بي أكل نايزي تنقل النازي وي ردا اللي هذا لنا كحدت مالتيو دما نتي لمود تشعات زوباتات وتشعات أوراجاتات لنا نزار ولو زنبرنا اتسرعات نعوب زتعمو أقاباب ناي نتن زنبرا نعوب زتعمو أقاباب حدش دوبات غير لن إذا دما نعوب زتعم بتي نعوب زدوليو ناي مقبات نعوب زتعم أقاباب غيرو سريحوه نابنت توسدنا اتسلست أوراجاتات ناي كبسا حماسين سراء كله جزايد بحال نعو قيرو نعو بزتعمو أقباب بخالق غيرو ولو نابنت أقليم عنسبة ويزوبا عنسبة توسدنا كابعات كليزان كساب كركبة بصيحي ولو. طيب بعدين النقطة الخطيرة الأخرى استهداف البنية التحتية الإسلامية من خلال التجريف الديموغرافي والفكري. وكان الهدف الاستراتيجي من هذا الاستهداف أول شيء إضعاف المسلمين ماديا وفكريا، وهذا تحقق جزء كبير من هذه النقطة. وبعدين تقليص الثقل السكاني والانتشار الإقليمي للمسلمين، ثم بعد ذلك يعني إغلاق المدارس ومنع والخلاوي والمراكز الإسلامية آخرها مركز قنداء، واعتقال كل الأساتذة وشيوخنا وعلمائنا ومثقفين كلهم لا نعرف أينهم. هذه نحن نسميه الاستعمار الفرنسي في الجزائر ما ارتكب هذا. ما في أي استعمار حتى علينا نحن، لا الإيطاليين ولا الإنجليز ولا حتى إثيوبيا. يعني واجهتنا من تجفيف منابع البنية التحتية الإسلامية. بالله ترجم هذه في حاجة عجيبة. أوكي. أزيد ما خم قصلتها أنا عايزين تري أنا دما نتي تحت قرص أنا أسلام إيرترا تارجت زجبري وإعلامات زجبري السو حدا إقتصادي توات نايت حبرة السب كم زداخم غيركا بسفاراتات همسيكا تي زواسيلو دي زحر سلود نبورو بوتا نابكال ناي سفاراتات مغير نت حبرة السب متخام بعابيو دما أبتخ مهارو زقبو بيت مهرتي معصاو ناي هايمانوت بيت مرتتات معصاو كالئ زدلت مهرتتات زي مغراب بزن بخالئن نعود سرحو نعود السالوتو زنبورو ممهران خونو زرأيو سبهابتو خونو نعومون بالسفلالي من قد غيركا بمقصارن بمكلباتن ازون نازي أكال حبرة السبزي ناي مدخام كابستو تعملو نقندي تحت قرصان هاي حبرة السب تكال تراي زي كونس اتو امرو ناي حبرة السبون كم دمزمزن كم زدكمن تغيرو يلو زقف عزق أنا زي أبكال ونزي ترى ولا ونبتم كلمة ذكريان لو خدحان كولا سوري زقف اعتز دما
أب تخفوق مجزاتي ناي إيطاليان خون ناي إنجليز ناي إثيوبيا خون ون أب لعلزه هزبزي أي تجبرن إذا تخفوق مجزاتي نبلو بأفريقيا ناي فرنسا أب الجيرس انتخوينو ون مسو أي وادادرن كاوز خف أيو سلازي إذا هزبزي رخيبو ودلس أجم أزيو دسكحيو وإلا ولا النور بالله قاعد في الظلام. دارين نوفر الكهرباء يا أبو صالح. ممتاز. واصل دكتور. استنى شوي قال بس أيوة هو عنده حاجة كده قال بيجيب شيء وبيرجع. أيوة أبو صلاح وأمين قال زقدل كل خير دي بتمترقام قرب نوت جوار ده حريب السامري قرب سمو قابلنا احنا التعراريو ده صبوت خيد اللي خاو ده كمان اللي هو ابو اشرف امين جابر مسخر له هو كتب تمثل حد شو قويه انا عايز غرب قويه صقمي ده حراي انو حاسب دله ده حراي فينا انا وش قدي تزاربنا زقام كان رسع لنا تمسوات سبتمبر 30 ኢሉ ኣቲ ዘለውን ብዙሕ ኮሜንት ይባለፍቲ ናይ ምትርጓም ነገር ተሓባበር ብልኮን ድሕሪ ኽእል ይህልዎ እንድሕሪ ገለ ኣለዎ ቁሩብ መልእ ኢልኩም ኣብ መንጎ እትወት መላእኽቲ ጽቡቕ ክሓልፍ سبتمبر ፖይንት ናይዛ ኣቕሪብዎ ዘለሲ ኣብ ምትርጓም ቁሩብ ፀገም ዘለዎ መስለኒ መታን ክንርድኦ ጽቡቕ ጌርናሲ ገለ ሰባት ጽቡቕ ጌርኩም ተተርጎምኩምና ክንመሃር መታን ዝተሓሳስብ ዘለኹ ቬሪ ጉድ ጽቡቕ እዩ እዚ ጉዳይ መጽናዕትን ዲ መጽናዕታዊ ጽሑፍ እንዲም ዘቕርቡ ዘለዉ ሕጂ ነቲ መጽናዕታዊ ጽሑፍ ከዓ ከምዚ ሸፈውየን ቅልጥፍ ኢልካ ንኽትርጉሞ ፀገም ከም ዘለዎ ርድእ እዩ ተረጋጊኤ መም ሰሪሖሞ ተረጋጊእካ ምትርጓም የድሊ ሓቅኻ ስለዚ ዝጎደለ እንተለውን ቁሩብ ኢልካ ዕድል ክንበካ ንኽእል ኢና መላእኽቲ ክሓልፍ እቱ እንዳበልካ ሓግዝ أبويلا صحافة صحاف انتهي كم زبهل ما انتك حاجة كابو ترجم دحر مصحف جرب اكتب الكلام اذا قدرته بيساعدك في الترجمة الكلام اللي بيقولوا ايوه اذا قدرت اكتب روس اغلام يعني بيساعدك في الترجمة ان شاء الله قال نتبتات متان كي ترسعون منقوسي ورغت انت داني هو بس قرب ترتيا كان له جن نسو انا تضحاش نجر حسر تبولو تراي يمبر كتحف كلهاون تعنقولك موليسي دحال فكا خالد انتاي دي تصقم نسونتي كلس حسب كقربوز دلدلو قرارص خلو كب حساباتو فح عينت كيبلو ايو قالت رفسي زتتأمرت حسابات نغرب خيد دللو نسو صبو الله خاصاس قنتاي مثلك حساب تا 4 نتو خبر الله زلو كيف دللا قنكا أبربعة مقيلو قرب مسبلة دوبل قال عيتبل ودا إنسان دم يغسل جن إنسان كنت رجوما خم خجبر الله ومبر حقها سجم الله دحين عنون بتاتل اللهم سقط طعم صبوي خات خيد الغات قندي كابتي أجد سنة بتات ذكروز الله كله ترجمه لخا زخونا نجرون زترفقي هلون أنا كاتلك الله حد جرم أمين جابر إذا أخونا سبتمبر وبرضه يعرف يترجم أكيد خلاص لو قاعد يشوف إنه أنا في نظري قاعد أشوف الأمور يعني الترجمة تمام يعني فعلا قاعد انتهي زقودة للصداعي صبوني ذل هو ما كمون يقول لنا دي سبتمبر أيوة صحيح كلامك صباح أيوة. كان هو عنده فعلا يعني المقدرة بتاعت إنه يقدر يترجم يشاركنا طيب يا جماعة حدك يا جماعة عشان ما نضيع وقت يا جماعة دكتور إدريس موشي حتى هو ماشي كويس يعني تقريبا النقاط الأساسية الآن النقاط الأساسية يعني خلاص أنا مشيت عشان أجيب شهادات وأوراق اللي في زمن منقسته إلى ماريان عشان الناس هذه بطاقة أنا كنت عضو في نادي النسر ومكتوب بالعربي تلاحظون وهنا مكتوب بالأمهرية وبعد الأوراق بس ما لاقيها الآن لكن هذا كنموذج يعني نحن ما واجهنا حتى في أيام منقسته إلى ماريا
أيام البطاقات كان يكتب فيها في الأمام العربية وفي الخلف الأمهرية. على كل حال بعدين عندنا منع عودة اللاجئين. يا جماعة رفض عودة مئات الآلاف من الإريتريين اللاجئين هذه نفسها هذه تكفي. لو أغلقنا كل المزال ما عايزين نتكلم عنها، بس لو أخذنا هذه النقطة واحد أنا زرت السودان لأول مرة في عام 2000 في عام 2009 تقريبا زرت السودان. مشيت إلى معسكرات اللاجئين، زرت معسكر ولا معسكرين. والله عندما رأيت أمهاتنا اللي عندهم لفاف من العنب مش عارف شنو، حالة مزرية جدا. والله باطن الأرض خير من زاهرها، والغريبة في الأمر أن بعد أبناء نفس المعسكر هذا مؤيدين للنظام. يعني حاجة لا يمكن الحديث عنها أبدا. عودة اللاجئين الإريتريين هذا كانت عودتهم تهدم المشروع من جذوره، عشان كده ما عملت. طيب عشان زبلا ونقولك نلاقبها بغتيا عجي استاذ دكتور دريس تسي صنيحو قال ورقاقتي سيرتيفيكيت نمردأتك خون كمسي هاي صنيحو حدا خاو اب زمانه هاي لسلاسي. لا انا زمانه هاي لسلاسي ما كنت موجود. اوكي قلت من منقسته هاي لماريا منقسته دحان كلهم دك حوبتات يوم دحان تقم يوم اب زمانه هاي منقستو اب ابال نادي النصر نيره حجيت سيرتيفيكيت كصحفون كله بتحدى بمحارنيا بتحدى خب عربيا ونصحف نيريو إذا جنا بزوان كو يلن كلاي سدتنيا تات كم نويح جزية حيزة مع سدت زنوبر زلوا حزبنا نخملوسو منجستي أي فكذا إذا نبعلو حداتي زعابي كفاتيو وي زعابي قفعي أو لعب كفت أبو إلدك كفت بقي قاعد سينا لنا. alright إذا سرعات نزون كم نويح جزية تسديدهم عم سدت زلوا إرترايان سدتنيهاتو نايم ملاس مثل فلئي إذا نبعلو تزخف أقفعي تزخف أقفعي أنا نابنة عب سودان مجمّر يا جزية خلت شحن 10 ساعتنا كبابي تشعتن كيده أبتسم سدتنيهات زنوبرو معسكراتهم بزيحه بتنابراني أديتاتنا أدري أخوه عزيز حزن إذن داخوانا خوينجن أو أزنوبرو دقته هزبخاء نزع ما سرعات كدو قفوخ أريه إذن نبعلو حده تي عزيز قرمي سلازي سحبرة تسوون تطليلو مهلاوي وزقلت مانياتو تعميسو مقتاو كلي ونزولو سرعاسي يدقف أبزي بتحنيرو كمالا قبو خوننا ترجمي ينبر أكلنا يتخصيون مثلا نكسر الأساس. المظالم هذه كثيرة يا جماعة، هذه قائمة طويلة: إقصاء المسلمين عن مراكز القرار، تفريق المجتمع من رموزه، فرض سياسة التقرية، محاربة أنساق القيم الإسلامية، قائمة طويلة جدا. إحنا ما عايزين نتكلم بالذات في قضية الأرض هذه يا جماعة. بعض الناس بيعتقدوا أن قانون رقم 8 قانون الأراضي رقم 58 1994 هذا القانون لما صدر كان بيترأسه على مسقط المناضل المعروف، وكان نائبه الأستاذ أحمد قيسي. أنا أتذكر ذلك تماما، وكنا بانتظار. الناس كانت تدج وعاملة مشاكل، وقالوا حيكون في اجتماع في قرن عام 1000. كنا الناس كانت بالانتظار، وبعدين نطوا وقالوا لنا مشوا لقردان. هذا القانون يا جماعة لم يطبق منه يطبق فقط على أرض المسلمين، وهذا معروف. يعني عشان نحن الآن نمشي ممكن إن شاء الله أنا ناوي أنشر هذا البحث، ولكن الآن هذا مجرد أمثلة فقط أخذناها عن مصادرة الأراضي والأمور هذه وقلدع الحداث اللي حصلت هذه كلها لا لو تكلمنا فيها 10 أيام 20 يوم ما تكفي. أوكي تقبلات بزحيو هذا خاو نزي حبرتسب زي هايمانوتو خبرو ماننوتو هايمانوتو خبرتاتو أم فاقين أم عماتنيو صنيحو كم توسخي مريتو
بزعبان أي مريت حقي نقولون كلنا زي تشحن 4 دي هاي الكاسس ها المشروع الأراضي ده بدو 200 2000 القانون رقم 58 سنة كم 94 اوكي بزعبا حقي مريت زوصو ناي قصري 58 اب 94 زتجبره نعوز مرح ذنبره تقادلاي علم سجديو مختلون حونا احمد قيسي نيرو نعو خبره ابكرن قليلهم دحراي بغرزات قال 50 نيرو انت غونه جن بتي زخدون اب تكبار زو على ነገር የለን እንታይ ዳ በተኻለ አጋባባት እዩ ኮይኑ ዘሎሞ እዚ እቲ ገበናት ብዙሕ እዩ ኣብዚ መጽናዕቲ ተጣቃሊሉ ዘሎ ኣነ እውን ነዚ መጽናዕቲ እዚ ክዝርግሖ ይሓስብ ግን ከዓ እቲ ገበን መጀመርቱን መወዳእቱን እውን ኣይፍለጥኒ ኣዝዩ ብዙሕ ከም ምዃኑ ይሉ طبعا الآن عشان بعدين ممكن في الأسئلة نريد أن نلخص جدا في دقيقتين ممكن الوقت مشى علينا مخاطر هذه المزالم على الوحدة الوطنية ما هي؟ لأن الآن تجاوزت أنا أمور كثيرة بسبب طول الترجمة. إيش هي مخاطر المزالم على الوحدة الوطنية؟ يا جماعة يجب أن ننتبه استمرار هذه المزالم الممنهجة صحيح هي مزالم على الأمة الإريترية كلها ولكن المزالم الممنهجة ضد المسلمين في إريتريا لا يهدد حقوق فئة المسلمين فقط بل يقوض الأساس الأخلاقي والعملي بل يؤدي الإريتريا نفسها إلى في تواجه سؤال البقاء اوكي حجي إذا قد عايزي حدا جنيهات نايزي وكنت عزي نقاط قالي نهاجر حدنت نايزي حبرة السبزي كمينا هنريو انتاي يتمثل عمت قبل علم الله زبي إرتراي وديعو كاونا اوغن بزيادة أتفكيرنا نزار ولد لنا قبل علي مسلم حبرة السبي إذا ما حدا جنيايو نقاط قالي حدنت نايزي هزبزن نايزي هاجرزن واصل أنا عايز أتجاوز هذه المخاطر ممكن بعدين إحنا في إذا كانت هناك بعد الأسئلة نتكلم عليها كثيرة جدا في هذا الكتاب ممكن حوالي 30 وأنا في هذا البحث كنت ملخص منها زي 12-13 واحد يكفي. طيب أنا عايز هذا البحث يشتمل على توصيات ونصائح. هي توصيات يعني أي بحث لابد أن تكون له توصيات أخذ بها أم لم يؤخذ. هذه التوصيات موجهة أولا للنخب المسلمة والناشطين الإعلاميين المسلمين موجهة للأمة الإريترية كلها موجهة للنخب شركائنا في الوطن المسيحي. أولا أنا أتوجه بتوصيات مهمة جدا للنخب المسلمة والناشطين الإعلاميين. يجب عليهم رقم 1 يجب عليهم أن يرتقوا بالخطاب إلى مستوى وطني جامع. ليش؟ أنا أعرف هذا وكلنا نعرف هذه اللحظة التي نعيشها اليوم بما تحمله من فواجع متراكمة وصدمات مكررة وخاصة على المسلمين لم تعد تحتمل. صحيح هذا مؤكد لكن الذي أريد أن أقوله الوصية يجب أيضا أن نقول إنصافا للحق والحقيقة أن هناك شرائح واسعة أيضا من إخواننا المسيحيين وخصوصا أتباع الكنائس المستقلة كالبنتكوست وجهوبا وبون أجين تعرضوا أيضا لانتهاكات. طبعا لا نقارنها مع انتهاكات المسلمين. نعم المسلمون يواجهون سؤال البقاء ما في واحد ينكر هذا لا نريد أن نعمل رتوش هذه حقيقة لكن الاستجابة لهذه المظالم لا يجوز أن تكون طائفية أو انتقائية كما يريده لها مشروع الردة الشمولي بل يجب أن نرتقي كما فعلنا في تاريخنا كله ما في واحد يزاودنا في المشروع الوطني وفي الوحدة الوطنية محطات مشرقة يجب أن نتمسك بهذا المشروع. يجب أن نرتقي إلى مستوى الوعي الجمعي الذي يرى الصورة الكاملة ويرفض تقسيم المظالم حسب المقاسات الطائفية والنزاع أو السياسية. نحن أعلى من هذا. صحيح نحن أكدنا على أن
90% من هذه المظالم 80% من هذه المظالم وقعت علينا. ولكن نحن حماة الوحدة الوطنية، يجب أن نتحمل أكثر ونرفع أن نرتقي بفكرنا. أنا هذه توصية، ولذلك أنا أقول إذا في شعاراتنا، في مظاهراتنا، في كل مكان يجب أن نرفع صورة أبونا أنطونيوس، كما نرفع صورة الشيخ القائد آدم جابر شعبان الله يفك أسره، وأبونا العلامة موسى، كما نرفع صور علماءنا المعتقلين والمغيبين من مختلف الاتجاهات، لنقول بوضوح هذه النقطة مهمة، لنقول بوضوح لسنا دعاة مظلومية خاصة، نحن مظلومين أكثر صحيح، نحن نواجه سؤال البقاء صحيح، ولكننا نحن حماة الوحدة الوطنية. اوكي. رواد الخطاب الوطني من زمن الشهيد عبد القادر الكبير الذي مات من أجل هذا الشعار، من أجل الوحدة الوطنية. تفضل أستاذ ترجم. قرب نوح إلى ذئاء بزخونة بنت حمتي سماق قبلة زودل النهات مدلو إليكم حجي أبزي متحف زي بزناي أبزي متنعتها وصحف بزوح نجاراتي دلو أنت خنا جن جزية نمخساب قولي قرب حلف قبلة أجد داس قبلة زخيل عم ودعتها جن كم لبوا وقينو فل زقبوه تحسته نايزي قد دايزي نتوم قدامنا نتوم لهقان أسلام لهقان قبل كله خب تجرينيا النخبة مالتي كم أول نتوم لهقان كلهم إرتراوية انت الله نتوم أسلام زيكون بعبي إذا ما نتهزبي أبزي نزق دايزو بقبو فليتهم نأتها حزون أفتها تحون هاجراوي ربحان هاجراوي حدنة المأكل زجبرة مرقص حيزم نتخب بهذا زقبو نجر كولو يجبع إزي انت مالتي بتعمد نروز لنا أما الله هزبي إثراي وديعو ولا أنا بقول تفعل عليه بتكريستيانات بينتي جهوبا خالقون تفسيمين كندتي قبل علي أسلام إرترا زقات مجنى يكون أسلام إرترا بزعبا عمز يكون الزارو ذلو بزعبا مهلاون زي مهلاوني عمز بموتونو عبد الله خي عدي كقات مخيلي مهلاون زي مهلاون جن مماثل بهود مترافني مال متفاون مالتي السوس لو زخونه نحنا إذا درجة زبطيحنا إذا درجة زبطيحنا لنا خن الزعرب كنا قوي دمتنا خن نسمع كنا قاوم مثلنايو إذا خبها الكل جن سب بسبب النتكرية يقولوا انتهي دا نايه اللاوي قداي سري زخن إذا خينو بس إحنا لو زقداي كنا الزعربينا كنا كراخلينا بزعبات السب زبلو نحدنت مفراف سبب النت زي كنا جن ني هاجراو حدنت لعل سبنا عند زي كنا 5 سبنا نحلق نكالخل سباتين والتاني هاجر مبر سر هاجر أيكوننا تمالي ناتنا هاجر ممسحون نلاونت قتلنتون قدام يحجون والتا خوينا أبكي ميزلنا مخانخة سب كردالنا يجبع إذن أنت تسمع مثلاً السرفان خل واخل أنت ضربان وحي وقت قفعتات كمان بك كنذكر كلنا سيتي أبا أنطونيو يا سوري يا كل شعب بزعبازو قدايزي بزعبازو قفعتات زخنا زارم كلنا كل جزئيتهم تأثيرهم زلوا ممهرانا سؤالهم حيزنا سموم على كنكيد علنا كلنا أسلامنا خستانا اتي أبو سربيت زمتي أبا أنطونيوس اتي حجة تأثيرو دولو شيخ آدم شعبان اتي بمكلبات ناي السرعات نخبرون نهايمانوتون نهاجرون ككلاخل كله تسوي شيخنا موسى محمد نور كالوتون كلهم تأثيرهم زلوا ممهرانا سؤالهم ديو تاريخهم ديو سموهم دي اندحازنا اتي خنمكتو زقبعنا خنمكت علنا ازت رايو ازو مخانها خفلت اللهم بزعباتي نمثلنا ويت حميتنا إلنا النزاروبو دمسي إنه العلو كم تسهم زبلوه ويقل زبلوه سبيب الناس لزخونه كدعات زي كونس معرة معريو دمسنا العلناون تمالي نزا هاجر عم نمسا تغالي سناينا حج خاء أبقن مجنبار
علنا نحدنت نايز هزبزن هاي هاجرزن قصالنته مخانون كفلت الله. استاذ ادريس صلح كذا الفيديو ما ادري لون احمر كذا مغطي الشاشه حقك. خليه يتحمر اخونا امينو. احنا وين يا في السواد يا في الحمار يا اخي. يلا تفضل ما مشكله. طيب انا اقول الواجب الوطني لاخواننا نخبنا كلها المسلمين اصلا الحمد لله هذا اصلا موجود، ما في واحد الى يومنا هذا من المسلمين رفع شعار طائفي، ولكن هذه توصيات. نحن هذا بحث اكاديمي انا لذلك اذكرها، وانا متاكد عندنا من الوعي ما يكفي، ولكن فذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين، او هي مجرد توصيات. نحن نثق انا اثق تماما بامتنا وبنخبنا بعلمائنا حتى الاسلاميين منهم والله. طيب الواجب الوطني والاخلاقي يفرض علينا توحيد هذه المسائل في خطاب واحد وسرديه جامعه. يا جماعه هذا وطن، سرديه واحده، سرديه واحده، سرديه وطنيه واحده جامعه، ومطلب لا لبس فيه، مطلب لا لبس فيه، لا لبس فيه، وهذا ما لا يريدونه ويجب نحن ان نقوم بذلك. هذه طبعا من التوصيات التي رايتها مهمه. وطبعا التوصيه الثانيه قبل ما امشي اوكي نترجم دي زي نقولوا دولنا مزاب زمين ايتي مصنعتيو مصنعتاو الصحف كم تدرينا عبيو انت كنا جن بزيان خطعم حج حسرا بالله نقولوا دولنا ابزي سب كتردو زلوا ولا اتم اسلامينا زبلو ولا باسلمنا زتودبو ودبات انت لينون ابصبيب صره هاجر زخونه كروحو زلعلي يله هاي كلن يخا. سلازي نزو قدايزي شجرنا اندا غلصنا دمصنا اسمعنا اندا تقاومنا تجبر زلو ነገር مكلخال اندا تخلاخلنا ግን ከአ كلنا መረዳት خنبصحو ዝግባአና ነቶም ፀገማት ናይ ሓባር መረዳእታ ሃሊና ናይ ሓባር ታሪኽን ናይ ሓባር ቃልስን ናይ ሓባር ግብረ መልስን ነቲ ዓመፅ ክህልወና ነዚ ክንበቅዖ ንኽእሊና ይከኣልዩ። ህዝብናውን ለባም ህዝቢዩ ክሳብ ሕጂ ዝተባሃለ እንተተባሃለ كم تصلى يزبلو زي كونه نحدنتنا زود نقصالنتنا زود ترأيو أي فلتن أي كرئني جنكا نزيعتهم قلعنا قلالعنا قلت غيرنا ناي حوار مردأتا بس إحنا كنكيد مثل نخيل ترأي حدنتنا راقيتنا كنكيد نخيل زيتي تحسو. لذلك أنا أراهن ومتأكد على قدرة النخب الواعية وخاصة المكون المسلم الذي يواجه، مع أنه يواجه سؤال البقاء، لكنه قادر على صياغة هذا الخطاب الجامع، وهذا كان دأبه في التاريخ. إريتريا أنا كتبت مرة مقال: إريتريا ليست مشروع إسلامي ولكنها المشروع الوحيد للمسلمين. نحن قادرون. تفضل. هو حجي أنا أبزي الرقا قصو نجر ويكبلو الزل نجر الله السنتايو أتي لهيقان أكلنا حبرة السب يخلي نزنا جرز خجبر ولا تعمس قبل عليو نايم هلا وحتو أمسيلو انتهلوه نعون نقولتينا تقاليدكم كجبرو يخلي. أنا قد محجيون صحف نيريو إيرترا ناي إسلاماوي بروجرام وينا إسلاماوي ليكونت ناي إيرتراويانيا اتهم أسلام كا اتقبوا من تهلاوي أمني دوا يبلون يوم كله يوم ومناتهم هاجروا من حزم إلى تقيسيو. أنا عندي 9 توصيات. هذه 9 توصيات سأتجاوزها حبيبنا لأن الوضع يبدو أننا مشينا وقت قليل جدا ممكن كذا. فقط أريد أن أضيف هنا نقطة. دكتور إدريس، نعم، عندك بعض النقاط مهمة أنت ما تجاوزت الوقت اللي أنت ممكن تستفيد منه. هذا أنا عندي مهمة جدا، ولكن ماذا نفعل الوقت؟ لأنه عادة لما يكون مع الترجمة مع كل ضيوفنا كنا نمشي في حدود 2 ساعات. أنت لسه يعني يا دوب ساعتين ما كم. أنا إذن أنا ساعتي معناه في خطأ في ساعتي.
انا كنت اقراها 12. لا خلاص معلش. نحن عندنا 20 دقيقة عشان نكمل ساعتين. 20 ايوه. طيب في ال 20 دقيقة، في 10 دقائق عايز انا نكمل على بعدين في الاسئله حنتكلم ان شاء الله. تمام. ايوه في الاسئله سنتكلم، لكن بعد النقاط المهمه مثلا خلينا منها. انا اريد ان اقول من ضمن الوصايا التي مهمه جدا جدا، لا يمكن نحن ان نتقزم يا جماعه، هذا مشروعنا، هذا مشروع اريتريا، مشروع الوطن. لا يمكن ان نتقزم بفعل هذه الاعمال، لان هذا تاريخنا مجرب. حكيت من زمن الايطاليا الى زمن السلاسي، هذا قدرنا. اجدادنا قالوا ليس امامنا الا ان نعيش معا متحابين او ان نعيش معا متحابين، ما فيش مفر، هكذا ربنا خلق. هذا كان اجدادنا هكذا قال. لذلك من التوصيات المهمه ايضا تأطير المظلوميه ضمن رؤيه اصلاحيه لا ثأريه. هذه نقطه مهمه جدا جدا جدا، لاننا اصحاب قضيه واصحاب مشروع. نحن اصحاب مشروع. ليس لنا اي خيار الا اريتريا. قد تكون للبعض خياراته، لكن نحن كمسلمين ليس لنا خيار الا اريتريا. لذلك انا كتبت من ضمن التوصيات في هذا البحث المظلوميه المشروعه ان لم تحول الى مشروع اصلاحي وطني فانها ستختطف بسهوله من قبل دعاة الردة والشقاق الطائفي. أنا جدا قلق من صندوق بالمناسبة. لهذا يجب اليوم على نخبنا المسلم أن تعيد تأثير خطاب المظلومية ضمن أفق وطني جامع يعلي من قيم العدالة والمحاسبة لا الانتقامات والتسفيه. هذه هي رسالتنا، هذه هي رسالتنا. تفضل أستاذ. أوكي. حجي هذا كابتنايت مصحف مودعتا كم لبوا إلو زغربو دكتور إدريس انتاي دي بلدلو نحنا كم أسلام مستخلو دلو عمس مستخلو العينات فتيلو دلو نهلاوي حتو بإجزابير زواهبنا تعدلتي سلازخونا نحنا وعلى مستوم قالوا أتحواتنا حابيرنا كاب منبار كالي متكاتا يلن إلنا إننا أمزو قطر حادي كومو مخانو خنردا ألنا قطر خلت ثم اتقابل اللي زي حبرة السبزو وديو نرد لنا قبن تفصيمون ولد لنا عمث نبخيات نمرح حق وي نممغغال ذي كونس زحاشة جناوي فتح نتشجر نمفتح مخانو بخمو خنردو يقبع إلو لو قطر خلتي يخيد مثلني صار سيتين تلا واصل أستاذ. طيب يجب علينا كذلك أن نقدر وأن نعي النخب المسلمة بالتحديد أن المواقف إخوانهم المسيحيين الصادقة وإن كانت قليلة تجاه مظالم المسلمين هي رصيد وطني، لا مكافأة عابرة، هذا رصيد وطني. ولذلك يجب توثيق كل موقف مشرف من قبل النخب من إخوان المسيحيين والتفاعل معه بإيجابية. إدانة كل سلوك طائفي مضاد من كل الأطراف سواء طرف المسلمين ولا طرف المسيحيين، لأنه يغذي الانقسام وهو ضد المشروع الوطني. ولذلك يجب أن نجاهد في صناعة مشهد وطني يرفع فيه صوت العدل باسم الجميع لا باسم مكون بعينه. أوكي. مظالمنا الواقع العالم كله يشهد عليها، ولكننا نحن أصحاب رسالة. Good. سالسيتي نتبي أقدر سيتي إلى خملة بوا زغربا نخلهم إرتراويان بفلاي كا نتيوم نخباناي ولهقان مسلم كردوا زقبهم أب سقاينان شجرنان مسانا دوزولو ويون زردو ألو قالوا كريستيان حواتنا ولا كلهم ده يكونوا ولا كخمس زلن ده يكونه مسؤول دوزولون نحطنا زردون نسقاينا الساقيون سبات مهلاهم مفلاتن مردائن إذا مهلاو دما هجراو هابتي مخانو تفليتو بجوبو كسندين كفلتن كبروا هو هابون نسي إنك على سلو دلنا أب معرنتنا يكون أحزاب تستمر كوسه دول هاجر مهلاو كا أجداس مخانون كفلتن دما نتي حواتي أسلام كردو كم زلوهم كم لبوا ملك عجيرة
يقرب يا بتوسخون زخوني خالد سبيبنت حزم الاختطاط كاب اسلامي يكون ولا كابتون كريستيان زوت دماني كلنا كنونون كنسبون كأني خمس جبا ونقلت. ثانك يو وسخت أبو. من التوصيات المهمة لنخبنا المسلمين قلت لهم في نهاية هذا البحث إن معركة مواجهة مشروع الردة لابد أن تبدأ من داخلنا نحن، من حاضنتنا، من وجداننا الجمعي، من ذواتنا التي أصابها التشرذم والأنانية والتوجس المتبادل. أولوياتنا اليوم ليست مواجهة هذا الظلم أو في البداية، بل أول شيء طائفياتنا الداخلية. طبعا عينت به أقداسي. خلينا أكمل هذه الفكرة. أوكي. يعني نحن عندنا طائفية قاعدين نتهم النظام بالطائفية، لكن عندنا طائفياتنا يجب أن تبدأ المعركة مع هذه الطائفيات. أول شيء كسر الانقسام الداخلي الذي أفقدنا الفعل والفاعلية، وفي تفكيك منطق التنافس الضيق الذي كبل نخبنا وشل قدرتها على التفكير الجمعي والبناء المؤسسي. أنا ناقشت العشرات من إخواننا المثقفين والنخب من إخواننا التجرينية المسيحيين، فوجدتهم أنهم يؤمنون بأن ضعف المسلمين يجعل إريتريا تواجه سؤال البقاء، مقتنعين بهذا. والله العظيم يا جماعة هذا الكلام الذي أقوله لكم ليس، أنا لا أجامل، هذا كلام في بحث موجود، وحتى بالأسماء وبالشهود وبالتواريخ، وبأسماء وشهود التواريخ، أن وحدة المسلمين الداخلية صمام أمانا للوحدة الوطنية. أجي رابعة نتبي أكلنا يتلبوا أستاذ دكتور إدريس ددالوا نتي مهران أسلام نتي أبس مرا سلطان حيز دولو بجلة بخفافالي بعماسي نقول لنا عماسونيو إذا عمل زجن أقدمنا نحنا أوشتنا زلو سنف مرداتهم قدلت كن الرمال لنا سنتايو أمانغونا زلو سفلالي خمسون دوسوس أنا مفللاي نحد حدنا مبقاس نحد حدنا زي متأممان إزي نجرزي كدم نسألائنا نقوله نقبره أوشتنا زلو سجمات كن رداء يقبأ إليه زون قدام جزاخا أتريخايو جزا قريبيت كازخيات مو أمانغونا زلو فوت اللو ميله ون صحيفة يرلو كم لبوا بتوسخ انتاي لبزيئة اتينا حطو دلنا ويدزارب اللو زلو حادنت اوشت اتينا ابنتها بسلمنا بطوائف كون بقبيلاتات دي قال زلو فلليات نزيك قدامنتي بنا نمفتحو ابن تصغرو اللو جيزي نبعلو زي مسرتنا يتي حادنت وينا هلاونا ارترائي كونا تبو قرم. النقطة الأخرى وهي نقطة مهمة جدا من توصيات هذا البحث، مساءلة النخب المسلمة المرتبطة بمشروع الردة وفضح تواطؤها. يا جماعة والله هذا عيب يا أخي، في ظل تصاعد هذه المظالم اليوم لم يعد ممكن أن نتغاضى عن مواقف هذه النخب المسلمة التي اصطفت مع مشروع الردة وتبنت خطابه التبريري وساهمت في شرعان السياسات الإقصائية والترويج بل بات الأمر واضحا أن هذه النخب هي أصلا سبب الكثير من هذه المشاكل. قد لا يكون القرار الاستراتيجي منها من فوق، ولكنها باشرت حتى آخر هذه القندعة. أنا عندي معلومات كافية أن القندعة هذه سببها نعرف من تعرفون وتعرفوا من سبب فيها. صحيح الاستهداف من فوق، ولكن لذلك المسؤولية الأخلاقية والوطنية تحتم على النخب الواعية اليوم والنشطة فضح هذه العناصر. يا جماعة فلنطلق العقاب الجماعي كما كان في الأربعينات في أمتنا، العقاب الجماعي، مساءلة علنية وسريعة، نفضح هذه العناصر، نجردها، نرفع عنها الغطاء الاجتماعي. أي رمز داخل هذه الحادثة هذه المسلمة نفسها يعني عنده ارتباط بهذا، لابد من عقاب الجماعي مجتمعي
سلمي يتمثل في العزل المعنوي وسحب الثقة منها وحرمانها. قسما بالله أنا سافرت السودان قبل 2 وحضرت عرس لواحد من أقربائي، وهو أكبر عين للنظام معروف عندنا في الساحل. قسما بالله العظيم عرسه المجتمع كله حضره. ما هذا النفاق؟ هذا النفاق. لذلك يا جماعة أنا أوصي أولا النخب لابد أن نوعي حاضنتنا بعزل هذه العناصر، عقابها. أنتم قاعدين تكرموها وتشجعوها على هذا العمل. الخيانة أصبحت وجهة نظر. تفضل أستاذ. هو قدم زيئة نت زيئة مبالو أبتا قدمي ذنبرت نيشتي درسع وقد سيتنت بالله أكال نايتي كبهال سنحي ناي وشتنا سجم ناي وشتنا حدنت زي عرينا سي نخالق كنكسس هيقبأنا وشتنا زبولو. أنا نقرأ من قدين نستفعل عليه مهورات إرتراويان كريستيانون الزراريبي بزعباز قداي نايتي مسلم حبرتسب دخمت كم زلون بعلون مسكرهم نحت حدو زي مردودو ون أكل نايتي سجم كوينو نسيت لنا سجمون توساخي حبز خنا يلوم يمو تي تم مهورات مسلم بوتهم كفولت اللوم تي نقبرو زلنا ناي صباح ناي عبي إرترا ناي كلنا إرترا إن دليل زلنا هذا النسي كابانا تجمرمون هناون زي كنسر حلو لنا يلو دحري بتاع هذا شيء لبوها نتي مهور أسلامي بحال ناي إرترا زبلو نتوم أسلام مسارحي نايت إكي سرح كوينوم زلو نايت إكي سرح أبز كله زبال ناس راحت إكي سرحات مسارحي كوينوم زلو ون كحتو تلو زخولو من قد خفتر كنقالصهم كنكئلالن يتعبرت السبك فولتهم كقلالو ومقنياتو يعني بلوجيك وي بتأباي درجة مفلات زي كونسي عقاب جماعي ما شعبنا يعرفهم أصلا ولكن هو دحان كلمتيو انتاين مباليو حادث مراحين دحرو خوينو ولا تحتوي مراحل ولا والثانية بالعدد أيوم سايومبر نت أبتحت نسو لما حضروا زلو بزخف غيرون كسرح خيدي زي أمكن كابتي بالعدد مسق زلو تزاد من العلي قبل علي زي هزبي قبنات فصوم زلو مسارح سلو زغونو قبل علي يوم كمتي زقبر مقطعتي كقبر علو تي زقبو مقطعتي أكيد كثير متغزعو ببعد زي متغزعو بزخونه إزهم سوازياتهم كغزعو خمزلوهم كفولتلوهم مقنياتو عب حبرة السبنا دي سجر مورالاوي مردعتا له إزيهم قلنا مرالاوي مردعتا سجيرهم زي قبر زي قباء زقبر زلو كفاءات سلو زخونو زم كفاءات زيهم مسارحي سلو زخونو إتي مسلم أكل نايت حبرة السب كفولتهم علوتهم نعود مسلم كوينهم قنكا نتفقاتو مس سلاقي كوينهم زد زخونو زلو بكبو كحتت اللهم علي نسو سوتراي زي كونسني اتي مقطعتي حبراو مقطعت كوتشوم زبلو زلو كم ابنت ونقليتو اب السودان زخدلو غيزي مرعى ابت مرعاتي زنبري تساتافنت مايتي كلتي مخاني تي مرعانا حدي كابتو ما قلقلتنا سرعتي نيرو بتكبر نخمزة عينت كمان نحنا بزتقى لمتن بكل زلنا عغمي انتاينتهم انات فلتن انات زرقحن كنتصالو خمزلون كابت حبرة السباب زخونه يكون مرعادي وخالق دي قالي ابز قبرو لقوانسي تشاريسهم كنتصالو خمزلون مزماغ زعتسي كورد اللو بقوم يا تادو اسقايا بو قرم الرأي واصل أستاذ كهرباء ما قاعد تساعدنا. طيب خلينا أتجاوز يا حبيبنا لأن الوقت أنا حأمشي الآن بعد هذه المظالم التي ذكرنا جزء منها ولم نذكرها. قائمة طويلة جدا لو تحدثنا شهر كامل ما ممكن. تعرف في هذا البحث أستاذنا الكريم مثلا المظالم الكبيرة ممكن مؤرخ لها، مثلا كركبة، مثلا معهد عنصب الإسلامي، في تواريخ موجودة هذه الأحداث يعني. لكن الأحداث الفردية في انتزاع الأراضي لو جمعناها كركبت لا تساوي 0.001%. أنا أقول لك، وأنا عجزت وتعبت جدا حتى في التوثيق، لأنه ما ممكن أنت توثق بشكل فردي، وبعدين أصلا أمتنا لا تعطيك المعلومات والناس بتخوف إلى آخره. عشان كده الموضوع ده نحن
كل واحد طبعا عارف نحن مجرد نتحدث فيه، لكن أنا أتكلم الآن في نقطة أخيرة مهمة جدا، وهي ماذا ننتظر من شركائنا في الوطن بعد هذه المظالم التي سردناها. أكدنا على أن هذه المظالم واقعة على الأمة الإريترية كلها، ولكنها وجعلنا بعضكم فوق بعض. هذه المظالم 90% 95% 80% هي واقعة على الطرف المسلم، وهذا يعترف به من يعترف به. إحنا ماذا نتوقع؟ ما هي التوصيات التي قدمها هذا البحث لشركائنا في الوطن لكي يكون موقفهم؟ سأتحدث ممكن أنا هذا البحث فيه 6 ولا 7 ولا 8 أو أكثر، ولكن نترجم ده أستاذ، نترجم ده عشان تخش بعد. أيوة نعم، ولكن ممكن هي كم؟ هي التوصيات هذه 13 نذكر منها 3 أو 4. تفضل. أوكي. حجيتي كنبلو صنحنا لبواخون كالأخون أبت مصنعتي تتقاليل زلو كله قبل علزه هزبزد ورده جبناتي تبسيب كاون زودا أيقونن أب مأكل ناي كركبت مصنعتي أب كال أب كله إلى الله تمزجيبه ونالله حقن مزراب قليل أي نبرن كبيديو هزبنا متزلوا فرهي زلوا شجر يتحبريتاون لبو مليو خبكاي كإني تخونا جن كله تخجبر زكاة غير ريالنا كله بزخنا زارو بقول لك عجز يوم زأكل يكون إثنين أي مودة عمز جنتي في الله ناي مريت ناي مدري ناي مريت مجبات زبحال ناي تحبر تسب بتزعبين بتزخف أني بقول لك عتم مزجيب له جن حجة خابت تمزجيب زلوا نخلو ممكن ولا ينخلن هذا أجد داسنا جري لازر إيجن أما فتحقتنا ممكن كيد نحسب سرد لنا اتهم نحنا بارتنرز تكونوا أحواتنا كريستيان كابو منتاينا نسبة وانتاي تخون زلوا إلى بملك علبوا دمزقوفكو كباب 10 سنة بلو جنك أصمو قابلوا على بسلسة وخلته كغروبة يدلوا ما أول كيد نحجي واصل أستاذ. أيوة حنتن إشتي زيادة أنا كابتزولو بتنا كركبتهم وقالت عبيتي تروح بوتات بتاريخ تمزجيبو زلو نجري جن اتي بولك درجة فتسم دلو جبنات نعوون تدا كيبناهم ريحو الناسي اتنا كركبت بهيلوز قلت 0 متبي قالونك متسعيك إلن ونزز بلو زلو خدماني بدرجة ولك زفتسم زلو نجرات بقبو جيركا مزجيبكا سند جيركا تحزو كابتدا تسقم نبعلو توم سباتون فرهس لزلومون اتي اقول انفورميشن كبخاون اي كلون يعني قرب صبوت وصاحي. طيب ماذا ينتظر من شركائنا في الوطن؟ يا إخوة الأعزاء، المظالم الواقعة على المسلمين في إريتريا اليوم لم تعد مجرد قضايا حقوقية بالمناسبة. لا هذا تجاوزت ب 500 سنة ضوئية أو مواقف سياسية عابرة. لا هذا جرح مفتوح في ضمير الوطن، جرح مفتوح في ضمير الوطن. أي إنسان عنده ذرة وطنية لابد أن يكون له موقف. أوكي خطر لذلك يجب أن نؤكد أن المسلم في وطنه لا يطلب شفقة. نحن لا، هذا بحث أكاديمي له توصياته، لكن أنا متأكد أن نحن لا نطلب شفقة، لكننا طلاب عدالة. وهكذا كان على مر العصور والدهور، حتى عندما خرج أجدادنا وقالوا لا، ما كانوا يطلبوا الحرية لأننا كنا أحرارا قبل منذ وجدنا في هذه المنطقة، لكننا خرجنا من أجل التحرر وليس من أجل الحرية. لا نطلب شفقة بل عدالة، ولا نطالب بامتياز بل بحقوق متساوية. أوكي خلينا نترجم دي. لذلك ماذا ننتظر ونتوقع من شركائنا في الوطن؟ تفضل. أوكي تحطوا حجي كابتم نحنا سبركي أحواتنا أبزا هاجر انتاينا نصبي تحت نحطونا يسلمنا إرتراوان تلعلنا ويبلع اليوم زود نجار انت ترينا يوم
كابترا ناي مسل حتو كينو يخيدو دولو تخوناتات أو لعلي زي حبرتسب تفصيم دولو قفي إذا دما من بزي يقدس نؤشتوي نقر حقراونت سمعو سب ناب كله تزرقي دولو نبارو قسلي يخينو دولوس سلازي اتمسلم حبرتسب دولية دولو انتاي زيادة يكون انزو دولو بمعري مسكالو قط حواتو معري فتح معري معرنت معري مسر رخيبو مسؤوم كنبرنبر لعلي يكون انزو تقلب زولو سلازي ازياء كم ردو كتوسد اللوا نحن نطلب الشعب الإريتري المسلم المظلوم يطلب من شركائنا من إخواننا في هذا الوطن إخواننا في المسير إدانة علنية وصريحة لسياسات التمييز والطائفية. أوكي. لأننا نعتقد أن هذا النظام لا يمثل أحد، لا يمثل أحد، فليعلنوها بصراحة، فليعلنوا إدانة علنية وصريحة لسياسات التمييز والطائفية. يا أخي المنظمات كلها أثبتت قالت ذلك، كل منظمات حقوق الإنسان. نحن لا نستجد من إخواننا هذا ما نتوقعه منهم، نحن لا نطلبه ولا قصدي لا نأمره، ولكن هذا ما نتوقعه منهم، فليعلنوها صراحة. يجب أن يدينوا هذه السياسات التمييز والطائفية إذا كانت لا تمثلهم. لا يكفي الصمت، لا بد من موقف واضح من الكنيسة، لا بد من موقف واضح من الأحزاب. الكنيسة الآن أخذت أرض بدل أن تدين، تساهم في تجريف المسلمين وتهجيرهم قسرا. وأخواننا المثقفين المسيحيين ضد التمييز الممنهج الذي يطال المسلمين. يجب تسمية هذه المظالم باسمها بأسمائها، يقول تهميش، قمع، إقصاء، انتزاع أراضي، محو الثقافة. هذه ليست مجرد إشكاليات إدارية كما يريدون أن يصوروها لنا بعضهم أو حساسيات اجتماعية. لا، نحن ننتظر ونتوقع من شركائنا في الوطن والمسير إدانة صريحة بهذه الأشياء التي ذكرتها. أوكي. كالعينت بي كاب حواتنا كريستيان أب إيرترا نتقلبو وين ندوليو إزي أب لعلي أسلام إيرترا أقاتيمو زلو قفعي كل قفعتات نقرط دمسينا مجمريا كخننو ملو كنن مخانو كردو اتسرعات كأ نتحساسو بأمبر نمن وغن زوكل كم زي كونيك ترديهم اتخلو تقبر زلو أب لعلي زي هزبي بتخكل قفعته فتسيمو مقلال تفتسيمو مريت كم مريتهم مسباب تفتسيمو سفراتات تفتسيمو بزخل لذي جيغا مخانو عفوم مليئهم كمسكرون عمم زفكو دوخا كالا خولون بينا نتسلب ازي ايكونن زيغاتاتنا مسانا زنوبرو حواتنا اوصائي زنوبرو ناي سبقاو مسالات زبهالو محبراتون دزاربولون زفولطون تمزغيبون زلويمو نازي قدايزي ازنخا عبيسكا محلاف افكا عبيسكا محلاف فتحي يكونن اتي ندل يدلنا حدنتهم ناي صباحون زمص ايكونن مهورات خونو ناي هيمانوت مهورات خونو ناي بوليتيكا مهورات خونو ناي ذا اكل حبرتسب زي نزو قدايزي كخونوني يغبا نابنت بتكريستيان ناي بتكريستيان مهورانون አለው እንተሆነ ግን እታ በተክርስቲያኑን አብቲ ንብሎ ዘለና ቦታ መጽያ ሰፈራታት በመግባር መሬት ዳያት ዝርፍ ዘላምበር ትኹንን አይሪአናያንሞ እዚ ጉታይዚ ክኹነን ይዝጉቦ ካኡን ላዕሊ ንሕና ነዚ አካልና ዝኾነ ሕብረተሰብ ካኡን ላዕሊ ካብ ዓቕሙን ላዕሊ ንሓቶኒና እቲ ክገብሮ ዝግባእ ግን ኣብ ጎነዙ ውፅዕ ዝደው ኢሉ ድምፁ ክኸውን ምስኡ ብኽያቱ ክርዳእ እቲ መንግስቲ ዝገብሮ ዘሎ ዓመፅካ እዚ ዓመፅዩ ገበንዩ ክግበር የብሉን ኢሉ ክዛረብ ኣለዎ ኢና ንብል ኣካል ናይቲ ለቦዋ እዚ ናይቲ መጽናዕታዊ ለቦዋ قصل واصل السوس. كذلك ننتظر منهم إدانة انتزاع الأراضي والتهجير القسري
لأن يا جماعة هذه من أخطر المظالم التي يعاني منها المسلمون، هو الاستيلاء على أراضيهم بقرارات تعسفية وترتيبات رسمية أو غير رسمية. عندنا كم من اللاجئين أراضيهم كلها تم الاستيلاء عليها. هذه قنبلة موقوتة. أنا أريد أن أذكر بمشروع نفتنيا في إثيوبيا. كنت في آخر زيارة الآن في إثيوبيا، قسما يا جماعة والله رأيت بأم عيني وشاهدت، وحكوا لي إخواني بعد الإخوان الأرم المثقفين، الآن يحكون مشروع نفتنيا بالاستيكر من إثيوبيا. إثيوبيا أصلا ما تقوم فيها الدولة. لذلك نحن نطالب أو ننتظر، ليس لا نطالب، ننتظر من إخواننا إدانة انتزاع الأراضي والتهجير القسري. تفضل. اوكي كم غصلتها نايتي ابتلبوا قريب دولو ان اليوم احواتنا كريستيان نصبوا يخابهم اتي ابلع له احواتهم اسلام زغبر دولو مريت مقداف كاب مريتهم مسغاب بخالوت مريتهم اقديف كان خالق مهاب ازي بتعمي زتقبره قنبلاي نقصال سلام دي مسي سلازي نزي نغرزي كخننو اتي سرعات زغبرو دولو غوغي مخانو افهم مليئم كمسكرون كزاروبون اينا نغبر ازي بروجرام زي ويز مدب زي اب ኢትዮጵያ كم نفولتو مدب ناي نفتنيايو ابنت ኢትዮጵያ خيدنيره تقربا غزي نعو زمسل دنبره نعو ناي محكاخ مسرح يغبر علو ስለዚህ ካብዚ ሕብረተሰብ ዚ ካብዞ محواتنا زيوم ጽበየ ድማ እዚዩ ትዝኽእልዎ ነገር እኽእልዎ እዮም ካብ ገብሩ ተደልዩ التاريخ لا ينسى. التاريخ لا ينسى. التاريخ يرسعني. تاريخ اي محرني نانبلو. أيوه. من سمت وقت الظلم ومن برره ومن واجهه بشجاعة لا يمكن أن ينظر إليه نظرة واحدة. فإما اليوم أن ننهض معا نحو وطن العدالة والكرامة المتساوية، أو نسقط في هاوية وطن تنهشه الطائفية والصمت والامتيازات. فليختاروا أخواننا. هو اجي تاريخ اي محرني صباح لومي ابغونو صقوم حو خوينو مسو زبخه نعوز تماغوته حق زغلطه ني افو عبيسو اذنو شفينو خمدي سمعن كم زي رأيين زخده ويون مسلاي خوينو نتي زعمت زلو زعمصه حدا يكونون صباح كله وواغو لو سلازي ازلوم زغبر زلو ነገር صباح تاريخ كوينو نسبك قاتل سلازخل لومي زغبانا نكبر نحق ነገር نمسكر مسحق دو نبل. وفي الختام إريتريا لا يمكن أن تبنى على أحادية، ولا يمكن أن تختصر في مكون، كما أن الطائرة لا تطير إلا بجناحين، فإن هذا الوطن لا يمكن أن ينهض إلا بتكامل المسلمين والمسيحيين جنبا إلى جنب. هذه ليست رواية عبثية، كما عشنا وعاشوا أجدادنا وواجهوا التحديات الكبرى في تاريخهم المشترك. إن هذه الحقيقة لم تكن شعارا نظريا يا جماعة، بل كانت جزءا من الوعي العفوي العابر للأجيال، نقلها لنا الآباء والأجداد في سردياتهم الشعبية وفي سلوكهم اليومي وفي صمودهم المشترك أمام الاستعمار والهيمنة. إن أي محاولة لإعادة تشكيل إريتريا على أساس استعلائي أو إقصائي، سواء كان هذا الإقصاء دينيا أو ثقافيا، إنما هي ضرب لوحدة عضوية تشكلت بالتاريخ وبالنضال وبالدم، لا بالخطابات السياسية العارضة. فالمسيحيون ليسوا ضيوفا على هذا الوطن، كما أن المسلمين ليسوا هامشا في حاضره أو تاريخه، كلاهما ركن أصيل في معادلة الهوية الوطنية. ممكن تترجم لنا هذه الفقرة؟ تمام. أنا مودعتها لبوا انتاينا نقول كم تبوتاتنا زلو حنت نفاريد بحدا من قبقبا يتنبرنا
إذا هاجر زخا هاجر كون تخوينو ناي حدا مكون وي ناي حدا أكل بينو سلاماي بينو وي كستاناي بينو أيكون كون تكون زخل بحنسا كيناين حنسا اندحرو كيناها إتي قبل إلى حدا وجن زورد دولة سجم ناي كل سجم غيرنا تردينا مفتحتات انت دلينا بحنسا انت سمرنانيو كمت أبوتاتنا زبلو خاز قداي زي تميلو زمصا يكونه كريستيان اب إرترا أجايش أيكونو ويك توماس لام بينهم نبرت أيكونو كلنا مساعدلنا حديو كمت أبوتاتنا زعلولنا وإذا حلفو تمالي بحنسا نشجرات بصنعات مكيتهم نسألأي بحنسا تتاخشهم تواديقهم ذصنحو هاجرين هزبن سلازغونه حجين حناون انكم مفتحي تخائلنا بحنسا كنكيد أبسجماتنا هنتحجاجز حادخ عمصن كله اتحادخ متعمص فليتو بحنسا بسمرت عجب قبل زكالو خجبر كم زقبا كلنا كنفولتو أجداسيو نبل ناي مودة طالبوا ودحنكم كريستيان حواتنا عند حد أسئلة حد مزعل ودحنكم هيك كده شكرا ودعنكم شكرا هذا دكتور كلام كثير هذا لا بس في ايادي كثيره مرفوعه وحيكون في بعد اسئله يخلوك يعني خلينا اذا كانت اسئله في الاسئله حنتكلم احسن. نعم فشكرا جزيلا دكتور ادريس موشي وكذلك برضو ابو ايدا كابزغت والله ابو ايدا ترجمه دقيقه شكرا له والله. اي والله الله يخليك استاذ. احسن من الكلام اللي قلته انا كان يصلح احيانا انا اتكلم عندي بعض الهفوات هو كان يصلح. اشكرك جدا حبيبنا والله. تسلم يا استاذ ان شاء الله نتلاقي بمشروع بعنوان ثاني كمان ان شاء الله لانه راجل شايفك ماسك الخط كويس يمكن الناس تستفيد منك اكثر يعني. ثانك يو اوكي نكتسلينا بزح اداوي وحفيلو دلو تي ارستون بتعم اقداسن كبيد هون ارستي سلازونه بزح اداو بزح التوتاتهم كليو ابتي ناي مجمريا من نحنا ابتينا نسقاني ناي حطو الدل يكون مالتيو تي زبازح حدثك حطو زغ العدل كلت حطو ترايك حتى بفكودو مالتيو جن بجاهم بزتقع لمتن بزح مأتوي مجلسات جل زي بلو أتوكيركم عفتي حطو نختاتو قاني نخلكم اللابوكم فإن شاء الله دحين حنستمر في الأسئلة وأيادي كثيرة مرفوعة حاليا وإن شاء الله يعني كل واحد حيكون عنده فرصة إنه يسأل بقدر الإمكان. بعطي فرصة لكل من رفع يده أكثر شيء إنه يقدر يسأل سؤالين فبقدر الإمكان رجاء يعني ما تطولوا في المدخل والشرح والأشياء دي لأنه عدد كثير رافعين وكذلك برضو نتوقع ناس ثانيين برضو حيرفعوا فلذلك بقدر الإمكان تدخلوا مباشرة في السؤال حقكم. أوكي استاذ امينو يس ابو ناس كده خلي دكتور ادريس موشي يقفل الكاميرا وافتحها ثاني ممكن اللون يتغير ممكن. الدكتور سمعنا دكتور ادريس حبيبنا ابو ناصر الجماعه ما شافوني يا اخي ما خلاص بس ممتاز الان ممتاز جدا. ايوه هذه متعدله لا عشان احنا حننزل كنت بسمع 100% خلاص حبيبنا في اليوتيوب حينزل فالصور تكون واضحه كمان ان شاء الله. استاذ قصدك يعني اطلع لا دحين تصلحت اول كان احمر كده مغطي الشاشه. اوكي استاذ برهي عقبازقي. اوكي امينه انا حتى كنن مالت في اناتك لو سمع له ناتي لو حسس بله نوح كنت اذا حفابيل سلصناكم انا زحت ولا حنت ነገር የለ استهورو ابوتو دكتور قصلي خاخمو حنت ነገር نحنا نمهرات كلا بوازدلي كابخا جميرون كاب دكتور ادريس نسخاتكم نهزب إترا انتي نقدر إذا سرعات إذا تكبرات كبهالو زبل أستمروا حسكم مسيخهم أتوم مهرات أكن دي كمز صحيفة كمز ترحسي بسنيت أنت تبقسوا حزب معسلكم نير سلازي نسخاتكم سنيت فتقروا اتكريستاناي اتي أسلاماي كبدل كله دم ناتعامو نبخيه عقم سلازي يقولوا ترحي تميل زولنبر دسيلي ويكونن ات إسلاماي ونكم سلازي سنيت
يدل له إذا قلت كام سنة خاب قال يوري كان له مالت برهق بازجير بحال أبال تقال لحاله إترا سلزي سنيت يدلينا سنيت قودي للناس قاعد زي تبقسنا لنا بخمزي مصحف صحيفنا هزمنا خلت ما ينقلنا نتمصحف كاخن كوز قام زلخو سلزي سنيت فطروا مهاراتنا ودحنكم كسبلكم يا بالليل ما تتصوروا حاجن يقني لنا ومع السلامة شكرا يقني لنا أستاذ برهق بازجي. طيب أبو إلدا حتتحول. اوكي بالنسبة لكلام بتاع عمنا برهق بازجي وليس سؤاله إنما هو كان يعني رأي بشكل وسيع يعني. قال إنه أول حاجة يسترجع للبرنامج الذي قدمه الأستاذ اليوم، يعني سردية جميلة ودراسة جميلة ونتمنى أن نتواصل بهذه الطريقة. ثانيا ده إشادة هي، وثانيا أنتم المثقفين الإريتريين يتطلب منكم الوفاق. الإريتريين المثقفين كلكم الدكاترة وكل الناس المرتبطة بالعمل الوطني. فأنا على حسب رأيي وفهمي الناس لما المسلمين لما يظلموا في إريتريا ما معناتها المسيحيين ما بيحسوا بهذا الألم، لكن يجب أن نعرف أنه النظام القمعي في إريتريا قامع كل شيء حتى على مستوى الفرد. الإريتريين المسيحيين لو عرضوا لتصرفات والتجاوزات الذي يفعلها النظام، لو وقفوا مع المظلومين أخوانهم المسلمين، فاحتمال تحصل لهم إشكالية، لأنه النظام لا يسمح هذه الإطار. والسكوت بالذات للإريتريين الأحرار الوطنيين، السكوت بتاعتهم لا يكون وإلا هذا السبب. فنقدر هذا الوضع برضو في إريتريا. ما في إمكانية أن الواحد يقوم ضد القرار الذي تقوم به الأنظمة النظام الأجهزة الأمنية بتاعت النظام. ومن المفهوم يؤخذ بهذه الطريقة. أما الأحرار الإريتريين ما ممكن يسكتوا ويظلموا أخوانهم المسلمين. وننطلق من هذا المفهوم ونحاول ننسق المثقفين الإريتريين بيناتنا، يكون في وفاق، ننسق العمل، وإن شاء الله لو نسقنا وبالوفاق لو عملنا أكيد حنلقى حل، وإن شاء الله حننتصر ضد هذا القمع الموجود في بلدنا. دي وصيتي هي قال. وأنا اسمي أبراهام برهي عبازجي، عضو جبهة التحرير الإريترية، وشكرا. شكرا أبو إلدا. أوكي أستاذ أبرهة سمعني أنت اللقاء؟ سمعك له يا أستاذ. أهلا وسهلا. عند برهاني أبرهة رصع كانوا يدخلون. يا عند. أوكي. أنا مجمران دكتور إدريس مشي بطعمية مسجن مصنعتاوي صحف كا منالبات ወይ በእንግሊዝኛ ወይ በትግርኛ እንተልያ አንተ ተሰደልና ዝያዳ ምተማሃርናሉ ይብል ስለቲ ዘቀረብካዮ የመስግን ግን ኮንትሮቨርሻል ዝኾኑ ይሽዋሉ ክልተ ይዝፍቀደላ ይኮነን ሕቶ ታውቶ ያ እታ ሓንቲ እንታያ ን ማለት ተፈላለዩ ፖለቲካ ናይ ኤርትራውን ዝብልዎ እንዲዩ ከም በዓል ዓሊ ራጃ ዝጽሓፈሉ 4 ክፋል ካልኦት ናይ ፖለቲካ ሓይልታትን ከምኡ እዚ ትብሎ ዘለኻ ሲዛረብዎ እዮም ኣብቲ መፍትሒ እንታይ ክኸውን ኣለዎ ዝብል ግን እቲ መፍትሒ ካቀደም ጀሚርካ ናይ ጣልያን ይኹን ናይ እንግሊዝ ናይ ኢትዮጵያ ናይ ጀባ ሻዕብያ ናይ ካልኦቱን ስለ ዘምጻካ ወል ህጁን ንነብሮ ዘለና ፖለቲካዊ ኩነት እዩ ስለዚ ታሪኽ ዝበሃል ኣብ ሓደ ምዕራፍ ዝነበረ ፖለቲካዊ ኩነታት እዩ ናብዚ ህጂ ዘሎ ወለዶ በጽሕዎ ዘሎ እንደ ምኽንያት ካ እቲ በቦታትና ዝሓለፈ ናይ ፖለቲካዊ ፍልል ያብቲ እዋንቲ ዝነበረ ህጁን ንነብረሉ ስለ ዘለና ታሪኽ ይኹን ብሎ አይንኽእልን ስለዚ ማእሲና ታሪኽ ንገብሮ ዶክተር ሙሼ
ما أبت مفتوح خاصي ما أسينا تاريخ نجبره حدا تخليتي بزعبة نفط أني على الكانيركا أنا بإثيوبيا خيدسي ناي نفط أني خونتاتي مثل مستين أي مريت يفوق فين عم زين Who is this؟ Go ahead. يمونغو So بالله أبو ناصر وعباي زوم مايك بحط له please. أجي أتي نفط أني على إثيوبيا بمنيلك جزء وتحدرات يوم ناب مريت أورومو خيدهم مريت حزوم أو أوزنبرو يوم زي جيب زعبا أب إيرترا أبناي أسلام بوتا يمسو علو تبلوم زلخاس بخمي أخات أساسير كايو مالتسني تم تقادلتي اليوم كيدم برت حزوم أو زميتهم ويس اتهزبي ناي كبسايو برت حزون أو قيدو بخمي أخر رقيب كايو يغني لي Thank you. يغني لنا أستاذ عند برهان. تنكل تحطه بغتا سكي. اوكي بغض تابتن حطه نترجم. انا مش نترجم طبعا بالنسبه قبل ما ندخل قبل دخولنا في الاجابه لترجمه السؤال استاذ عند برهان اول حاجه يشيد بدكتور دريس نوشه ويشيد انه بالبحث الذي قام به يعني ويسال في نفس الوقت لو بالامكن لو موجود البحث ده بالتجرينيا بالانجليزي او بالتجرينيا ممكن يسال لو امكن انه هو يشاركه يعني يكون عنده يستفيد منه يعني. ثانيا قال طبعا بالنسبه وقال طبعا في نفس الوقت وجدت يعني بعض التناقضات يعني قال والتناقضات هو سؤال رقم 1 الكلام اللي ذكرته الجرائم الذي ذكرته انت كان سرديه بدا من الاستعمار الايطالي الانجليزي الاثيوبي والان ما زال يواصل بالنظام الموجود في اريتريا والكلام والاختلاف اللي تناولته برضو كان انه كان موجود يعني حتى في اباءاتنا في الماضي وما زال موجود الان فبدامت كده الوضع الحل الذي قد تقدمت به في هذا البحث متى سيكون تاريخ بدامت انه هو موجود ومواصل لسه ما وقف لانه الكلام اللي نقدر نقول عليه تاريخ هو يعني حصل في وقت معين في الماضي وتوقف في مرحله معينه لكن ده ما يتوقف وما زال يواصل فمتى حيكون تاريخ ده السؤال رقم 1 رقم 2 الوضع في اريتريا الجرائم التي ذكرناها يعني ربطتها كمثال بنفطنيا في اثيوبيا وانا باعتبار انا كنت في اثيوبيا ولا بعرف التاريخ الاثيوبي موضوع النفطنيا هو مرتبط بتاريخ بتاع ملاليك يعني وديل كانوا يعني جنود نقول ولا ميليشيات بتاعت ملاليك فمستخدمين هذه السلاح وهذه الصفه مشوا استوطنوا في المناطق بتاع اورومو وعاشوا واحتلوا الثروه في اورومو وانت ربطت الموضوع الان الموجود في اريتريا والموجود في اريتريا هل الجيش يا المنادلين رفعوا السلاح بسلاحهم مشوا استقروا في المناطق المسلمين ام الشعب الذي استقر جاء واستقر في المناطق المسلمين هو استخدم سلاح وعمل فما هو الرابط بين هذه السرديه هاي يقول ده السؤال تقريبا ممكن لو نقصت اضيف فيه استاذ امينو شكرا. لا دكتور ادريس برضه بيسمع اعتقد كويس. دكتور ادريس افتح المايك قد تكون تتحدث انت. ادريس مش لا تشوفه؟ لا المايك مفتوحة بس يمكن نتحرك من مكانه ولا شيء. نعم استاذنا تحركت شوية. ايوه مشكلة. افتح الفيديو. سمعت سؤال استاذنا عند برهان. افتح الفيديو دكتور. دكتور خلي المويه جنبك ما تمشي تقوم مويه. طيب هاي. طيب
أستاذنا عند برهان، هو السؤال طبعا أنا أشكره على مداخلته. بالنسبة لأستاذنا عقبة أزقي، يعني فعلا نحن نحتاج إلى مبادرات وإلى سنيد، وحقيقة كانت هناك في مبادرات كثيرة، وعلى رأسها مبادرة أستاذنا عبد الرحيم خليفة محمود المربي الفاضل، كانت مبادرة عظيمة جدا، ولكن نحن كما نعرف. على كل حال، أستاذنا عبد برهان سؤاله بالنسبة لمشروع نفتنيا، كيف قارنت بمشروع نفتنيا الذي تم في عهد ميليليك في إثيوبيا ونفتنيا في إريتريا، مصادرة الأراضي في إريتريا؟ أنا عارف، درست التاريخ الإثيوبي جيدا وعارف مشروع نفتنيا. هذا نفتنيا هذا المشروع استمر حتى بعد ميليليك يعني. فالجماعة كان يجوا، يعني هو مشروع استيطان إعادة توطين الأمهرة في أراضي الشعوب الجنوبية، وخاصة في منطقة الأورمو وحتى في كل الفايف وإلى آخره، لكن إحنا يهمنا منطقة الأورمو أكثر. ومرة عملت دراسة مقارنة مع البروفيسور زميلي هو من سكان ولو ولكن من الأصول الأورمو، عن المظالم في مناطق الأورمو وكذا، ومقارنة مع ما وجد هنا، فما وجدنا صراحة. كانت في صعوبة في وضع اللمسات الأخيرة على هذه الدراسة، لاختلافات بنيوية موجودة ما بين الشعب الإريتري وما بين الأورمو، لأن الشعب الإريتري تعرض لتهجير قسري من بلده، وما في واحد قاعد في مزرعته ولا في دكانه ولا في متجره إلا من بقي، لأن معظم الناس تهجرت وذاكرتنا أصبحت محطمة. بينما الأورمو ضربوا 500 سنة، ولكن المزارع في مزرعته والتاجر في محله في دكانه حرموا من الجوانب السياسية والمساهمة في رسم قرارات إثيوبيا وسياساتها الداخلية والخارجية، ولكنهم صمدوا في بلدهم يعني. طيب، مشروع نفتنيا هو هذا المشروع الذي هندسه ميليليك وما بعده لتوطين الأمهرة في أراضي الشعوب الأخرى والتمدد الذي حصل في هذه المنطقة. ولما نيجوا في المنطقة هم كانوا بيعملوا كتمة في اللغة الأمهرية العميقة، لا تعني مدينة، فيما بعد سميت مدينة، لكن كتمة في الأصل هي حامية في اللغة الأمهرية العميقة، يعني مش الأمهرية المعاصرة الآن لما تسمع كتمة بمعنى أسمرة كتمة، أديس أبابا كتمة، يعني مدينة، لكن في الأصل هذه الكلمة رافقت مشروع نفتنيا. فبيعملوا كتمة يعني 3 يوم 4 يوم 5 يوم يقعد هناك. هذول ما كانوا مسلحين، يعني غالبا ما يكونوا مسلحين، يعني يعملوا حامية ثم تجي مجموعات من الأمهرة، ولكن ليست بصورة بأعداد كبيرة في البداية، وهذه الحامية مسؤولة عن حماية هذه الناس. بعدين بعد الشهر شهرين 3 شهور أولا يغيروا اسم المنطقة، بيسموها باسم الغازي هذا الرئيس المجموعة اللي موجود في كتمة هذا اللي هي الحامية، ويسمي المنطقة باسمه ويدعي أن هذه المنطقة كلها كذا. والآن الأمهرة ما زالوا يدعوا أنهم لهم 15 مليون إثيوبي في أمحراوي في منطقة الأمهرة. وعندما جاء مشروع القوميات في إثيوبيا العرقي، قالوا كانت نقطة النزاع الأصلية والقوية ما بين ملس زيناوي ومن معه وما بين الأمهرة بقيادة الآن نسيت اسمه، كانت بينتهم تحديد تعريف إثيوبيا، لأن إثيوبيا مشروع نفتنيا عرف إثيوبيا هي الأمهرة وأمهرة هي إثيوبيا، بل قارن ذات كلمة الأمهرة بالكتاب المقدس وإثيوبيا نفسها. فنفس الشيء الذي يجري الآن في إريتريا. نحن طبعا هذه المقارنة مع فارق التشبيه، ولكن في النهاية هي الأرض. الذي جاء سواء جاء بالبندقية وعمل كتمة هناك، أو جاء على شكل أفراد. وطبعا الكنيسة كان لها دور كبير جدا جدا، ومنحت أراضي واسعة وشاسعة في مناطق الأورمو. ولذلك أنا شبهت بمشروع نفتنيا، يعني لأنه يشبه كثيرا، لأنه في النهاية هي قضية الأرض يعني.
هذا مثال صارخ على استخدام السلطة في تحويل الأرض والهوية إلى أدوات سيطرة. استخدمت رموز الدولة، اللغة، الكنيسة الأرثوذكسية في إثيوبيا في مشروع نفتنيا كما يقول تكل صادق مكريا كأدوات مساحبة لهذا المشروع، وهذا ما نراه الآن. ولذلك التنوع القومي يعني وصف بالهيمنة الفعلية، كانت لصالح النخبة بعينها يعني. ولذلك نحن التشبيه ما أسكر قليله فكثيره حرام. عندنا قاعدة هكذا وهذا هو. لذلك سواء كانوا جاءوا 2 3 جاءوا 100 200 جاءوا مسلحين غير مسلحين، المهم أن الأرض صودرت ونهبت وهكذا يعني. ولذلك كنت أقارن من هذه الناحية وليس من ناحية 1 زائد 1 2 وهذا يشبه هذا وذلك يشبه هذا. ولذلك أنا قلت اليوم في هذه الدراسة أن اغتصاب الأرض يتم بتقنين خطير جدا وبمشارك وبأساليب خفية قد لا تظهر قد لا يفهمها الناس بسرعة، ولكنها قنبلة موقوتة ستخلق شرخ كبير جدا على مستوى الوحدة الوطنية. لأن الأرض في تاريخ الأرض هي الذاكرة، هي الهوية، ليست عملية سهلة هذه المسألة. وعاء اقتصادي جغرافي للسيادة وللانتماء. لذلك مشروع مصادرة الأراضي في إريتريا يشبه نتائجه هو نفس مشروع نفتنيا بطريقة أو بأخرى، لأن أنا عارف مشروع نفتنيا، لم أقرأ الكلمة فقط ولكن أنا عارف تفاصيل دقيقة جدا عن مشروع نفتنيا. أستاذنا عبد البرهان، شكرا لك على هذا السؤال، وربما أكون مخطئا فتصححنا يعني. السؤال الأول يمكن ما تطرقت فيه. السؤال الأول يقول يعني الاضطهادات والمشاكل، كل الأشياء اللي قاعد تحصل حاليا متى حتكون في التاريخ؟ إذا أنت تذكرت السؤال الأول، متى ستكون إيش؟ متى حتنحط في التاريخ أو متى حتكون في التاريخ؟ ما أنا حتى ما قدرت أستوعب السؤال. يعني متى ستكون تاريخا بمعنى متى ستنتهي، وعندنا نفهم منها متى ستكون تاريخا بمعنى ندعها ونقرأها في التاريخ كقصص نستفيد منها ومن تجاربها. إذا كان هكذا أنا لا أعرف، خليه يوضح لنا. وعلى كل حال أنا دقيقة لحظة. السؤال أنا حأترجم لك كويس مرة ثانية، أنا ترجمته ولا أترجم له، لكن خلونا نترجم سؤال رقم 2 بعدين حنجي في سؤال رقم 1. بدل ما بديت برقم 2 خلونا نترجم ديك، لأنه يعني دي مين بوينت تواصل أفتاق خلته أن تفكر كترجم من هو حجي مجمريا انتهي له دكتور كملس كله نتحطه غزر خلته كما يجير كاخا نفتنيا نابي إثيوبياسي مسنا إرترا سفاراتات التأساسي ركايات والتحطه تخك حتى هم تتحسا أب أنت يدبل الدكتور مجمريا صبوق أقات آميو دكتور عبد الكريم صبوق تبوق سوغير ويبلو من البا دكتور عبد الكريم زبولو قلب زعبو بريتات ذهب خون خيل زرزر يهابن. أنا جن بقطة مس نفتني هذا التأساسرو ناي إثيوبيا تاريخ بموت أنو بالدعية فلتيه كونا أخا نفتني أنتي مالتيون أب إثيوبيا زبو بروس رحت كأخمي مخانو كبر قرب يخيله يسوع إذا نفتني هذا بحال عطوات ناي مللي كوينو أب تفعله كبابيتات ناي إثيوبيا دبوب وجن بفلايك أب مريت أورومو سفاراتات زغوبريو إذا سفاراتات زيهم مجمريا مسموسو بزي حجين سميو بزي حجين زارو زلنا ختمة زي كونس بتناتهم مرداتا حدا مدبر يغوبرو حدا مأكل يغوبرو نزخ ختمة يبلونيرم إذا ختمة زنتايو بتوم نفتني زبالو سفرولو كاو تبغيسهم كا تي كورو زغول مريت ديو كزرفو زغول هابتي زوكوبوليو مالتي بزي مخنيات كا او سفيروم ام مريت مسفحفاح اب تفعل عليه هابتي مزراف بعبي انا اشتو غيركا سفراتات بالمغبار نتعدي مكوصصار نتم نتهابتا مريت نايتم نبرتي እንዳግደፍካ بسمكا مغبار بسم نايتنتم نفتنيا زمرح
سبات كا حدش اسمات نداوصا كان دطماكا او سفاراتات تغيرو منالبات ابز اوان كاب امحرا زخديهم مبزحتهم كباب 15 مليون زخون امحرا بكل اوروما الله زيهم كابت اوان تزسفريو منالبات اذا خم ابنت يمر مسنا ايرتراون فلي بلي انتي فلي زبلو اثنا ايرترا مريتو قديفو تقليلي زلعال نيرو زطفق زلو እዚኦም ብውሕዱ ኣብቲ ፖለቲካዊ ስልጣን ናይቲ ሃገር እኳ እንደዘ ይተሳተፉ እቲ መሬቶምን ገዝኦም ንግን ኣይተገድፉን መሬት ሰፊሕ ስለ ዝኾነ ዋላ እንተ ገደፎም ዝተርፎም ኣሎ ኣይጓዓዙን ኣብኡ ለው ስጋ ሕጅኻ ኣብቲ ፖለቲካዊ ተሳትፎ ናይቲ ሃገር ኣብቲ ማሕበራዊ ተሳትፎ ናይቲ ሕብረተሰብ እዮም ተገሊሎም እምበር ዘርኦም ኣይጠፍአን ዓዶም ገዲፎም እውን ኣይኮዱን ኣብ ካልእ ናይ ኤርትራ ግን ዘርኦም ጠፊኡ ዓዶም ገዲፎም እዮም ከይዶም ስለዚ ከም ኣብነት ኢና ክንጠቕሶ ዘዲና እምበር እቲ ናይ ንፍጠኛ ዝተገብረ ወፈራ ወይ ሰፈራታት ኣብ ኦሮሞ ምስ ናብ ኤርትራ ዝተገብረ እውን ይራኸብኒ በቦይኒ ንሱ ዝሓሸ ንምባል ምክንያቱ ኣትሊስት መሬቶምን ሕርሽኦምን ሒዞም ኣለዉ ሳቶም እዚኦም ግን ካብቲ ፖለቲካዊ ተሳትፎ ናይቲ ሃገር ጠፊኦም እቲ መሬቶም እውን ሲኢኖም ጠፊኦም እዮም እሲዩ እሞ ብኸምዚ ኣነ ከወዳድሮ ክኢለ እምበር ብኻልእ ኣይኮንኩን ብዝኾነ እዚ እቲ ዘበለኒ እቲ ናይ ኤርትራ ብረት ሒዞም ድዮም ከይዶም ዝበልካዮ ብረት ኣሓዙ ኣይሓዙ ነቲ ህዝቢ ኣካላቢቶም መሬቱ ዝሰፈሩ ኣለዉ እሱ ምርዳእ እዩ እቲ ሰፈራታት ከመይ ተፈፂሚ ዘገድስ እምበር ብዕድቂ ድዩ ዋላ ብበትሪ ብዙሕ ዘገድስ ኮይኑ ኣይርኢኽዎን ግን ብኸምዚ ስለ ድመሳሰሉ እየ ጠቒሰዮ ኢሉ ኣሎ እዚኣታ ትሕዝቶ ነዋሕ እኳ እንተኾነት ከም ኣገይሩ እዩ ገሊፅዋታ ዝረባ طيب شكرا الله يخليك السؤال رقم 1 لو ما فهمت أستاذ قال شنو أنت في السردية بتاعتك الظلم الذي حصل في إريتريا في الإريتريين المسلمين مثال أخذته من الأحد الاستعماري الإيطالي مرة ببريطاني والإثيوبي وما زال الآن بالنظام الموجود في إريتريا برضه يحصل وما زال يواصل وبالنسبة للاختلافات السياسية والفكرية برضه كان في أبهاتنا كان في زمن طويل كان واليوم برضه موجود الخلاف في الإريتريين يعني وما وقف يعني الموضوع ده ما وقف وانت الحالة اللي قدمته متى حيكون تاريخ لأنه التاريخ بصورته المعروفة شيء يحدث في وقت معين ويقف ويكون تاريخ لكن هذا الحدث لم يقف حتى الآن هو مواصل نعم. قال متى حيكون تاريخ فهمت أنا فهمت السؤال بهذا الشكل طيب أولا المزالم أصلا المزالم لا تصبح تاريخا لمجرد مرور الزمن أنا أتفق على هذا يعني. لكن لابد من أن تتوفر الشروط عشان تصبح تاريخا أنا أعتقد أن هذه المزالم لا يمكن أن تطوى صفحتها وتصبح تاريخا ندرسه للعبر إلا بتوفر شروط أساسية الشرط الأول الاعتراف بها رسميا هذه المزالم من قبل الدولة أو من قبل القوى الفاعلة أو من قبل القوى الغاشمة أو المهيمنة أو الظالمة لابد أن تعترف بهذه المزالم رقم 1 تصبح تاريخا عندها الشرط الثاني لكي تصبح تاريخا رد الحقوق إلى أصحابها ترد هذه الحقوق إلى أصحابها عند ذلك سنقرأها بكل سرور في تاريخنا وسيقرأها أحفادنا والأجيال القادمة ونستفيد من هذه التجارب المريرة عبر ترد الحقوق إلى أصحابها ويعوض من يستحق التعويض ثم بعد ذلك إذا كان هناك محاسبة والمتورطين فيها في هذه المزالم إذا كانوا أحياء أو إذا كانوا ميتين ولكن بالقانون عند ذلك تصبح تاريخ يرجع اللاجئون إلى دياره إلى مرابع سباهم في داخل إريتريا إلى تلك الهضاب والوديان والأشجار وإلى تلك ويسترجع ذاكرتهم في داخل إريتريا على أساس المواطنة الكاملة لا على قاعدة هذا الجاري الآن عند ذلك تصبح هذه المزالم تاريخا نقرأه لكي نستفيد منه حتى لا تقع فيه الأجيال.
ندرسه في مناهجنا في مدارسنا، تصبح من ذاكرتنا الجمعية الجميلة. يعني نتائجها خاتمتها كانت جميلة. الشعب الإريتري تغلب على هذه الصعاب وهذه الصعوبات. دروس في العدالة، لا جراحا تطمس خشية من نفس المادة. قال لا تتكلم عنها، لا نتكلم عنها كي تصبح دروس، عند ذلك تصبح تاريخ. شكرا. اوكي إذا قداي زي تاريخ كهون زخيل مآسيو بتجبن دا تقصله غصل انتليو معلبين ده دايره خبه تاريخ كهون ايكيرني تاريخ كهون زخيل جن 4 أجد السنة بتاعت مزهلو يوم هذا خابهم بتستجبر جبن توم نتجبن زفوت صوم وجنات من يوم بزي قدس جبنهم مزامنو جبنهم أميمهم كأ غريتها مزدحته كالاي اتي بجبن اتي بجبن زتوس ده مثلخون نبرت بقبو نابوتو مزدملس اتي بتي زقات اما جبن عدو قديفو استسده عدو مزدملس كله خا عدو تمريسو خا زقبو فتحاوي مسرحات حاليفو كلهم تم تزغبرو بحق قريبهم مزدلولين اتوم نتجبن زفصم وجنات عب حق قريبهم زقبهم حقاوي سقومتي توسيدوهم بقبو كله معره زعوتلو كنتات مستفتر تراي ايو اتي حما قط ناي تاريخ تعاطيو حدش تاريخ كوين زترف سلازي بحثر زبله اذا مزغبريو اذا سقع زي تجبر دما تاريخ كون اي كيدني انتاي دا قصالي زولو جبن تخوين قصالي خوين تخفيتي زترف. شكرا دكتور إدريس وكذلك أبو أيدة. كابزغت إلى عدلات كهبين دعي كلتا حطو تراين تحتيتن مدارقا فرق ساعة وسيد لنا كم زريع زلهو تخكل تحطو قد فوئي أبحاحا تحطونا نفسه وكف كهب كجمري. ودكتور إدريس مشي بقدر الإمكان لو تختصر الجواب حقك كمان حتى نكسب الوقت إن شاء الله. طيب حبيبي تمام. أستاذ دبساي بينه تفضل. الرأي غني اللي ويل أنا كان 4 حتى تدالي نريه لحر ناب كل توريد كان حجي أنا وحنت خينو ما كان مستبرأي فلتني معدل أنت كده أنت ماليسكم إيدكم حبكتب بلو عدل له متى دحن بدقائق أنت تقبر عندي حشاني رزقنا يكون نتي قاشا يكون نتهم نت مدب زد لهم مسجانا يقرب أبز خبابي ناي خبابينا ولا بإثيوبيا ولا ببلد خيركا عنتي لمرت قال مسي الله مالتيو ناي هلونا قداي كوينني تقول قداي مالتيو حجي كم تتقاشا زبلو أب إرتراوي انتم مسلمنا زأمنو حواتنا كابتم كريستيان زغتلو بزغفة ملكعو ناهلونا حدقا اللووم ديو مالت كاديو نزغة خمي جركا اخا جاستيفاي تقبرو ويكاني ترقا قصاي اتاناتي مالتيو كالي كمتي أكال نايتي قبل عند حزب إرترا وسع زور الزلو بهدف زمرح وجله أمسلمنا زأمنوين اللوي الكادو تأمن رمزي ترايتم بدلتس ناب كريستيان زازو غيركا زقرب كاي يكون سلا ترداني او دبسا نعو زغلغلو اللوي الكادو تأمن يغني لي او دبسا زي اوريدي ابزروبونا في مጨረሻ بفلاي نزي اب جندع ترخيبو دلو كانديك أكل نايتي إسلامنا وي أسلام زبحالو جن أجلجلتي نايتي سرعات كوينهم زفتشمو جبنات اللو نزون كاب هزبق نتشلو مالنا كبلن كله تزفتشم جبنات بتي كلا أكل ديكونه كساب كابتوم مسلمين كمان كم دساتفو قليتوني ريزي أنا كبرالك هو كنتاي مسلكا مسوعتنا بكريستياني زقرب نيرنبر مسوعتنا بتوما مسلمنا الشعبو يقرب عين ورانو ما نزي أخبرها اللي مالتي نياتو نتكونتات نمقيارسي تثبيت نقبرلو قال سوا نتوما بكريستنا ذا أمنو تراي زي كونس
ንኢሳያስ ዘገልግሉ ዘለው ኣብ ምስልምና ዝኣምኑ እውን መፀዋዕቲ ክቀርበሎም ኣለዎ ዝብል እምነት ስለ ዘለኒ የቀኒየለይ ثانك يو ابو إلدا. طيب السؤال بتاع السيد دبسائي، اول حاجه يشكر اداره الغرفه والضيف يعني لما قدمه يعني، ومباشره يخش في السؤال الاول يقول انه انت في السرديه بتاعتك يا في البحث بتاعتك قلت انه رغم انه في اريتريا موجود الظلم على كل الاريتريين، لكن على المسلمين بشكل خاص يعني يعيشون ويتهددون بموضوع البقاء مع بقاء في البلد. هل انت تفتكر انه بالظلم الذي وقع على الاريتريين المسلم اكثر مهددا من المسيحي عن البقاء ما بقى؟ هذا هو السؤال تقريبا. وسؤال رقم 2، انت النداء بتاعتك كان يتركز على المسيحيين الذين يعملون بالنظام يا بإمرة النظام. هل تفتكر انه من ابناء المسلمين برضو يخدمون النظام ويرتكبون جرائم زي ما يرتكبون المسيحيين الذين يعملون بإمرة النظام؟ ده هو السؤال، لأنه قال على كل حد هي السؤال يعني. شكرا. كملت أنا. دكتور إدريس قال لي الدار اللمس. أوكي ما مشكلة. معني دكتور إدريس؟ هو تقريبا هو ميت قاعد. لا أوكي. لا هو المايك مفتوحة. دكتور إدريس مش أفتكر عنده مشكلة في التغطية الإنترنت. لا ما كان حيبين في ايش اسمه في الفيديو. دكتور وشي. الو ايوه الو سامع الان؟ لحظة، هو المشكلة ما قاعد يسمعنا، بس هذه مشكلته. دكتور إدريس ايوه نسمعك اذا تسمعنا. ما قاعد يسمع هو ما قاعد يسمع. الشبكة ضعيفة عنده يا اخواننا معلش. لا مش شبكة يا ابو ناصر، الفيديو شغال وكل شيء تمام، بس عنده المايك السماعة. دكتور إدريس. الو نسمعك احنا يا ابو ناصر. اي نعم. ما يسمعنا استاذنا امينو. أستاذ إدريس عندك مشكلة في السماعة إذا تسمعني. استاذنا أمينو افتح لي. احنا نسمعك بس ما تسمعنا أنت. ممكن هو يطلع ويخش تاني؟ أيوة بس كيف نبلغه يعني؟ أبو ناصر تقدر تكلمه وتتصل بو شيء؟ أنا صار متصل عليه دقيقة بس ما رد عليه. استاذنا أبو ناصر يقول له يا دكتور احنا سامعينك. يقول لأمينو يطلق سراحي. اوكي لا انا ما مسكين. إذا يخرج ويدخل من جديد. كلمه أبو ناصر. هو خرج الآن طريقا. طلع مش؟ طلع حيرجع. مسوز عطنا له مسيلو من صلاح على أحمد. أستاذ صلاح على أحمد. حبيبنا كيفك؟ مساء الخير يا أخي. أهلا وسهلا حبيبنا، ازيك؟ كيفك؟ الله يخليك، كيف الصحة؟ اليوم نورت بالجلبية والطاقية ما شاء الله، يوم جمعة. مجمعين فعلا ما شاء الله ما شاء الله. ايوه السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة. دكتور سامعين الآن؟ أنا مسموع. مسموعك كويس. أيوة
تفضل. طيب انا سمعت سؤال استاذنا عند برهان بتجرينيا، ولكن استاذنا دبساي. طيب نترجم مره ثانيه. لا بالتقرينيا اذا انا فاهم السؤال. خلاص بدل ما تفهم انت ترجم، ان احنا اصلا للبيت للغرفه ترجمناه بالعربي، انت امشي واصل في الاجابات. ايوه، انا بالنسبه هو يقول لي انت تحدثت عن الاخوان، ركزت على المسيحيين وعلى كذا. طبعا هذا المسؤوليه بحسب موقع الفرد. اذا كان واحد في شركه مدير، لا يمكن انا احاسب الغفير والمدير موجود يعني. هذا مشروع، لذلك سميناه استاذ جلال احييه في هذه الامسيه، سماه مشروع الرده. هذا مشروع مهندس المشروع. نحن نحاسب الشركه ومن يمثلها. في علم الاجتماع السياسي دائما يقول المسؤوليات لا توزع بالتساوي يعني، بل وفقا لتموضعها في هرم السلطه. إذا كانت السلطة الحاكمة وهيكل الدولة وأجهزة القرار والسيطرة من يهيمن عليها، أنا عايزني ألوم مثلا الأمين محمد سعيد الله يرحمه، هذا كان رجل مسكين ما كان عنده حاجة يعني، ولا رمضان محمد نور ما كان عندهم لا قرار حتى على مستوى قرية في إريتريا. لذلك السيطرة من الذي يهيمن على هذه الدولة؟ نخبة مسيحية تاريخيا، هذا معروف يعني. ولذلك نحن نتساهل يعني. لو كان اليوم عندنا نحن قرار سياسي ونعرف أن إريتريا وين ماشية وعندنا مساهمة في سياستها الداخلية والخارجية، فإن مساءلة هذه النخب تكون جمعية. وكان سؤالي حيكون هكذا. أنا هذا بحث علمي أكاديمي ليس فيه جوانب عاطفية يعني. الذي يمارس الدور الفاعل يعني على كلهم دور، ليسوا متفرجين. ولذلك التمييز هنا بنيوي وليس فقط سلوكي. المظالم في الحارة الإريترية ليست أولا انتهاكات، هذه النزم محكمة، ليست مسائل فردية نقيدها في مسائل في ملف الإجرام الفردي أو في كذا، لا، هذه أمور مقننة. قانون 85/1994 الشعب الإريتري ما ناقشه ولا قال فيه رأيه. هذه نخبة معينة، نخبة. أنا عندما نتكلم عن النخب وليس عن المجتمع، إخواننا أشقائنا المسيحيين وكلهم في إريتريا. إحنا بنتكلم عن هذه النخب. ولذلك كلمة نخب كم مرة وردت في كلامي وفي بحثي. نزم يعني محكمة من الإقصاء والحرمان، صممت ونفذت على أسس دينية هوياتية بشكل أجزاء كبيرة منها مقنن. ليش؟ لأن هذا المشروع خلفياته كلها، هذا مشروع الردة غالبا خلفيات مسيحية، يستندون إلى شبكة نخب طائفية تمكنت من أدوات الدولة. نحن ما عندنا حاجة في الدولة. ليس كل. هل هذا من المعقول أنا في شركة أقارن ما بين رئيس الشركة الذي يملك فيها القرار ويوزع كل حاجة مع مسكين واحد غفير يأخذ له في اليوم جنيه ولا جنيه، أو يشتغل جاسوس على المجموعة الشغالين تحت؟ كيف هذا الكلام يعني؟ هذا غريب جدا يعني. على كل حال لا يمكن أن التمييز اليوم، ما ممكن واحد عاقل حتى المنظمات، أنا قرأت عشرات التقارير، التمييز الحاسم في كثير يعني من نخب مسيحية وهكذا كاتبين يعني في مجالات التعليم وكل هذا بقرارات سياسية. الشعب كان مثلا اللغة العربية الشعب كله كان واقف ضدها، ولكن هذا قرار سياسي. مشروع القوميات فرض بقرار سياسي على الشعب الإريتري، الثقافة والهيمنة، الرموز، كل حاجة، ومنع هذه المدارس ومنع هكذا. صحيح أخواننا في بعض النخب المسلمة وأنا ذكرتهم ومتورطين وهذه الأشياء وكذا، ولكن هناك شرعية قائمة في هذه الأمور تهمش هذه اللغة العربية وتفعل كل هذه الأمور، لأن هي المستفيدة من إزاحة منافس تاريخي أو من تراه منافس تاريخي. يعني هذا أمر واضح جدا يعني. ولذلك يجب أن نعرف أخي دبساي، التركيز على النخب المسيحية لا يهدف أبدا، أنا لست مجنونا ولا غبيا أهدف إلى شيطنة المكون المسيحي برمته أبدا، بل هو الدعوة للمراجعة ولتحمل المسؤولية الأخلاقية والسياسية من قبل من صمت أو استفاد أو شارك في صناعة التمييز، أو من يستطيع إحداث فارق ولم يفعل.
هذه هي النقطة التي يجب أن نركز عليها. ليس الهدف من هذا الخطاب تحميل مكون بعينه أو مكون ديني بعينه وزر الدولة، بل مساعدة النخب التي ساقت هذا النظام على نحو إقصائي ورفضت الاعتراف بالحقوق المتساوية، وجعلت الهيمنة الطائفية هندسة مستدامة في جسد الدولة وفي السياقات التي تتحول فيها الهوية الدينية إلى شرط السلطة. لا بد من تسمية من هيمن. كيف ولذلك أنا كنت عاجز كيف أطالب بأي شكل أطالب كيف أتكلم عن مزال؟ هل أتكلم عنها كقومية كقبيلة؟ لأن كانت مش مشكلة. لكن هذه النقطة بالتحديد ليس فيها مشكلة واضحة وضوح الشمس. نحن نتكلم دائما عن النخب، والنخب هي التي تقود المجتمعات يعني. شكرا. اوكي حجيتي مجمرياتي ملس هو هاب كله قطر هذا انت يدل له دكتور مجمرياتي أولا مأتون بتخبها الزلوه نجر بتسمو برالو بايديو كاله ازي مطنعتاوي صحف سلا زخونه اكاديماوي صحف سلا زخونه بتخكل كبحال مر بسمعيت وي بشفنفن كخون سلا زي بلو تخون زلو ينايلنا ابزنتاي مالتي خا خندو زغبانا نحنا نتوم مهوران وي سلطان حيزوم زلو دق كريستيان امبر نسي كريستيان زبحال بملو ايكوننتي قداي انا صلو لايكون كنسو الى بجمله نسبات كم زدبل السوس لذخونه بهم خطردو يغبا كالا اي حق خنزارب ندحر خوينا اب حدا تكالسي نتي وارديا نتي حلاوي اتخصلو يلن وانا ندحلوه اتعزاز بلا على دلو منيو اتززز زلو خمنيو مردا صبوي اما غزم زبلنايم تم اسلام يلونا يبلنان دك اسلام كوينوم قدايم كرلو غبنኛ هاتيم زبلنايم አለው بحفشو انت رينا ياغن እቲ ሲስተም ናይ ኣብ ስልጣን ዘሎ ሲስተም ናይ ክርስቲያኒ تعاملنا ክርስቲያኒ 85 ካም ቢቲ 95 ካም ቢቲ እንድሕርቲ ስራሕ ዘሎቶም ክርስቲያን ኮይኖም ፊዶም ዘለው ንعوم ኢና ክንብል ዘለና ነበር ነቶም ከም ዋርዲያታት ዘለው ሰባት ክንዛረብ ኣይንኽእልን አላሚን መሐመድ ሰይድ ባል ስልጣኒ ነይሩ እንፈልጥ ኢና ግን ትክክለኛ ናይ ስልጣን ቦታ ነይርዎ ዶ رمضان محمد نور ባል ስልጣን ነይሩ እንፈልጥ ኢና ግን ኣብቲ ፖለቲካዊ ውሳኔ ግደት ጻወት ነይሩ ዶ እዚ ሁሉና ንርድኦ ስለ ዝኾነ ንሕና ነቶም ዝገበሩ ነቶም ዝገበሩ ናምበር ብጅምላ ነቶም ክርስቲያን ኣይኮነን ተዘረባ ውጽዓት ክርስቲያን ከም ዘለዉ እንፈልጥ ኢና ግን ነቶም ዝውጽዑ ዘለዉ መሳርሑ ዝኾኑ ዳምበር ንኻለ ኣይኮነን እሞ بهم كتردو يحيش يزبلتي تحسطو تصمع كوميس درباغ نوي اخلن اوكي هنكتصل بقى استاذ عقباي فصها شكرا امينو انا لي يغني دكتور ادريس نذهب كنا انا يوم في مجلسي مبرهي ولا تمصنعتاوي سراح زكايتكم أنا انتهي كبر كدلي أنا بصراحة بحكي كوشتي مع انتهي زبل عني زرواتات خاخت زارب زنيكا أنا شميع عواي كوينسني شميع عواي كوينس it doesn't mean I'm Christian أنا إسخاء إدريسي خامانتي ناي مسلم هامارت تختلاء مولو بمولو كمان كبر كايخدن هنا خاقن أنا قن أب تاريخي أنا تقدر لين يتقدر حنتي ترانير لعلي 4 عامات يرله أبو صاحب تقميته أبوش تقدر حنتي أبوش دي حزب إسرا وطعنا يا إسلام وطعنا يا كريستيان زبل فلالي نمجمر يجزين زن عخا سمعك نمجمر يا نحنا سبينا إرتراويان نحنا توصعنا لنا بتسرعت مولو حزب إسرا بزيادة كونه خيري ولا تسلام تولد الله سازم صنعتها وصحف تولد الله ግን ሙሉ ህዝብ ኤርትራ ዝቃለው ሰሉ ዘሎ ቃልሲ ስኒ ናይ እስላምን ናይ ክርስቲያንን ይርካፈላዲኻ እሞ ከም ሓደ ምሁር ኣነ ናይ ብሓቂ ክሰምዓካ ከለኹ
بتعمل حميمني بتعمل حميمني عقباي ابريتو حتى ابريتو اتي خان حجي من جابر حتى كمتي دقيقة تتبنكو كلتا دقيقة بلان بخلتا دقيقة تطول غيري كيت فوتوت غيرها تريتويسي كيت فوتوت غيرها نيفر حتى حتى حطوز نيفر وديهم هالو نيركو وديهم هالو نيركو وتعالى لخن الخمبري تفضل تحطها غربة حجة حتويسي انتاي تمنير كادريس دكتور سوري دكتور إدريسي نحنا ندابل كاخت قلت كانوا اسخام من وكالينا اسلام ديركو بمجمريا اسخاس كابزوم ابزلنا بشم كريستيان زلنا ديو ولا زون كلهم ابزلنا اسلام بشم اسلام زلنا سني بخمي اخا وكالاي ناي مسلم كويناس نحنا ندابل كتزارب نيركا اسكي زياد راح دحن سلازو خلفني امينو سني تي حساباتي زرغرق ابيو يغني الله ثانك يو يغني لنا عقبة تحطوا تراي ترجم ابو راي اوكي السؤال يقول تقدم بها استاذ أوباي تحطوا تراي هل كان مش امينه هو انت اليوم كنت في كلامك كنت تقول نحن يعني كنت ممثل نفسك الجانب بتاعت مسلمين. من هو الذي مثلك المسلمين عشان تتكلم باسمهم يعني؟ هذا هو السؤال والتفاصيل انتم سامعينه يعني. امين انا قلنا تي تسمعني سمعت زغزا ምናልባት ትግርኛ ደይሰምዕ ትልዩ ክሰምዕ ምደሎ ኾነ ተዝርኩም باي انا يفعلالي لكم مسخا كوين جن حجي ناي حطو عدل الناس لزلنا ريتوتات ابزبحالو لغيزي نسخاهم سبكاون صبو عدل كله كاي ريتوخات فسس نتحطو جن غيزي نبلع علينا إن كمان كابتلتنا بحادي سلزوردنايو بغتانا بحطو تأتيئتا دليا دلات. تفضل دكتور إدريس. طبعا مسموع أنا صح؟ مسموع تفضل. لو تفتح الفيديو لو سمحت يعني. لا ده كهرباء مرات الكهرباء قاعد ما في مشكلة إذا عندك إشكال ما. طيب أنا أستاذنا دبسايا عقباي أستاذنا عقباي هذا سؤال عنده الحق وإذا هو اتوجع منه وأنا أتكلم به كنت موجوع وكنت أتأوه لما وصلنا إليه. ليس هو فقط من كان يتوجع حتى نحن أيضا أنا كنت أتوجع عندما كنت أسرده كحقائق وهذا فعلا سؤال عميق ومؤلم في آن وأنا أريد أن أحاول أن أجيب على هذا السؤال يعني بالهدوء يعني إجابة تحمل المنطق بعيدا عن الانفعال يعني وهكذا يعني. أنا قلنا هل توجد مظالم بحق المسيحيين في إريتريا؟ نعم وشرحت ذلك دون شك. أنت ممكن ما حضرت أستاذنا عقباي كلها ممكن المعاد لكن أنا ذكرت كل من يرفض النظام أو يرفض الخضوع لمنطقه القهري مسيحيا كان أو مسلما قد يذوق من القمع والتهميش والتنكيل. ولكن المظالم هل هي بنفس الدرجة؟ والمظالم الدنيوية التي تحدثت عنها الفارق الجوهري يا أخي عقباي يعني بكل هدوء هناك فرق بين الظلم السياسي والظلم البنيوي. مقارنة أنت لو عملت مقارنة طبيعية بسيطة جدا ونظرت إلى دوافع هذه المظالم هتتضح لك عن مظالم المسيحيين لأن مظالم إخواننا المسيحيين هذه مظالم سياسية نعرف ذلك هذا لكن مظالم المسلمين مظالم بنيوية. هلا عوينات لي هلا واصل دكتور واصل معلش. ايوه نعم استاذنا عقباي بكل هدوء يعني لما نناقش الامر بالمنطق وبالعقل انت قاعد ترى بنفسك يعني المظالم ظلم من ظلم يختلف
نحن نعترف بظلم الواقع، وأنا ذكرت هذا في المحاضرة في كلامي، يعني أن مظالم أخواننا المسيحيين هذا ظلم سياسي، هذا ولكن الظلم عند المسيحيين هذا الظلم بنيوي يتعلق بسؤال الوجود، ظلم هوياتي ناتج عن الهوية الدينية بالأساس. أنا أتكلم عن النخب. أما ظلم أخواننا المسيحيين هذا الظلم سياسي أمني غالبا ناتج عن موقف أو عن سلوك أو عن معارضة إلى آخره. يعني لو نظرنا كذلك إلى الدافع، إيش الدافع؟ لماذا تمنع مؤسساتهم، تغيب لغتهم، تستهدف ثقافتهم، وتعتقل معلمينهم وتغتصب أراضيهم؟ هل هذا قاعد يجري ضد المسيحيين؟ لا، الدافع لظلم الطرف المسلم في إريتريا ظلموا لأنهم مسلمون. ليش؟ كيف عرفنا ذلك؟ من خلال الأعمال التي استهدفت مؤسساتهم التعليمية، تغيب لغتهم، واستهدفوا ثقافتهم، وكل المثقفين بتاعتهم دخلوهم السجن واغتصب أراضيهم إلى آخره. أنت زي ما عارف، وما عندنا نحن واحد في الحكومة في موقع مسؤول. لكن أخواننا المسيحيين الدافع لأنهم عارضوا النظام أو خرجوا عن الخط. أي إنسان عاقل يفهم هذا بكل بساطة يعني. ولكن في النهاية طيب، اثنين، ننظر للعمق التاريخي. متى بدأ مثلا المظالم على أخواننا المسيحيين؟ المسلمين بدأوا ما قبل حتى التحرير إلى الآن، والاستهداف مستمر. ولكن المسيحيين غالبا كان بعد الاستقلال، وبعد الاستقلال كمان بفترة طويلة. وكل هذه الأمور مرتبطة بسياسات أمنية أخي عقبال. هذه الدراسة طويلة أنا عملت في هذا، وأنا كنت أتأوه وكنت أتألم كما كنت تتألم، ولكن الألم يختلف عن ألم. بعدين نعمل مقارنة. مناطق المسلمين أقل حظا في التنمية والخدمات، وهذا كل واحد يزور إريتريا يعرف ذلك. لا توجد إلا بعد مناطق المسيحيين صحيح متضررة، لكن توجد هناك مراكز نفوذ كبرى في هذه المنطقة. الآن الاعتراف الرسمي بمظالم المسلمين لا تطرح في داخل إريتريا، بينما تطرح مظالم المسلمين بوصف انتهاكات سياسية أو حقوقية، يعني هذا كذا. طيب لماذا هذا الوجع؟ أنا لا أريد أن أتهم، ولكن البعض يخشى أن ينظر إليه وكأنه متهم، وأنا لا أتهمك بالعكس. والله أنا أحيانا أنت تتوجع لأنك قد تفهم من كلامي نفسيا، أنا أعرف ذلك. ولو كنت أنا مسيحيا وأنت مسلما تتكلم ربما يكون موقفي مثل موقفك، عندما أفهم أنني أقصد المجتمع المسيحي وأخواننا المسيحيين جميعا. لا، أنا لا يمكن أن أنظر إليك وكأنك أنت متهم لأنك مسيحي. هذا كلام ليس له حق، له واقع كذا. أنا أعرف أن الوجدان المشترك، وخاصة أبهاتنا وأخواننا اللي شاركوا في جبهة التحرير الإريترية، صعب عليهم أن يتقبلوا أن الظلم يمارس باسمهم، وأنا معك في هذا. صعب عليك أن تتقبل هذا، ولذلك ترفض الكلام الذي أنا قلته، وإذا قبلت بعد جزئياته ولكن على مدد. لكن الاعتراف يا أخي عقباي لا يعني الإدانة الجماعية أبدا، بل يعني الاعتراف بالحقيقة كما هي، لا كما نتمنى أن تكون. أنا لا أقول إن المسلمين وحدهم مظلومين، وما قلت ذلك لو تتبعت كل ما قلته، بل قلت إن طبيعة مظالمهم مختلفة نوعية، ناتجة من كونهم مسلمين لا من مواقفهم السياسية. هذه نقطة مهمة جدا. المظلوم لا يطلب شفقة بل يطلب عدالة، وهذا أنا ما قلت. فلذلك أخي الكريم، إذا كنا نريد اليوم وطن للجميع، فلا بد أن نعترف أن البعض يهمش بسبب هويته، بينما يهمش البعض الآخر لأسباب سياسية أو فردية. وهذا الاعتراف ليس اتهاما بل مدخلا للمصالحة الوطنية. هذا ما أعتقده أنا، وهذا ما توصلت إليه في هذا البحث فعلا. طيب سؤالك الثاني، من جعلك وكيلا للمسلمين؟ أنا لست وكيلا عن أحد، أنا لست وكيلا عن أحد ولا أدعي ذلك ولم أدعي، لكنني أتكلم لأنني أنتمي أخي
ومن جعلك أنت وكيلا للمسيحيين حتى تدافع عنهم؟ لأن قلنا أن الصمت جريمة حينما يكون الظلم مستمرا. أتكلم لا لأنني نسبت، بل لأن الضمير يوجب علي ذلك، والواقع يلزمني بذلك، والمواطنة الحق تقتضي أن نقول للظالم ظالم وللمظلمة مظلمة، وحتى وإن كانت تمسنا شخصيا. إن المظالم أخي عقباي التي تقع على المسلمين في إريتريا ليست رأيا شخصيا، بل هي واقع موثق ومعاش يراه كل من نظر بعين الإنصاف، ولا يحتاج الحديث عن الظلم إلى توكيل. أخي عقباي كيف هذا الكلام يا جماعة؟ بل إلى وعي بالحقوق. أنا مواطن وغيرة على الوطن ورغبة صادقة في العدل والمساواة والوحدة الوطنية. فإن كنت ترى ما قلته باطلا فهات برهانك، وإن كنت تراه حقا فلماذا يزعجك يا أخي الكريم؟ لست وكيلا أنا، ولسنا كلنا وكلاء، ولكننا أبناء وطن. هذا الوطن نرفض الظلم حيثما وجد، سواء كان والله لو كان على المسيحيين سجد هذا الموقف، ونؤمن أن من ينكر الظلم اليوم قد يصمت عنه حين يقع عليه غدا. ودحانك اوكي حجيتي زربا نويح سلازخونت موق نبليناتي قال حجي مجمريا انتايلو دكتور دريس اتي نعها دساغيكا انا ويا انا تردي له انا دي مترقم يدل عقبين عقيل عقبايس خاطر حيكون كان ذا اللي خذ جزاكا هو دحان كم تلمود نخيد حقباي تقام يقولون حجي كم تنع هذا الساغيكا انا والنساغي انت هنا جن مطنعتي كتقرب تخين كاس عبايتا زولو حكي كتبلك قد النسر زلكاي ازخا ابتبايتا زولو انا اب إرترا اسلام تراي تعميصو ما يبلكون بتعمص اب العلي ملوء بإرترا يوريدو جن بفلي زبل جن اب مونغوتوم اسلام زوردن اب مونغوتوم كريستيان حدا يكونن ابنتهم كريستيان ፖለቲካው መሰላቶም እዮም ሲኢኖም ተጋሂሶም እቶም እስላም ግን ፖለቲካው መሰላቶም ናይ ህላዊኦም ወይካ መሰረታዊ ጉዳያት ምስ ህላዊኦም ዝተኣሳሰሩን አጋጢሙ ገሊጥኒ አይና ኩሉና ርኢና አይና ስለዚ መጥናዕቲ ፍላይ ኣብ አካደሚ ዝተመርኮሰ መጥናዕቲ ክትቀርብ ከለኻ ነገራትኩም ዘለዎን ተቀረብካዮም እዮም እምበር ካልእ እንተ ተሓስካዮም ቁኑዕ ስለ ዘይከውን እዩ ስለዚ እዚኣታ እታ ቀንዲ ክንርያ ዝግባአና ምክንያቱ እቶም እስላም ናይ ኤርትራ ውን ሕጂ ኤርትራ ነፃ ምስኮነ ጥራይ ኣይኮነን ካብ ቅድሚት ሒዙ ዝነበረ ዓመፃት ውን ምዃኑ ኩልና ንፈልጥ ኢና ብሓፈሹ ከዓ ናይቶም እስላም ኤርትራ ኩሉም ተቆሶም ሲና ኢና ኣብ ሃይማኖቶም ኣብ መማሃራኖም ኣብ መሬቶም እሞ ብዝተዋሃደ ብመጽናዕቲ ዝተገብረ እዩ ኣብቶም ክርስቲያን ውን ዓመፅ ኣይተገብረን ኣይበልኩን ግን ካብኡ ዝተፈልየ ስለዚ ናይ ምውድዳር ናይቲ ተገብረ ምፍጻም እምበር ኣይተገብረን ምባል ኣይኮነን እሞ ንሕና እቲ ሓቂ ክዝረብ እንከሎ ተዛርበና ይብሉን ማለሲ ብፍሉይነት ክስማዓና ይብሉን እስኻ ክርስቲያን ኮይንካ ብዛዕባ እስላም ከምዚ ሕጂ ኣነ ዝዛረቦ ዘለኹም ተዛረብ ምናልባት ኣነ ከምኡ ተሰማዕን ተኾነ እንታይ ደኣ እቲ ሓቂ ከምዚ እዩ እሞ ናይቲ ተረኺቡ ዘሎ ሽግር መፍትሒ ክንረክብ ተኾይና እቲ ሓቂ ክንተገለጥናዮ እዩ ካልእ ርዳእኒ እዩ ዝዘረባዚ ከቢድ ምዃኑ ብፍላይ ነቶም ኣብቲ ሓየ ዝጋዘሉ ዝነበሩ ሰባት ክቕበሎም ከቢድ እዩ ክቕበልዎ ከቢድ እዩ ንዓይ ውን ከብደኒ እዩ ግን ከዓ እቲ ዝበሃል እቲ ሓቂ ክንብሎ ስለ ዘለና እዩ እቲ ዘረባ ነዊሕ ብዙሕ ኣብነታት እዩ መፅኢኹም ዝሰማዕኩሞ ግን እቲ ጀውሃር ወይቲ ትሕዝቶ ናይቲ መልሲ ካብዚ ዝብገስ እሞ ንሕና ነቲ ዘሎ ነገር ብግቡእ እንተበልናዮ ብፍሉይነት ብውልቄ ንሓደ ታርጌት ዝገበረ ኣይኮነን ወይ ነቲኦም ኣብ ልዕሊኦም ገበን ዘይብሎም ሰባት ገበነኛሃት ንምግባር ውን ኣይኮነን እንታይ ደኣ ነቶም ገበን ዝገበሩ እሞ ብኸምኡ ኣይንረዳእዮ ወይ ዝብል thank you أبو إلداتا كرسي حتى مزا ترجمة بليز من وكيلك إلون دي حاتي دو نعم دبت هو سوري هو سردنا وحكوا يا مات في أمله هو بزعباتها من وكيلك نسبل انت خويني قل أنا زوكلني وغني لن وكيل ونا يكون
جن كم حدا مهور تمرتاوي صحف سلا زغربكو أتي أبايتا زول حق يجلسه من وكيل كان زول أنا وكيل يكون جن أكل نايز حبر سبن أكل نايز هاجر سلا زغون كفا بزعباتي أبز حبر سبز زجات مزولو نجرهون أبز هاجر زجات مزولو نجر كأخبل كبهرياوي كما خا أبن السخاسي ندحري كريستيان وون توزيعهم يوم منتهى إسلام تراي تقول تلي خاون وثم كريستيان وونكو أيوة كل خان جنكا أكلنا يتحبر سب سلا زخان كها كسمع عكاس لزخيل ويوم جبوكا حتقبر سلا زلكا يو أنا جبوي هجراو جبوي سلا زخانة نتنجر كبلن كاب تحبر سب كأسول سلا زولد إن زي كوينو أنا وكيل زجبرني بالليني أنا كم هذا مهوراوي مصنعتي أغريبة أبايتها زقات مدل حكتات يجلسي. Thank you أبو إلدا. أوكي أستاذ إسماعيل نبحثهم لقيت بغتها يا جماعة. سلام شكرا يا دكتور إدريس. بحث أساسي ومهم جدا، يعني مهم جدا، ويعني يكون ركيزة لما ذكرته. يعني أنا أبني السؤال على ما أنت سردته. يعني المطلوب هو يعني سردية مشتركة، يعني وهذا البحث هذا يستفز الدخبة الطرف الثاني. يعني عشان كده أنا بسأل يعني هذه الدراسة يعني تستحق أن تكون ركيزة لمنبر مشترك، يعني ينشأ منه يعني سردية مشتركة. يعني لأنه الإنقاذ هو في سردية مشتركة، يعني غيره ما ممكن الواحد يتصور، يعني يتصور حل لهذه الأزمة. عشان كده يعني هل في عندك مشروع أو كمان يعني كده فكرة يعني تحويله هذه الدراسة، هذا البحث كاستفزاز للنخبة من الطرف الثاني، وممكن يكون منبر يعني يخرج منه يعني سردية مشتركة. يعني ألدا مثلا كعرف أحطه أنا عليك ترجمة. Thank you. زبل زلخو زي ما سمعت زي أنا بحكي أدلاي زخونني خبتي خبر زلو ما سمعتي. يعني الصهاني نكي خالا يشين أخوانا لبات يعني أي تجرينيا كالتشر زلو ويكا بتجرينيا زاربو لهيقان يوم يعني بده يعني نزي بده زي يخلتي وحنساب انت خوينو أنا إذا حتى زلخوني دكتور يعني أنت حساب لك يعني زي سي حدا سنتر خوينو ويكا حدا مبقسو خوينو أتي نصها already الكايز اللخا يعني معلون يدون إيرو يعني ناي حبار ترخا يقول لنا زلو زي كان حبار ترخا هذا مدحين يلي نادي زخيل زلو خم كحدات ويكا أبوستسي كم أبوستسي تدريس زلو أقراوي دعنات أبوستسي كحدات مالت يعني الردة يعني كترجمون كلها أبوستسي بيخون بإنجليزية مالت يعني سلذي حدا مفتحين تقول ويكاني ذي هاجر ذي خدحين انتهينو أذن حبار ترخا نخلو زحون ترخا فنحردا هاللي ينادي زلو ترخا ويكا حبو زخون ترخا بهجدف زوك الحجي مش نهي بهزبي ويكا بخرسيانو هزبي زي كونسيب نادي يعني هجدف زوكلو مهاني هجدفون كابتن كريستيانو يحلوه يعني يعني قال انا زي عكف نقدر انت اللي يقلعوا يعني هارمو يعني العربية والكوان يا معليش يعني سلازي زي حتى تيسي يعني زي ما سمعت زي هذا عدام خوينوس كله يعني اتليست سيتي ليبريت الزخونه اللي هي بحنساب كوين قفيلو هذا ناي حبار كولكتيف زخونه رانا ناراتيف يعني كولكتيف ناراتيف هاجراو ناراتيف خقوملو زخيل يعني حسابات جلي اللوكادو بالكاني اللي حكيته ودي له ثانك يو شكرا استاذ اسماعيل. اوكي دكتور ادريس افتح المايك. افتح المايك دكتور ادريس. ما قاعد يسمعك. عنده مشكلة في مايك دكتور ادريس.
حجيكو توتالي عاد سواي دلو ان ميوتي دل انا مقفل عليه زاربك يهلو تراي. يا دكتور إدريس إذا أنت تتحدث المايك مسكر. أيوة معلش يا ألو. أيوة مسموع سامعينك. أنا كنت أسمعه جيدا أخي إسماعيل. يعني عندي مشكلة في الكهرباء يا جماعة، لا أعذروني شوية. طيب أولا أنا أثمن أثمن مداخلة أخي الكريم إسماعيل. يعني حقيقة هذه المداخلة أنا بطريقة أو بأخرى ممكن ما أشرت إليها بوضوح، ولكن أكدت هذه المداخلة أو عكست رغبة صادقة في معالجة القضايا العميقة بروح تشاركية ومسؤولة. يعني والله جميل جدا أخي إسماعيل. أنا لا أعرف كيف فاتت علي هذه النقطة، ولكن لم أضمنها في البحث، ولكن والله مداخلة عميقة جدا أخي إسماعيل، أشكرك عليها. لأن يا جماعة مناقشة مثل هذه الأفكار والحوار عليها، وأنا أقترح على منبر حوار الوعي المشترك أن يتبنى مناقشة هذه الأفكار بكل وضوح. هذا هو الذي سينقذنا ويخرجنا من هذا المأزق. جوهر الشراكة الوطنية والعدالة المجتمعية لابد من مناقشتها بكل وضوح. لا ينبغي هذه الأفكار أن تبقى حبيسة النخب أو الجدل الضيق، بل يجب أن تنفتح على نقاش جمعي صريح وواعي يشمل كل المجتمع الإريتري، شركاؤنا في الوطن بمختلف انتماءاتنا، نحن مسلمين على مسيحيين. يجب أن نناقش مشاكلنا بهذا الطريقة وبهذا الطرح. يا جماعة المظالم عندما حين تطرح لا تطرح بغرض اللوم أخي عقباي أو الاستفاف، لا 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 لا، بل من أجل بناء تصور مشترك للعدالة يا جماعة التي نريد. كيف إذا سكتنا طيب ماذا حتكون النتيجة؟ نحن بحاجة إلى بناء تصور مشترك للعدالة التي نريد، للوطن الذي نستحق والذي ناضلت من أجله أخي عقباي. يجب أن ننصت لبعض، يجب أن نفهم آلام البعض، يجب أن نعترف بالبعض، ثم بعد ذلك نقوم بعمل جمعي من أجل التصحيح. ولذلك حتى لو كان هذا كلام خطأ يصحح. ومن هنا أنا أثمن عاليا مداخلة أخي إسماعيل. ندعو إلى حوار وطني مسؤول لا يقصي أحد، بل يدع الجميع على طاولة واحدة لنتحدث بهم بل لا عن جراحنا فقط، بل عن مستقبلنا المشترك، ولنعيد رسم ملامح التعايش الحقيقي القائم على المساواة والكرامة والاحترام المتبادل، وهو صلب المشروع الوطني الذي ضحى من أجله أجدادنا وضحينا من أجله ودفعنا فاتورة غالية جدا جدا. وضحنكم. شكرا. حجي انت عيدول دولو دكتور، إذا حاونا بنا تقادل إسماعيل علي ذا قربا أبتناتي مصنعتي أي أخوان لينك أبتحما أقداسي تنتبي مسي زرلو زي ترى ديكا بحنساب كين كاني حبار تاريخ مسرح أبني حبار قداياتها تبكير كام الزراب نسو يو تمسرطاو فتحنا سلامن تخبابير كان تغائل كان نايمن بارك خوزغ إلمو بزعبا زيا قداي انتاي إخايات نيرا تحتو أبقى مسرط موارك دكتور مجمريان إذا أمنا إسماعيل إذا غربا حتو صبيقو يمسجن مغنياتو أبت مصنعتناتو أي أتوت لينك أقداسي تنتبي عمو يغني الناس لذا العالكايا يبرمو إذي أقداسي مغانو خاي يسمرو لنسو كجبر كم زرلوو خمز قبع انتو غنقنا أبت مصنعتو خمزي قبرا يرقا قسم عدتي سلازي كم مخلوون حجي إذي قزازي إذني حبارنا يوعى المشترك نازو قداي زي أتوكروز قبري كوما عينة تمهرتاو مدب كودبوني اللعبوي بالمو أقداسيو اتي مفتحي خوز زخيل إزي اتي تخبابير كا بحانسا كتنبرو اللي تخيل مو كنقوبرو صبوئيو سلي دلع الكياخة بقادة لا إسماعيل علي يغني لنا هيد
السوت راي زي كون سنينتي أب ترابيزا قفلنا إهن مهن كنبل كنزراربن بقان ذاتاتنا بزلنا تسقم مزراب راي زي كونسي متسائنا انتاك مسلالو بزعبا متسائنا ونرداد قالو بايتان فطر قدسي ويبل ثانك يو. الكهرباء جاءت يا استاذ امين. انا قاعد في الكاميرا ولا شو؟ ما ايوه حسب في الكاميرا موجود. الكاميرا شغاله دحين. وين انا في الكاميرا؟ الليكا بيك لنا الله ربي بيلا. ايوه الليكا بلد من سمينا. اوكي طيب نستمر كذا. استاذ صلاح علي احمد قال امينو قال دمصلو بزي متني قانص وحماق زغنا دمصي ابغى يكون استاذ اسماعيل تشيك برا كمبيوترك تصبغ يدله. تفضل الاستاذ صلاح. اوكي شكرا امينو. منور دكتور موسى. أنا تقريبا كل الحقائق بوضوح اللي ذكرها الدكتور كبحث. أعتقد مشكلتنا لو كان في محل الدكتور موسى المسقط الناس كان يمكن حتستوعب الأمر. أنا بهذه المناسبة يعني بكل صراحة أحيي السفير الراحل الشهيد المناضل الحنوم قبري مريم. الحنوم كان صوته عالي، كان بيقول، وهو كان الأول مدعي عام تقريبا ما بعد التحرير والاستقلال، قال إنه هناك فعلا ظلم متعمد ضد المسلمين، وخاصة قال يمكن في المنخفضات، وقال هذا التهجير القسري والتوطين هو غير قانوني، وقال لكن هذا شيء ممنهج. فبالتالي أنا أتذكر يعني كان الكلام هذا مقبول لأنه جاء من الحنوم. يعني الآن أنا سؤالي للأخ الدكتور موسى من جانب أكاديمي. الدكتور أشار إلى أن الظلم الذي مورس وما زال يمارس على المسلمين هو ظلم ممنهج. يا دكتور لما إحنا نذكر مسألة ممنهج هذا يعني أن نظام أفورقي يستخدم منهج طائفي. هل حقا فعلا يا دكتور تعتقد أفورقي نظام طائفي، أم إنه هو يستخدم المسيحية والدين كسلوك طائفي ووسيلة لتحقيق بقائه في السلطة؟ أيوة يستخدم الدين كوسيلة سلطوية. هل تعتقد إنه النظام ده نظام طائفي؟ إذا اعتقدت إنه هذا النظام نظام طائفي، كيف نفسر نفس أفورقي لما يسفك دماء نفس الطائفة في تيغراي مثلا، لما يسفك دماء ويخش في حروب مع نفس الطائفة ما بعد الحدود؟ فأنا عاوز يعني تركز في النقطة الوصفية للنظام أو توصيفك للنظام، إذا كان هو قلت يعني شيء ممنهج هو. ده ممكن نكتفي لأنه السؤال الثاني حأجل. سؤال واضح جدا وشكرا أستاذ صلاح علي أحمد. تفضل أبو إلدا. أبو صلاح ممكن تقوله بتقرينيا؟ نو كيف خلاص ما مشكلة. اوكي جو اون بيتر. نو سراي جاي ولا لسه؟ لا كمل أبو إلدا. اوكي تمام. حجي انت يدول دول الاستاذ صلاح الأحمد مجمريا يغني لنا يبل نقاشا نتقداي صبوق ترى دي ايو انت خوينه صبوق يدبل دلو زيادة على مشيت زي دكتور إدريس غيرو زلو أرستي أتو تماراماري ويدراسي أتو تصفاي ألم سبقت تصفاي إلوون دزخون زيادة متردانا يعني يرناوي متردون يرد حبرة السب
مخنياتو إزحجي كبحال سنحي بخالقات أسلام ذا يكون عند زبحال العلو كله متآمنة مخنياتو تبوك عمقوني يدبل عابنات بزا أقات عمي نسو امباسادر أدحانم قبر مريم كذكر دس فلنيبل مخنياتو سو امباسادر أدحانم قبر مريم أبزو قدايا زي نتحكتات نمبال تبعني يرد مصو منا لبعد دحرنا صنتنا إيرترا أخبار حقي ناي مجمري أخبار حقي نيري سبعي نتو قدايك أبو غربا كاتاتولو نيريو إذي أما تحت إيرترا زقبر دنبري سفراتاتو خون نبرتي بالسفة عليه مخنيات غير كان ناي مسقاب قوقي مخانو بزح قزية تزاري بليو أمو أب كم زد أما السلو قداي اتمسكرنا تذهب بفلاي كاب كالا هايمانوت ندوزو خون زيادة مثل دعنا مو بقبوء كام فلتنا يدبل تخوينو جن لو مشت ون يلويو دكتور موسيه دكتور دريس صبوق يلويو سياس نززي نسي كريستياناوي أكالا بتحتي يسرحوا نتا هايمانوت تتقيمو نسلطانو منوح يزتقومولو زلو يبليه امو نزي تقومولو سلو زلو السرعزي وغناوي وعليتاوي كنبلو نخيلدو كوميلكا تأمندو كومو انتو خوينو كما يكتقولصو تخيل معريو إذا سبزي اندحري كريستياناو خوينو ويكا وغناو اندحرو خوينو نزي كاب إيرترا وسيون نزيهم نسو زحلقلهم نبلو ويكا يتقومولهم نبلو دلنا كريستيان بالتكرينيا نعقوم دمسلو وغناتون دوب سغيرو أب تقراي مدفع هيواتات ناي سواتون وفيريو حجي نزي نقرز خمي كنوها هدو نخيل اسكخو من تحر خوينو كمي خاتو قرصتمو كابخا خسمع زيادة مدريخو زيادة أتكرو خادمة نتي سرعت بقبو مقلاز تباياتو ديو بحرياتو ديو تقوم أقابب بقبو كتقرصو تسفا قبر زي تحطنا تيبل ضبطك الكهرباء يا دكتورة. الكهرباء متابعة ملا بس المهم أنا مسموع ولا مش مسموع؟ تفضل. السؤال هذا من أستاذنا الفاضل صلاح الأحمد. سؤال حقيقة مهم وحساس والله الكهرباء هذه سبحان الله الليلة. طيب خليني طيب أنا عايز أجاوب على هذا السؤال بكل صراحة يعني. وزي ما قلت نحن ما تكلمنا في توصيف النظام، أنا وصفت النظام في هذا البحث بكل شفافية ووضوح يعني ما في كذا، مع أنه حساس وكذا يعني. أحيانا الإنسان يصب عليه واحد يعني السكين في بطنه والناس بدل يقولوا الراجل ده من بدل يشوف الجريمة نفسها الحاصلة يقول لك لا من اللي ضربه واحد عنده حذاء ولا واحد عامل له عمامة ولا واحد ينتمي للفلان الفلاني يعني في الأمور كذا يعني. على كل الوقائع والأحداث كلها موجودة، لكن حين نصف ما يجري أنا وصفت بأنه ظلم ممنهج كما وصف أستاذنا صلاح الأحمد. لما وصفته بظلم ممنهج كنت أعني أن الممارسات التمييزية ليست عشوائية ليست فردية، بل تتبع نمط متكرر ومدعوم من بنية السلطة وآلياتها، سواء كانت هذه الآليات رسمية غير رسمية. والسؤال الملح هنا هل هذا يعني أن النظام الإريتري طائفي بالمعنى الصريح ولا لا؟ الجواب الموضوعي يا أخي صلاح، أولا الطائفية ليست بالضرورة أن تكون خطابا معلنا، وأنا نعرف أن السياسة والفرق في سياسات كلها ما في حاجة معلنة، ولكن نحن بننظر إلى الممارسة الفعلية على الأرض. النظام الإريتري
لا يعلن نفسه وما أعلن في يوم من الأيام بأنه نظام طائفي، ولا يستخدم أبدا خطاب ديني مباشر. احنا تعودنا عليه انه يقدم نفسه كنظام وطني علماني، لكن الواقع نحن بننظر الى الواقع المعاش الذي نعيشه يكشف عن تمييز منتظم ضد مكون ديني بعينه. هذا ما في واحد يخطئها في مجالات التعليم اللي ذكرناها، وفي الثقافة والتمثيل السياسي، توزيع الأراضي، فرص التوظيف وغيرها يعني. لذلك مراكز النفوذ في الدولة، في الجيش وفي الأمن وفي السلطة وفي الإدارة، من الذي يهيمن عليها؟ أفراد ينتمون إلى خلفية دينية واحدة معروفة. هذا التمركز تعتقد صدفة كان يعني؟ هل في واحد كده ما عنده كده يعني عايز يقنعني بأن أنفي تحت فمي يعني؟ أم أن هذا فعلا هذا التمركز نتيجة لسياسات لاختيارات سياسية متعمدة عبر عقود؟ لذلك أخي صلاح الطائفية كمنهج قد تكون أحيانا معلنة وأحيانا غير معلنة، لكن نحن بننظر على الوقائع، ومن هذه الوقائع يمكن أن نصف هذا النظام بدون مواربة بأنه يستخدم الطائفية كأداة للضبط السياسي والاجتماعي. أنا لا أتحدث عن العقيدة الدينية، ممكن لا يستعملها كعقيدة دينية، ولكنه يستخدم هذه الطائفية كأداة للسيطرة. أي أن التمييز الطائفي تلقائيا في هذه الحالة يخدم المصالح السياسية للنظام، ليس بالضرورة أن يكون نابع من أيديولوجية دينية مثلا، لكن في النتيجة أخي صلاح يؤدي إلى إقصاء ديني وثقافي حقيقي، ولذلك القراءة الواقعية والمنطقية، ويخلق أيضا حالة من الاستقطاب المجتمعي الخطير. لكن النقطة المهمة التي يجب أن نركز عليها، مهما وصفنا هذا النظام أن طائفية النظام لا تعني مسؤولية كل المسيحيين، كما أن لو جاء واحد مسلم متشدد وأراد أن يفرض الطائفية لا يمكن أن نقول أن طائفيته تمثل كل المسلمين. لذلك يجب أن نؤكد على هذه النقطة فقط، ولكن النظام طائفي بحكم ممارسته الممارسة الواقعة على الأرض. فقط يجب علينا أن نؤكد أن التمييز الذي يمارسه النظام لا ينسب إلى كل المسيحيين في إريتريا، بل إلى نخبة سياسية وأمنية تستخدم طائفتها وسيلة للبقاء في السلطة ولو على حساب الشراكة الوطنية. هذه النقطة المهمة. إذا من هذه الناحية أخي صلاح، نعم النظام الإريتري يتبع في ممارساته نمطا ممنهجا من التمييز ضد المسلمين، ولذلك يمكن تسميته بالتمييز الطائفي البنيوي. لو قال هذا واحد لا ننكر عليه، لأن هذا وقع على الأرض حتى وإن لم يعلن نفسه أنه نظام طائفي بالاسم. وهذا ما يجعل من نقد هذه الممارسات ضرورة وطنية، اللي قلنا قاعد نتحاور نتكلم، وإلا تصبح بعدين تشمل، من أجل أن نستعيد معنى الدولة الجامعة التي لا تحكم باسم طائفة أو باسم عرق معين أو باسم، لابد إذا كنا نريد العدالة والمساواة. لذلك مهما وصفت هذا النظام أعطيته أي وصف مقابل ما هو على الأرض تصح عليه وتنطبق عليه، فقط أن هذا التوصيف لا يشمل نحن نتكلم عن النخب. شكرا. اوكي حجي ابتا ملسك خيد انت خيني بقطتا نت سرعتك ابت تغبركو متنعتي بليس ايه اندي انت هنا جنا تحت مسرت غيرنا هم اللي استخينه مجمريا هنردو زلنا اتي انا زبرو زلخو نتي محبرسب مسلم زي كنا محبرسبنا إيرترا نقول لي كنا نتوم اتسرعات مسارح زتقوم اللهم مقانو مجمريا ردو كخون الله
كالي قدنا يكونن حدا سرعات وحدا جوجل بقطعتا أنا كمزية أنا وجناوية وأنا خمزية تقبلي له خزارب انتاي داي تخزارب زخير اتي أبايتا زلو تقبالي سلازي إذا جوجل زي سرطان هيزلو جوجل أنت معلتي أنا كريستياني وين كريستياني تسرح وي نقلي تقبلي له أي فلتن بزسخ علامة أجراوه مسل علماناوي ون مقانو يخمسل زدلي لذي بقوج أنت معلتي تزاري وخنو لا ينخلينا بتكبر بايتا زرلو حكتات جن وجناو مقانو يرأي منياتو نبل نابنا قبل علواي بوتاتات وستنت بوتاتات سراويت زوزو خالق زقوبو سطات زمرفو سلطان زلو مسلم علودي كلنا نرئيه زلناي قال قبل علي ولا كنت عمص قبل علي كل حزب زقبرون تخونه يتم عمصات كنت اقسم دمسيناون رؤيات يوم نيرو السوس رزخونه حجي نتي ابايتا زلو حقتات بمرآين بمعزابن نسيت ززارب السوس رزخونه ازي سرعات زي زرقنيا مقانو ويكا وغناو مقانو عليتاو مقانو فلوتيو اتي كم نصر كوستاز زقبو اغن كلهم اتهم مسلم زيكونوا وي كريستيان زكونوا حواتنا كم امالت كم زيكونوا كردانا لو انت ايدا اتهم نمسارحي زتقوملهم زلو سلطان زلوهم لهقان وي كامهران نعم مخانس زرباغن بدو خونا لو وي دبل زربا نوي هيغن اسصما زمثلني great thank you استاذ ابو ايدا وشكرا دكتور ادريس اوكي انا كسب بلاينش ناي حطو عدل كنكصلينا كابو قصلنا جن اوريدي دبسايكم ونبرها اقدموا من حتيتم نيروم نغير من قد انا عدلنا رئيتهم حب كنجمرينا كب دبساي جميرنا مالت اوكي استاذ كبروم تفضل يا اوكي ثانك يو امينو ثانك يو دكتور ادريس كاني مالتيسي ابزي كله لقلت وعلسي بزح مالت فلي دبلريتو يبلي نغنغلي كحتوز دلي من الباش كبرها لي دخل انت غينو حجتي مال عبيت رستل اليونيرو بصعبه نايس دتنياتا دي ملاس ناي مريت أنا يكون قاقل لما لقن بزعبها مريت من الباش بزعبه قروب حتى ديليانو زي عجي نابنت تمريت من قستسي بزخون مهنيات مريت من قستي الأويجو عجي نابنت أنا بزخون مطلون وزوبا قلب كساب شعب قد قيد وسميناه بحري قاليو تمريت من قستي حزب خمزة حرس كالكلو تمريت كارستس خساز نوره مغيلوين حزبي أجيت حزبك مقال كله قاليو كابرحو قوتا دمت مريت دينا وروس لازخوني حجيب على أنا مريت يبلنا بحقوتا هنا دورسنا وصنحنا مريت يلا كيدي إذا خابكون يتي منقستي زقوبرو مريتنا منقستيلو أبزي كربا جزيه ولا على حلف الصموم كمان ناي بايتو أبو مبرقلت نبره أبتغرريسي بيتغرسان سريحهم مريت وسيدهم يبل نيرو ولا تناي كركبت وناي كدم انتهون حجتي أنا كحتى دلو سي دخوني إرتراوسي أبزخون بوتا خيدو بيتغرسان كسرح ويمسكت كسرح كخيل اللو بهلاي اتمريت كساب مريت من دشتي انتو عليه تي تقامت في الترزولو انت أباركا بيتغرسان كسرح يقولون ديدو بهال دلو مخنياتو مريت ناي أمنت مسلم الناس اللي زخوني ديو ويسي انتايت مخنياتو أنا خمزرد عني نعبنت أبتغرريسي بتمرتي مهرود موتو بحكمنا موتو بسطت هذا موتو دقة بس أخلوه اليوم أجيز يوم دقة بس 5-6 متر خونه اليوم بيتنا يطلعت كدلينا ونسأل له بوته هو حضرنا له أنت دايلهم متمنجس انتهي بوامسي إزاس كمية خاطريو نخب ليه دلينا مغنياتو كبس أخيدون حدثب مسجد كسرح أنت دليل أي تسرح نخاف بحالون أكلم على زي بحالون أيكونه
سلازي كلنا سي أبزز خدنا بوتا ببز مناسق نقبرو نخيل متحببار كم تزبلو زنبرة خنرجع لا أقداسي جنس لمن تايو كم عبي إيش توسيدو أبتغريت بيت كريستيان تساريحة كم زخوينو اللي زرب زرلو إذا سي بخمي كريو خيل كمي مرد أثار اللي خيل يدول دلو. ثانك يو كبروم بطعم أقداسي تحطها وتصبوا عدلون ركب دكتور إدريس متان تايت حسابون خبر لنا. ثانك يو. تفضل أبو إلدا. اوكي شكرا. طبعا الاخ كبروم اول حاجه يشيد بالامسيه وباهميه البحث، ويشكر في نفس الوقت اداره الغرفه لتنظيم هذه الامسيه الجميله. ثانيا بشكل مقترح يجيب انه يقول ما هو المفهوم انه الموضوع بالنسبه للارض واللغه والى اخره. عده مواضيع يعني نقشت في هذه البحث، لكن انا ممكن اتطرق موضوع الارض دي. مثلا ارض في اريتريا النظام قال انه الارض مملوك للدوله يعني، ومن هذا الباب انا مثلا المنطقه جيت منها انا مثلا قال في قلب، ومن قبل الأراضي كانت مملوكة لأسياد الناس، أسياد البلد الموجودين، وبعض الناس ما كان عندهم أرض يزرعوا فيها، وطبعا النظام قسم الأراضي من الملكية الخاصة إلى ملكية عامة، وقسم بعض الناس، والناس أصبحوا كلهم عندهم أراضي يزرعوا فيها وممكن يبنوا فيها. فده أنا ما أشوفه إشكالية. وتهبش طبعا موضوع انه مثلا قبل فتره رئيس المجلس الوطني في لقائه تناول انه في تكرارات اتبنت كنيسه والكنيسه اخذت ارض وكذا. انا ما اشوفه يعني سيء انه المسلمين لما يمشوا الى مناطق فيه المسيحيين، ولما يسكنوا مثلا لعمل ولا لظروف شيء، لما يمشوا ويكون عندهم مسجد ويكون عندهم امور. والمسيحيين كذلك مثلا لو يجوا في مرتفع في منخفضات اريتريا، ممكن يجوا معلمين، ممكن يجوا دكاتره، ممكن يجوا لعمل امني ولا عمل بتاع الجيش وكده، ويكون عددهم 50 ولا اكثر من كده. فدي لو طالبوا انه يكون عندهم كنيسه يصلوا فيها، يعني ايش يكون العيب انه يكون عندهم؟ هل هو الكلام ده شنو هو المفهوم بتاعكم ان الناس ما يقدر يعملوا الكنيسه في المناطق اللي فيه مسلمين، اما المسلمين ما يقدر يعملوا مساجد في المناطق اللي فيه مسيحيين؟ هل هو ده؟ فكده برر لنا شنو هو المفهوم بالنسبه لهذا المحتوى. يقول تقريبا كده هي السؤال، ممكن نسيتها. ممتاز جدا ابو إلدا. دكتور إدريس. نعم. سمعت السؤال طبعا. نعم سمعته. تفضل. أستاذنا كبروم، المجتمع بتاعنا أستاذنا كبروم هو الجميل جدا أنه من قلب يعني. أنا أحب منطقة قلب، عشت في قلب كثير. طيب هذا السؤال أصلا مثل هذه الأسئلة لا تطرح على من يعرف تاريخ المجتمع الإريتريا. نحن مجتمعنا مجتمع من الناحية الدينية بالذات عن المسلمين متسامحين، يعني مجتمع مرحب. قلب نفسها دليل على هذا الترحيب، يعني الإنجيل كتب في قلب. فكنت عايز أحكي قصة كان حكاها لي أستاذنا الكبير ممر زرعي، أكيد يعرفه أستاذنا كبروم، لكن الآن مش وقت. على كل حال القانون 58 أنا ذكرته بالتفصيل، وفي أشياء كثيرة في هذا البحث ما تطرقنا لها لعام 1994. يعني منح الدولة حق التصرف المطلق في الأراضي. صحيح في إريتريا لا يوجد دستور نافذ فعليا، رغم أن الدستور طبعا سنة 97 تضمن نصوص تتعلق بالعدالة والمساواة، لكن كل هذه بقيت معطلة.
عمليا المواطنون لا يملكون الأرض حسب هذا حسب هذا الإعلان، إعلان رقم 58. وبل يمنحون حق الانتفاع بها. أنت مش أرضك تدفع فيها زي ما هو معروف يعني. وهذه شروط تدعها طبعا السلطات، ولكن ما فيها شفافية أو عدالة. هكذا الناس يعني تذمرت منها كثيرا، وعلى أرض الواقع يعني طبعا نحن ما كان عندنا يعني في وقائع حقيقية كنا عايزين نتكلم بها. وكان عندنا شخص واحد كان عنده مخبز في مدينة أفعبت هو وأسرته، حتى هو ليس هو كان من تجراي يعني، أبونا الآن نسيت اسمه، كان عاملين كنيسة في أفعبت يعني شخص واحد. الناس ما كان عندها أي مانع ولا حتى النزرة ولا حتى التذمر ولا أي شيء. هذا مجتمعنا يا جماعة، مجتمع جدا يعني هذه الأمور ما كان، هذه الأمور جاءت الآن بسبب هذه الممارسات والعمليات، والناس بدأت تنتبه. يعني الممارسات التمييزية الواقعة هي التي خلقت هذه المشاكل. إذن الدولة هي التي تتحكم في توزيع سياسة الأراضي وتمنح الامتيازات حسب الولاء الديني رقم 1. هذه يجب النقطة تكون واضحة. الآن أنا عندي أمثلة كثيرة جدا، العديد من المسلمين حرموا من العودة إلى أراضيهم الأصلية كما هو معروف يعني. من السودان الناس تهجرت قسريا، تمت إعادة توزيع الأراضي على مواطنين آخرين يعني. هذا معروف. هناك شكاوى موثقة من لاجئين مسلمين يعني، سواء كان في السودان ولا في إثيوبيا حتى في الدول الغربية، بأنهم حين حاولوا استعادة أراضيهم أو المطالبة بها قوبلوا بالرفض. أنا عارف ناس يعني كثيرة جدا يعني، هذه أشياء يعني موثقة وموجودة يعني. على كل حال النتيجة، سؤال أستاذنا كبروم أسأله سؤال يعني نوع فيه يعني نوع من الحواجز، ولكن هو يعرف أكيد هو إذا كان من قلب يعني ما فيش أصلا أي يعني. أنا قلت هذا كمثال أتيت به في أفعبت، لا ما كان يوجد إلا مسيح واحد كان عنده فرم، وكان معاه واحد بعدين جاء واحد معاه ثاني هو كانت عندهم كنيسة يعني بدي شخص واحد في كنيسة ما في مشكلة، ابنه كنيسة يا حبيبي يا أستاذنا. هذا إريتريا لما نقول نحن أنت أي إريتري له الحق لكل مواطن إريتري بالقانون وبالتراضي وباستشارة المجتمع، ما في أي مشكلة يعني يشتري قطعة. هذه هي المواطنة اللي نحن نطلبها، ما في واحد يمنع هذا الشيء. لكن الكلام الذي نحن نتكلم في اغتصاب هذه الأراضي بتوزيعها بطرق غير قانونية. ما يحدث هو إقصاء فعلي من التوزيع غير العادل لهذه الأرض ولمواردها، وتكريس أن الوطن ليس ملكا للجميع. بالعكس، إذا كان الوطن ملكا للجميع لا يجري ما يحدث فيه الآن. الذي يجري الآن الوطن ليس ملكا للجميع، فكيف الآن نحن يعني الذي تكلم في هذه الأمور يتهم بأن يقال له أن هل ترى أن الوطن ليس ملكا للجميع، في حين الذي يوجد في أرض الواقع هو عكس هذا. لذلك أنا قلت هذا إن شاء الله ممكن الواحد قد يناقشه بشكل كبير جدا. لكن النقطة المهمة، هل يمكن بناء كنيسة في كل منطقة؟ يا أخي هذه حرية العبادة. قبل أن تنس المواثيق الدولية ولا مناسك حقوق الإنسان، المجتمع بتاعنا عادي تبني كنيسة في كم نفر جاءوا هنا يبنوا كنيسة على كما ضربت أو أمثلة كثيرة جدا. كل إنسان له الحق في حرية التدين وبناء دور العبادة وفقا لاحتياجات مجتمعه المحلي. هذا إذا كانت الدولة حديثة. لكن بعد الدول حتى في الدول الحديثة يقول لك لا يفترض أن تبنى مسجد أو كنيسة، لا يمكن أن تبني مسجد أو كنيسة إلا إذا كان هناك وجود سكاني دائم ومبرر ديني وواقعي لذلك. نحن حتى هذه ما وصلناها أصلا. لذلك الواقع الإريتري متناقض جدا أخي كبرى. أحيانا تبنى كنائس في مناطق
ذات أغلبية مسلمة دون مبرر ديموغرافي واضح. ولكن حتى هذا ما كان في الشعب، ما كان يتذمر الشعب، لكن التذمر يأتي بالمقابل عندما يريد عندما يمنع المسلمون في بناء مساجد في مناطق مختلطة أو ذات حضور إسلامي معتبر مثلا، فالناس تقول كيف؟ أحيانا أيضا يتم نقل بعض الموظفين إلى مناطق مسلمة وتبنى لهم كنيسة. هذا ما كان حيشكل أصلا حتى مجرد تساؤلات لو كان هناك أيضا في الاتجاه المعاكس يحدث هذا الشيء كدولة مواطنة. إذن المجتمع بدأ، مش هذا كلامي، هذا أنا موثق أن النظام بدأ يستخدم دور العبادة كرموز سياسية. هذه نقطة ركز عليها أخي إبراهيم. المجتمع بتاعنا قاعد يقول أن النظام بدأ يستخدم دور العبادة كرموز سياسية لفرض وجود ديني في غير بيئته الأصلية، وهذا الناس بتعتبره نوع من الهندسة الدينية لأنه في المقابل قاعد في رفض يأتي. فمن هنا بدأت التساؤلات. هذه الأشياء الناس تناقشها تحكي عليها لا بأس يعني. لذلك دائما وأبدا المسجد أو الكنيسة ليست مجرد مبنى يا أستاذنا كبرهم، أنت تعرف هذه رموز لهوية المجتمع سواء كان هذا المجتمع مسلم أو مسيحي. ولذلك حرمان المسلمين من بناء مساجد في حين يسمح لبناء كنائس، الناس بدأت تفهم منه ضمنيا كأن هذا النظام يجردهم من هويتهم، وهذا تساؤل منطقي. يعني هذا ما أستطيع أن أقوله في هذا الجانب. أما بالنسبة لتمليك الأراضي التي تحدثت عنه، تمليك الأراضي، أنا تكلمت في إحدى المحاضرات، عملت بحث مطول جدا في قضية الأرض وفي نظام الرست وكذا في المرتفعات وعندنا في المنخفضات. وأنا ممكن أبعث لك هذه المحاضرة إذا كان بعثت لي اسم شنو، على أساس لأن أنا تحدثت فيه بالتفاصيل الدقيقة جدا في مسألة إعادة تشكيل الجغرافيا والسكان اللي هي في رؤية أحادية تقصي هويات تاريخية محددة وإلى آخره يعني. لذلك الكلام الذي نحن نقوله والذي ورد في هذا البحث أو تحدثت عنه بنوعا ما في هذه الأمسية، الخوف إذا لم تعالج هذه الاختلالات، لأن المجتمع دائما وأبدا المجتمعات لا تنتفي بسرعة، فإذا وصلت إلى درجة الانتباه معناه هناك في خطورة. أنا متأكد أن هذه الاختلالات ستقود إلى شرخ دائم في مفهوم المواطنة، وستحول الصراع في إريتريا من سياسي إلى اجتماعي، وربما يتحول إلى دين أكثر تعقيدا. ولذلك لابد من زي ما قال مداخلة أخونا إسماعيل، الناس تتحدث بكل شفافية وحرية في هذا الموضوع. وشكرا. أوكي. أجي أبتي مرسي بقطتها انتاي دول دكتور نقول نأكمامت أما حبرسة بإرترا زفلسي حتى ونزدليو أيكونن نابنت زي كزارب صنحي حتى زغرب حونا كبرم ون كاب قلب كمخانو ناي قلب تاريخون وعلو أخوليوتي قال هون هيماتو صقم كم زي اللي ويون بتكريستيان دي مسجد مسرح ون صقم كم زي نبرن إنجيل ويكات وانجيل بحال سفيح أكل متحف قدسون أب قلبي سترجموا ويتصحفوا يبل كما أبنت السيكون انت صقم مسجد مسرح وي بتكريستيان مسرح يكون انت صقم بتصقم أبزي بوتو مقباري هذا كم أجاباب اندحري نبرتي هاليوم أو حدا خبابي ما تتكمتو خينا مسلم وخستان نعم تتكم مسجد وي بتكريستيان مسرح صقم يقول جن العلب بالكامسي كان حدا زحلف دلو نستوسن جزيان زمسقسب كنت سلسب زخون الأول نزيون زينورو أب نويح جزية تغمت زخونو
مسلمين زبزحوا بوتا مسيل كابة كريستيان مسرح كتوم أسلام كأخوم خدولين كله زي مقبل أبزيوتي أبى تجاوبراي تسجى منبر نأمن تسجى سلزلو يكونن يبلنا بالنت أبى فعبسي حدا كريستيان نيرو وقالت كارز نبرو فروم دي دبرو على قلة دحرا يقصنيه حدا ونوسيه زيهم نزم كل تسب زيهم بس كريستيان تسريح اللومي እቲ ሕብረተሰብ ናይ ነባርን ያፈዓበትካ ምንም ኣይበሎም ምስኦም ተኸባቢሩ ተሓዋቒፉ ዝነብር ዘሎ እዩ እዚ ከም ኣብነት የጠቕሶ ዘለኹ ይብል ካልእ እንድሕሪ ነቲ ምስልም መስጊድ ንኽሰርሕ ኣብ ገለ ከባቢታት ዘፀግም ኮይኑ ወይ ዝኽላእ ኮይኑ ንምንታይ ከቲ እቲ ካልእ ከምኡ ክረአ ዘይክእል ካልእ እቲ ዝዓበየ እቲ ስርዓት ኣብ ሓደ ከባቢታት ክርስቲያን ኣምፂኡ ሰራሕተኛታት ይኹኑ ዋላ ኣምሃራን ይኹኑ ንዕኦም ምኽንያት ብምግባር ንስልጣኑ ክከላኸለሉን ክጥቀመሉን ዝኽእል ከም መሳርሒ እዩ ነቲ ቤተክርስትያን ዝሰርሖ ዘሎ እምበር ብሓቂ ቤተክርስትያን ስለተደልየ እውን ኣይኮነን እንተተደልዩ ከዓ ዋላ በቲ ሃገራዊ ሕጊ ወይ በቲ ልሙድ እንተኸድና ዋላ እኳ ኣብ ኤርትራ ዘይበፃሕናዮ ኩነታት እንተኾነ ሓደ ሰብ ኣብ ከመይ ዝኣመሰለ ኩነታት እዩ ኣብ ሓደ ናይ ሓደ ሕብረተሰብ እምነት ማጆሪቲ ኣብ ዘለወሉ እዋን ከመይ ገይሩ እዩ ናይቶም ማይኖሪቲ ቤተክርስትያን ይኹን መስጊድ ክስርሓሉ ዝፍቀድ እውን ኣለዎ ኣገባብ ንሕና ግን ኣገባብቲ በፃሕናየን ምክንያቱ ብሕጊ ንመሓደር ዘየለና ህዝቢ ስለ ዝኾንና ምስኡ ከወዳድሮ ደልየ ኣይኮንኩን ስለዚ እቲ ፀገም ቤተክርስትያን ምስራሕ ወይ መስጊድ ምስራሕ ዘይኮነ ብዘይ ኣገባብ ማዕርነቱ ዘይሓለወ ፍትሓውነቱ ዘይሓለወ ስራሓት ስለ ዝፍፀም እዩ ኢሉ እዩ እቲ ዘረባ ነዊሕ መረዳእታ ኣምፅኡ ግን እቲ ፅሟቕ እዚ እዩ መስለኒ ያኽለኒ شكرا أبو إلدا أوكي أستاذ تحدث يا نقد حتى تعدل لك تفضل تحدث يا كما يوعدكم صبوغي ومجم حاونا دكتور مصنعتي كا تمرتاون أكاديمي يقولنا بزعدسي أنا عدين جزء نبر من الوقت وكيف توقع أنا أول أسبوع جنبار حرنة إسرائيل أو خلو باك جراوند يمكن أقرأك بزعدي بريتش ناشونال بارتس بارلو ده مزولو كاب شحن تجعت ميتن حامسان عمت أمرات من حرايد مصابات عبدو مخيدو يمزولو جبت حتى مصنع خاصي أبز وانزي ميجريشن ناي بيبل ميليو هذا سي أنا نسخان ولا زوم زلنا خلاتناون كلمة 5 عمت أبو حقوقاتنا بزينو حدثتي مسينات سفاروينا بزي أبز حرة سبقات وهيدنا نبرا لنا عالمكم الله دي مصنع خاصي نزي عالم أخونتاتنا حزبي كابوتا نابوتا مسفار أقمز أتودي ويس تخبسانا يترانا متحت رح يمتسأل له إيو هذا كلاي زومت سمات سايحة أنت تحت خلاك تريد يكون قصة زي تلازمها مسلم نايم تحت زخنة أب سساتات بمنجس تبقى هنا السودان تسديدو أبو واحد نقدف يكون أبو واحد نقدف تقوينه كريستيان تسدد بزحك على سلامي أب زمان نقدف إحنا تسددنا نزحك بكستاي تحط أنت مصنع خاصي نزع على ما ونا حزبي من الزنبال أقم زأتودي أنا النسخان كانوا بعدنا أبزلنا يو أوروبا أب حقوقاتنا ينوروسي نزخ أقم زأتودي ويس نتا نايق متحتن كبسان نايترات راح أنشلا بالقاوس كأخم حد أكاديميشان دكتور كأساس هونكا يغني لي ثانك يو يغني لنا تحدثه أوكي تحطوا سكيب أخلاقها أوكي السؤال طبعا يقول سيد تحدثه يقول أنت طبعا البحث الذي قدمته إنه بحث هو علمي وأنت كإنسان دكتور ومثقف في هذا الإطار يعني أنا مثلا قال أنا مقيم الآن في بريطانيا وخلفيتي التاريخية هو أنا منادل بتاع الجبهة الشعبية فهنا بعد الناس من البريطانيين المتواجدين في المكان الذي يوجد فيه هو يقولوا
الناس الذي أتوا إلى هذا البلد اللي هو بريطانيا بعد عام 1950 بيعودوا إلى أراضيهم، يعودوا إلى مناطق التي أتوا منها. هو في مفهوم زي دي، لكن طبعا القانون ما يسمح، والقانون يخلي الناس تعيش كلها مع بعض، وأنا موجود عايش معهم، وأنت كمان تكون عايش في بلد ما خارج إريتريا وتكون عايش، لكن في المنطقة أنا الموجود فيه الآن وأنت الموجود فيه الآن ما كانوا فيه أجدادنا ونحن جينا فيه، لكن عايشين معهم على حسب القانون المتاح عليه. وهذا القانون هو قانون عالمي ودولي، الناس معترف به وعايشة كده. هل البحثية بتاعتك خدت اعتبار لهذه الوضع، أم هي مجرد تناولت قضايا يعني جانبية، بس إنه في مسيحيين من مرتفعات إريتريا ونزلوا وسكنوا في المنخفضات؟ ده هو السؤال الأول. السؤال الثاني نسيته، ساعدني يا أمين. السؤال الكلام اللي قاله كإضافة يعني حتى كرأيه، قال بالنسبة الإريتريين اللي لجأوا كان في وقت هايلة سلاسي. فهمت. وليس في وقت هقدر يعني. صح. وبشكل رأيي برضو قال المسلمين الموجودين في إريتريا في السودان مثلا أغلبهم هجروا أثناء الاستعمار الأثيوبي، وبالتحديد أيام هايلة سلاسي لما انحرق بيوتهم وكده. ما لجؤوا في وقت بتاع نظام أفورقي. لو دارين نتكلم عن نظام الفورقي، اللجوء هم أكثر من المسلمين هم المسيحيين. نعم، شكرا. دكتور إدريس. نعم، سمعت السؤال. طبعا أنا كنت أقرأ مرة، أنا ما عشت في بريطانيا، لكن بحكم كنت أتحدث عن الأراضي في إريتريا، كنت أطلع على هو قال عاش في بريطانيا، أخونا عايش في تادس في بريطانيا. هو عايش في بريطانيا الآن. السكن الذي أنت مؤجره حتى لو اشتراه شخص آخر، المالك الأصلي له حقوق نسبة معينة تودع على حسابه. إذا كان أنا هذا كلامي غير صحيح فيقول لي ممكن يصححني، لأن هذا قرأته أنا في مصدر موثوق من مصادر الأجنبية، يعني مصدر بريطاني، لا أتذكر الآن الكتاب بشكل، ربما ممكن واحد. فالانتقال الطبيعي للسكان أستاذنا تادسي في كل دولة، من الطبيعي أن ينتقل الناس من الريف إلى المدن بحثا عن العمل، وينتقلوا حتى من المدن إلى الريف، يشتروا قطعة أرض في الريف. يعني واحد ساكن في عبد النفاس ممكن يشتري له في قادم حليب، ما في مشكلة، سواء كان موظف سواء كان مواطن، موظف لأداء مهامي في مناطق مختلفة وبعدين يسكن هناك، يدخل الإسلام، وواحد يدخل المسيحية. هذا ما عنده، هذه ما في أي إشكالية. يعني هذا التمدن كيف يحصل؟ لأن هناك تظهر مجتمعات دينية مختلطة بفعل التمدن والانفتاح، هذا شيء طبيعي لا اعتراض عليه يا أخي تادسي، ما دام يتم ضمن إطار المواطنة المتساوية. نحن قاعدين نتكلم في المواطنة المتساوية وبدون مساس بحقوق السكان الأصليين أو هويتهم الثقافية والدينية. هذا شيء طبيعي جدا ومرغوب في السردية الوطنية. ما هو غير طبيعي المشكلة حين تمنح أراضي لمجموعات محددة دون أخرى، رغم أن جميع المواطنين لهم نفس الحق. هل الذي يحدث، هل أنا الآن يحق لي أن توزع علي أراضي مثلا في دقم حري ولا في عبد النفاس ولا في دردر ولا في هذا حين تبنى كنائس أو مرافق دينية في مناطق مختلفة من إريتريا دون أي تمييز ما في أي مشكلة. لكن عندما تبنى هذه الكنائس ومرافق دينية في مناطق بدون مبرر سكاني واضح، وفي نفس الوقت يمنع مسلمون منطقة من البلاد اليوم توصل كسر، مش توصل لأوروبا. ده الوضع ده احنا اللي بننطق باسمه، احنا اللي الحرية.
لحظة يا أخي، وينكم يا شباب؟ خلينا يدونا هذه المعلومة صحيحة ولا ما صحيحة؟ انا موجود لكن ما شايفه فتح المايك كيف حمد درار. ما كان فتح أستاذ حمد درار. حمد درار ولا كان يتحدث مع اللي معاه ولا كان يقول رأيه هنا؟ ما فهمت. طيب كمل دكتور. أيوة، الإشكالية الكبيرة أخي تادسي حين يعاد توطين مستوطنين في أراضي أخذت من أصحابها الأصليين بالقوة أو بالتحايل، هنا هذه المشكلة. إن هذا الانتقال هذا كله ليس انتقال طبيعي تلقائي، بل هو توظيف للسلطة لإحداث تغيير ديموغرافي وتوازن جديد يخدم مشروع سلطوي أو طائفي. هذا الذي نحن نتحدث عنه. الانتقال دائما يكون مقبولا إذا حصل بمحض إرادة الناس. أنت الآن أخي تادسي لك الحق تمشي في أي منطقة في إريتريا، تشتري قطعة أرض، تبني ما تشاء، تفعل ما تشاء، أنت مواطن. هذا محض إرادة الناس، هذا ليس شيء مخطط له من قبل الدولة من قبل السلطة بهدف تغيير ديموغرافي، لا. الانتقال المقبول إذا لم يرافقه تغيير قسري في الرموز الدينية والثقافية للمنطقة، إذا لم تمارس الدولة دورا انتقائيا في منح الخدمات أو الاعتراف بالحقوق الدينية مثلا، إذا احترمت الدولة الخصوصيات الثقافية والتنوع الطبيعي، في هذه الحالة مقبول ومطلوب كمان. إذن أخي تادسي هناك فرق كبير جدا بين الانتقال الطبيعي وبين الهندسة السكانية المدفوعة سياسيا، هذا الذي نحن نتحدث عنه. وهذه المقارنة من أهم أدوات أنت لو قرأت في كتب علم الاجتماع هتلقى يعني، وهذا كيف تغذي هذه السياسات يعني النزاعات الطائفية والمجتمعية. هذا ما نتحدث عنه. ما عدا ذلك الإنسان له الحق كمواطن أن ينتقل، أن يسكن في المكان الذي يناسبه، المكان الذي يرى فيه مصلحته. ما هو إلا وين ما في أصلا. إذا كان كل واحد يريد أن يبقى في منطقة، هذا كلام ليس منطقي والعقل. على كل حال أنا لست ضد حركة الناس الطبيعية. نحن ضد استخدام الدولة لتلك الحركة كأداة لتغيير الهوية أو مصادرة حقوق فئة معينة من المواطنين. وهذا ليس كلام عاطفي، هذا خلاصة تحليل قائم على بحث، وهو ما يحدث تلقائيا وما يفرد من أعلى. هذا كل واحد إنسان منطقي منصف يعني مشاهده ويحسب. وفي النهاية هذه الأمور كلها قابلة للنقاش والرأي. وبعدين نحن أصلا ما حكمنا بلادنا، ما أتيحت لنا فرصة حتى الإدلاء برأينا إيجابا أو سلبا حتى نتحدث في مثل هذه الأمور. وشكرا على كل. أوكي هجي مجمريا أنت عيد دولة دكتور نتا حتى نخملس مجمريا حاونا تحدثي أب إنجليزي ها تنبر. هجي أنا كواب إنجليزي تغميتي فلتني جن كم سمعكوا قال مصحف دي قال دنبكوا إتي تنبروا الجزانا ابن غلا جزي كان تكون كاسها يتقندوا أنه زوهاب سو السنة سنتيم علونا بانك زغيد السوق أنواع الناس كم حقناتهم كون خدي مالتي مو زغنا عقلاتنا إنه يوعلو حقي كم زلون مرأي وذن كيفوه عدنا ون تي ناي مريت بهالقداي ولا قا مريت ناي من قصي أنت تبعده بتأجاب التقاقماي تزخون تفلس أجا منبر من قص مريت كحز أجا يمثل إنجن أنت عينت مريت حز كويكاتهم سب كم يتقوم وتغند الزارب زلقن حجي ناي سبات من كسقاس هيكونن سب بحرياوي بعلو بحرياو من كسقاس هذا سب تسيو نسرح ديو نتمرت ديو نخالق ديو كاب حدا بوتانا حدا بوتا خيدو تخاريد يهنبر جزيدي مريت كله أجمع زلوا يكونن بس أجمع زجبر زلوا السرعات أجد ديدو بوكوبات سبات كاب حدا بوتانا دام ساكا مسفر إذا خانتي بوليتيكاو ميزانات نسخ تقوموا زدلي سلطانو خنا وحلو زدلي يتقوموا سلزلو نسي زخي زلو زي غبو اكايدان مريت ناي كالوت سفاراتات غيركا بوليتيكاوي جغرافاوي اقاممطا ناي حبرتسب بزحي ناي ممققالكون كال زغبر زلو يتسغمنبر
حدا سب بقول له بعلو خيدو أو حدا بوتانا أو حدا بوتا خيدو خنبر تخاريدي جزئيدي مستعبر حسب توهاي ترادادي بتغسي عندي خسرح جزادي خسرح إذا أجمع زلوا يكونن إتني حنان قوامه زلنا ويك أنا مصنعتي زغرب قوم حدا جوجي بوليسي أبتهاجر جن إتي منجستي زغبر زلوا بجديتا نقله حبرتسب نايقله حبرتسب أقديف كا أو ناي مقامات أجديد كا ناي مقباريو السوسر دخونا خاي تقنع أيكونن نقول زلنا نمبر ناي بحرياو من قصقات نايدك سبات نسرح دي ونابرادي نخالد أنا أجمع يبليني مخنياتو حبرتسب كوميو كل عالم كوميو حدا حبرتسب أنصار كان حبرتسبون كهونا يكيرني جن حدا سلطان ذا حدا جوجله ناتي زجبر قدات نبوليتيكاو شغوتو كومولو نسلطانو من نوع كومولو قوم كله جن أبزي عقرقر في الترس ردلو زونا عيكون يعني بلدلنا عيد. Thank you أبو ولدا وشكرا دكتور دريس موشي. أوكي كورونيل خالد برا تفضل. ناتيكوا حتى يكونتن ريتون يا اندحر نابريتو حليف كالخا دحان نبلاينش عد الكهبان مو دحري ابري اوكي ثانك يو حري طازا بلاينش ناتيون ابريتو تحشني ابريتو لزغنات كما لا تسمح لي دحاني ابريتو انان اتدلنا نفس وقفكم ناي 3 دقائق عد الكهبه أنا أوريدي شوعت أداو حفيد له شامنا يكون كأني كولونيل خالد له سلازم لنا 3 دقائق عد الكهبين رئيتو تاتي حجي حطو زلوخ أنا قرمان قول رئيتو أي ترقمني وسلازم أنا ترقم ودي له يا خلاص دكتور دي تملست حطو لا دي تملست حطو نايما زعبانا يلاجئين دبلا زحونا بدحريت لو كم رئيتو يسون مبرهي لي قالي صوات مبري حتى يكونت وانا من تاي إلو تي زخدو كملاسو اللوام ينيرونو تزاربات من تاي تخلكيلهم زي حدا عبي نقرندو من تاي ايتمولسون زي عمقلت كهبلا استاذنا يقبؤوا يمثلني نساء ايتملست الحليفة هو كم حتى يغربان نسو كم حسابي او خلو هذا معلش يا استاذنا الامينه ممكن نقدر في ثانيه كده نتكلم فيها مهمه كلام الاستاذ جوهر الصحيح. طيب اصلا قضيه اللاجئين في اريتريا ترتبط ارتباط وثيق جدا جدا بالمشروع اللي سميناه مشروع الردات، لأن الهندسة المجتمعية في إريتريا هي لخلق أقليات وأغلبية. هذا المشروع الهدف النهائي منه، وأنا هذا كلام في محاضرات كثيرة قلت عندما تحدثت عن مشروع تجرين يا تجري، الساق الخبيثة التي يقوم عليها هذا المشروع هو خلق أقليات وأغلبية، ولكي يفعل ذلك خلق مشروع القوميات في إريتريا. ولذلك إريتريا اليوم تعرف في العالم كله زي ما كانت إثيوبيا تعرف، وعرفها هيلة سلاسي وأدخلها في القاموس بهذا التعريف. وهسي تيدروس نفس الشيء قال الكتاب المقدس الإنجيل تعني إثيوبيا وإثيوبيا تعني الإنجيل، والأمحرة هي إثيوبيا وإثيوبيا هي الأمحرة، هي نفس الطريقة هذه. لذلك لتحقيق هذه النقاط هذه كلها أولا خلق مشروع القوميات. مشروع القوميات كان الهدف منه هذه الساقة الخبيثة اللي قلت، الغرض منه أن يكون جزر، يعني يصوروا للعالم أن المسلمين جزر صغيرة جدا في إريتريا، أقليات مجموعة كده تجري شوية كده 4% 5% وديل 3% وديل 5%، ويجد دعم من الغرب، لأن سياسة الغرب هو إدماج الأقليات في السياق العام للوطن. هو يقول نحن هذه الأقليات قاعد نعمل ونبذل كل جهودنا على أساس ندمجها في الوطن العام اللي هو الوطن على صيغة التقرير. فهذا كان الغرض من وضع مشروع القوميات. إذن
عندما تم وضع مشروع القوميات أي رجوع للاجئين سواء كان من السودان أو من غير السودان يضرب هذه الفكرة اللي هي فكرة خلق الأقليات في إريتريا. ولذلك ممنوع منعا باتا رجوع اللاجئين إلى إريتريا، لأن هذا المشروع ينتهي تماما من أساسه. لذلك هذا خط أحمر بالنسبة لهذا المشروع، بالنسبة لهذا مشروع القوميات بالنسبة لمشروع الردة. فهذا ما خط أحمر ما في واحد يتكلم عليهم، وهم ذاته قالوا أنتم قاعدين في بلدكم ولا قاعد في السودان ولا قاعد في وين. هذا الموضوع أختي جوهرة أنا تحدثت عنه بتفاصيل وبدقيقة وعلمية في محاضرة ربما أنا أرسلها لك. شكرا. شكرا دكتور إدريس. أبو إلدا نزيام مترجمة. اوكي حراي تحطو تتنكيفات نبرت نملاس دتني هاد بالبحبتنا جوهرة ون كتبرح اللواز بلتا دكتور إدريس هميلي مليسوا ملاس نايت دتنياتات مس اتي نايت سرعات أبي إرترا زرلو زحازو قداي بزحاتن بزحنتن وحداتن قبيلة بهر كالي زغورو بو غير نتحبرت السب فلاليخا نتز دولي علامان معوات مسؤول التأساسري زي مملاسو بالنهت اتي نسو دولي شو كتولو زدلي وغن كم ماجوريتي وي كم بزحات اتي نعو سقاط هونني زبلو نسرعاتي سقاط هونني زبلوها كم وحدات وي كم ماينوريتي غيركا كالي بوليتيكا ناي مسرح نتي سريحو زرلو ناي تجرينيا سرعات نقولو نعوني كتقوموا زغورو خصوص رزقونه إذ أيح مسمري نملاس مالت بناي مردات ناي سرعات وبقى أيقونن نابنة أبكندي ملو حبرتسب بهير على زبهال قبيلة كالي نشتري إندان دابلكا أبزح مشتخا ميتي وزخلتخا ميتي سرسخا ميتي يمو نازنا أشتوزي مستي حابي سيستم حيزو دولو مسؤول أوها هيتكا السرعات زقصلو بوليتيكا نمقبار استجبره بمطنعات استجبره سرزخانه اتزاي مملاسهم مسزي بروجكت زي استأساسره مخانو كن ردا يقبعنا أنا نزي قداي ذا العيلة بزوح مطنعتات غيره بزوحون مدريتات هيبه سمهره هيبه مو ازيتي علامة يدبر مع زيت مرسي. Thank you أبو إلدا. أوكي أبعطي كل 3 أشخاص يعني وأنت تستمع إليهم حيبدوا برأيهم. إذا حيكون عندك تعليق أنا بعطيك بعد كل 3 أشخاص عشان نكسب الوقت. و3 دقائق النفس وكفكم عد الكذب 3 سبات مستزاربو قريتهم مزغلوصو دكتور إدريس زخونه كومنت انت اللغة عد الكوبيه. اوكي كولونيل خالد ناتكار يغايو الراي سلامتا بكل محوات قربت برهان دخميلو اللي تحازو لي اب موبايل يتقم زلخو مجمريا نتوم ادالوت مدبكم كل جزء تقبروا وترو ولا ققلو بنوحن اتكامن انتخونه كلكم صعركم غيركم زكايتكمون دكتور إدريس كاب عابي ذهب الناس تمهرو كمسكونو دل انا قرب دونغي لمصي علت تدانا غيره قال ግን زخونه ጽቡቕ ሕጂ ትኽብሎ ዝደሊ እንታይ እዚ ርእስቲ እዚ ኣገዳስን ኣካታዕን ንኸውን ስለ ዘሎ ብዝተኻለ መጠን ክትድገም እሱ ባዕሉ እዩ ወይ ካልኦት ንዑ ዝሕግዝዎ ወላ ነቲ ዝብሎ ዘለውን ከም ኦፖዚሽን ተዘይበልናሲ ካውንተር ኣርጊመንትስ ድዩ ጎደለ ወይ ንዑ ዝድግፍ ኮይኑ ክድገም ደለኹ እዚ ኣዝዩ ሴንሲቲቭ እዩ ኣነ ኸነ ዛ ርእስቲ ተገድሰኒ እንታይ ነዊሕን ተሓላለኸን ስለ ዝኾነ أرتوكي ناي 34 عامت ناي 50 عامت دحرنايتهم أبجزء لسلاس استسدود زيتهم ولسو بزح إيشوس مخان حجيت بزلو أن دروز الرأيين نخم ترين زلو واحد حدا ناي ديفنس مقبار كبزو مقبار قال يخان نالبات الكونكلوجين تنك أفس لزخانة بزعب هيمانوت هزاريب كحدا هيمانوت بفولي كمزي تغير ولا حق يخون بزي قدس مو حجيت تندنس خمس أزغل تناتو كونتر أرجيمنت لخا تزيد إلا زلو السرعات كأزلي زلو درون يقلق المهلاو بناقشت حيلي يخون بر دسكفنا أنا
እሱ ዳ ይሕጎስ ከምዚ እዚ ዳ ኣቀዲመ ብኻ ገይረዮ ገለ ሕጂ ናይ እሱራት ናይ ገለ ኣብቲ ዲቴይልስ ኣብቲ ገለ ኣቲና ኣካዳሚካሊ ተርሚኖሎጂ ገለ ኣቲና ሰዓታት ክወስደና ግን እንታይ እቲ ኢሹ እዚ ስርዓት እዚ ዲክታተራዊ ምዃኑ ከፋፋሊ ምዃኑ ተበላፂ ምዃኑ ሃይማኖት ምስ ሃይማኖት ብሄር ምስ ብሄር ሰብ ሓዳር ከይተረፈ ኣነ ወፃኢ ነበርኩን ሰብኣይን ሰበይትን ከይተረፈ ኣባኢሱ ዘብል እዩ ወላ ነቲ ዝብሎ ዘሎ ኣካል ኣብ ካልእ ስርዓታት ከም ንሪኦ እኮ ጠቂሞ ተዝኸውን ከማን ኣልሜኖ ምበልና ከምቲ ሓዋትና ገለ ዝበልዎ ካልእ ነገር እዩ ዘሎ ግን እቲ ጉድኣት ነቲ ሓደ ሰብ ስለ ዝሃረሞ የማናይ ኢዱ እቲ ፀጋማይ ተሃርምኻ እቲ በዓል የማን ተሃሪሙ ኢሉ እቲ ቀንዝኡ ኣይገድፎን እዩ ስለዚ እዚ ኩሉ ገዲፍና what should be done ከምቲ ሓውና ይኮነ ሌኒን ቀደም መምህርና ዝበሎ what is to be done ነዚ ዲክታተራዊ ፈላላይ ቀታሊ ንኤርትራ እኮ ጨፍሊቑ ቀቲልዋ ሓደ ዲክታተር ንሕና ንፈልጥ ይብለፀላ ሓወልቲ ገብር ኤንጆይ ይገብራ እዚ ግን ርእሱ ኣይጠዓሞ ዋዕዋዕ ኢሉ ገለ ኣይደኖ ስትረስ እዩ ንዓና ጥፊኡና መቃቂሉና ሕጂ ንሕና እዚ ኣይገበር ይብል ኣለኹን ይፀናዕ ይመርመር ንካታዓሉ ንመሃረሉ ወዘተ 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 at the end of the day ግን ዝኾነ ነገር ትገብሮ ንሓደ ሕሙም ንኣብነት ክፍወሰልካ ሆስፒታል ተወስዶ እምበር ንተቐንዝኡ የማን ፀጋም ክሊኒካል ተርምስ ገለመለ ሕጂ ገለም ሓካይም ኣለዉ ከይንዋሓልኩም እምበር ተናተይ ግዜ ደ ዘለኹ ኣሎ ብዝኾነ እንታይ ደለ ንሕና ናብቲ ሶሉሽን ነተኩር ሶሉሽንና ከዓ ሓቢርና ነዚ ዲክታተራዊ ስርዓት ምውዳቕ እዩ ናብ ካልእ ቴንደንሲ ናብ ካልእ ሕማቕ ከይገዘ ከሎ ንመሃረሉ ንተኣላለየሉ ኣብ ምክሳስ ወይ ኣብ ምፅብፃብ ኣይንእቶ ነቶም መንእሰያት ኣሕዋትና ከዓ ንኣሽቱ ብፍላይ ንሕና ኣብዚ ብተዛማዲ ብዕድመ ብትምህርቲ ብተመክሮ ስለ ዝበሰልና ርግእ ኢልና ይህን ንብል ኣለና ኣለዎ ግን መንእሰያት ኣብ ደገ ትማሉ ብእምኒ ነይሮም ፅባሕ ንኮ ብኻራ ገለ ክመፁና እዮም ንሕና እንታይ ማለት እየ እቲ መፅናዕቲ ፀሊአ ዘይኮንኩሲ what is to be done ንበል ናብኡ ኣተኪርና ነቲ ህዝብና ንምሃሮ ንቃለስ thank you دكتور كولونيل خالد اوكي من يزي وايت بورد نخفض العصا بليز اوكي غتسيلي استاذه بلاينش عبد النبخي اسمع له يس سمعنا اوكي ثانك يو مجمريا سلامات كلكم كلاي نغاشا እቲ ዘቕረቦ መደረ ብጣዕሚ እናመስገንኩ ኣብ ርእይተይ ከኣትየ ኮሎኔል ካልድ እተን ርእይተይ ገለገለ ቦግ ኣቢልለይ ኣሎ ማለት እዩ ፅቡቕ ካብኡ ሓሊፉ ተሪፉ እቲ ሎሚ መደረ ዝተላዕለ ኣነ ብወገነይ ኣብ ሕጋውነት ኣብ ፍትሓውነት ዝተመርኮሰ መዕቀኒ እንተዝኸውን ነይሩ ዝያዳ መዓምቆ የብል ምክንያቱ እዚ ስርዓት እዚ ሰዓብ ሒዝኒ ስለ ዘሎ እዩ ሶሪ ስርዓት እዚ ዋላ ሓንቲ ፖለቲካዊ መዕቀኒ የብሉን ናቱ ሃይማኖት ከዓ ብሃይማኖት ከዓ ክትከሶ ወይ ብገለ ክትከሶሲ መዕቀኒ የብሉ ንሱ ሓንቲ መዕቀኒ እንታይ ታስልጣን እያ ናቱ ሃይማኖት እንታይ እያ ስልጣን ነታ ስልጣን እቲኣ ከዓ ከመይ ጌራ ከይትሕደጎ በዝመፀኩም ዝመፀኩም እናበለ ዝኸይድ እዩ ብሃይማኖታዊ ትዕቅኖ ብፖለቲካዊ ትዕቅኖ ንስርዓት እዚ ንሕና እዚ መፅናዕቲ እዚ ዝተወሰዶ ግን ብዲሞክራሲ ብፍትሓውነት ብሕጋውነት ጌርካ ኢኻ ክትዕቅኖ ዝግባአካ የብሉን መዕቀኒ እዚ ሕጋውነት እዚ ኣለዎ የብሉን ፍትሓውነት ኣለዎ የብሉን ስለዚ ሓጋጋ ኣካል የብሉ ፈረዳ ኣካል የብሉ ፈፃሚ ኣካል ዘይብሉ ብሃይማኖት ኢልካ ክትከሶ ፍትሓዊ ይኮነን ምክንያቱ ነዚ ቋንቋ እዚ ሎማዓንቲ ክዝረብ ዘምሰየ ንዕኡ ከምዚ ሓው ካልድ ዝበሎ ክሽቅጠሉ እዩ መሸቀጡ እዩ ዝገብሮ ስለዚ ንሕና ኣብ ፍትሓውነትን ኣብ ዲሞክራሲያውነትን ኣብ ዕርቅን ሰላምን ነንሕድሕድና እንተን ምርኮስ ብጣዕሚ ፅቡቅ ኮይኑ ምተሰማዓኒ ምክንያቱ ንዕኡ ክሰርሓሉ ዝኽእል ባይታ እንድሕር ፈጢርናሉ ግን ይፈጥር ንሱ ካልእ በዚ ኣገሩ ክሽቅጠል ረእይዎም በሉ እዚኦም ክብልኹም ዘምስዩ ዘለኹም ኩሉ ናይ ስለዚ
أنا إذا ما سمعت زي خمت زبالكوا بحجاونت بفتحاونت جيرهم أنتم مهرات أكل دكتور إدريس أنت تعمقوا زيادة زبالة مخنة إسي أنا أما تعرفها كله زلقن كم تزبالكوا تحطوا زفترة متأممان زدخم قنقانا زلحلح كيخون سلازي نحنا نتي زي مثلنا ندحر حجي بخمي جرنا نتي دخمتنا قنقانا تقطيبنا خنسرحلو أقداسي يخون يبل سلامنتاي نحنا أفتحا ونت بسلام بعرق جرنا تزيلنا بحيمانو تمزينا إذا حنفش يخاط ولا نحرحنا إذا خزر بزمسية لما مشيت حتى الزمسية تقال محرنة إريتراس إذا سمعكم مخل أي سمعنا نينا إذا سمعهم بارنت بتسرع زل إذا سمعوا زوق أنا لما مشيت كده فلازم تمدم تخبره له تخين إذا سمعوا تخينه نت بتسرع زل إذا سمعوا نحنا قم كندي جدلن تأش من زحلفنا كلها بزي اختزار بزمسية نمقرمتو بخمي يروح عري بخمي يروح سلاسل فتحاولنتن حدنتن سلام كان نمزعيت إريترا تحقق عشنا متحتنا دي ولا خبسنا دي كلها إزي انت زي جرنا يو كم اتسرعات نعنا زدها خلنا تمليسنا نتو أنا اتسرعات جرنا خنزارب صبع كنا نمو في الذي نحنا نحسبه له مفرات أكل حسبه له نستنتنلو إتو أنا خنعريها أقداس خوي نسمعني بهاي ما نوز بحال جن كحك خيلو أنا كريستياني كصحيتي 5 عامر إرسال سلازي حراك دمدمة سلازي نحنا بزو أنقاطات كم زجرنا خنزارب نايب قدم حجيون سلازي تسمعني الزارب نايب قدم حجي لو خلاي جزي سمع له زو أنقازي سلازي سوري أنقانا عرينا إذا الدكتور كالد بلا متقرش إذا با كورنيل كالد زبلا نايب حقنا مسجونكو ننحدحدنا سلامن فقرن حدنتن حزب إريترا كله زو أصله قصلو كنفوس ينازلنا نحنا فوسوهم كون ثانك يو بلاينش اوكي غني لنا اوكي بعطي شخص ثالث فرصة استاذ دبساي بيني اوكي حراي يغني لي እንደገና أنا سي بتي زغاشا ذهبني ملسن دي خجمر دلي نتا أنا أبتهيك دفكتهم أمسلمنا زأمنو أبتنا ميشقوان مسرح اللو انديوم كبل كلخو as if كم ناي ماناجر ناي وارديان غيرو زمال سلي يتم واردياز بلوم زلو ني عثمان صالح نفوزي حشم نصر الدين بخيت أمنا نرحشن وزته مالوت ديو كمبيوتر أخوين قناع يكونن إذا سؤال زياتهم نايت سرعات وارديات زي كونس أبت سرعات وسنتي مخانم قبل خيل على اللوز بريته يدلنا مالتي ادخل عينت بي وال اتي زين دليو ناي نحنا نساتو من أقامامتا كنسمع عمسينا مالتيو اتي نحنا نساتو من كأ بتحدوغن أسلام بتحدوغن كريستيان قميت كازي كونه بتحدوغن نسيقدف كوينهم زوصع زلو بتحدوغن كوينو خاني أنصار وصحي دف زك على زلو غيرو انت زقمطو محاشا نيرو سلامتاي كوم يبلا له خاني كمتي حدا أقدمو قدما يزولو يدف ሃይማኖት ዘይኮነ መእከቢኡ ርእይቶ እዩ ነትናቱ ናይ ወጽዓ ርእይቶ ዝተቀበለ አውራጂ ይኹን ሃይማኖቱ ብዘይገድስ ሓቂፉ ዝቃለስ ሓይል እምበር ሃይማኖት ንኸናዲ ሃነፍነፍ ዝብል ከም ዘይኮነ ኣብ ግምት ታወድልየና ወል ስላይትሊ ደቀቅትኩም ዓይነት ነገራት ኣይሳኣንን ማለት ኣይኮነን ግን ድማ ንሕና ኣብቲ ደቀቅቲ ዘይኮነስ ኣብቲ ባዕሉ ዛረብ ጎሊሑ ዝርአ أوينا في الله كأمورات نكون كلنا كنتكل زلنا زور يتولني مالس لذي كم زعينة القراروا نتي هجدف تجاجيو نبلا زلنا نجر نعمد جام قط وين روسس لذخنة
ክንክተሎ የብልናን ዝብል ርእይቶ ኣለኒ ብዛዕባ እቲ ነፍጠኛ ዝበሃል ዘሎ ብዛዕባ ናይ ገብረ ጻድቕ መኩርያ መፅሓፍ አንብብ ናይ ካልኦት አንብብ ብዘየገድስ እቲ ነበር ፊት ኣብ ኤርትራ ዘሎ ኩነታት ኣይሰማዕኒ ስለዚ ተረኽበ ኢልካ ናብቲ ናይ ኤርትራ ኩነታት ምምፁ ቁኑዕ ኮይኑ ኣይረኣየንን ስለዚ እዚ መጽናዕቲ ኣቕሪበ ዝበለ ጋሻና ኣብ መጻኢ ግዜ እቲ ናቱ ፔፐር ወይ ከዓ ናቱ ወረቐት ኣብ ክንዲ ነቲ ንእሽተይ ሕማቕ ዘግዝፍ ነቲ ዓብይ ንኩልና ከማእክል ዝኽእል ሓይሊ እሞ ብሓደ ከምፃና ዝኽእል ነገር ንዕኡ ዘጉልሕ ገይሩ ክቅርብ ተስፋ ይገብር ወል እንተቲ ኣብ ጀብሃ ዝነበሩ ክስምዖም ይኽእል ድገለ ዝብል ኣይመስለኒ ዝስምዖም ኣይኮነን ምክንያቱ እቶም ኣብ ጀብሃ ዝነበሩ ካብዚ ሕጂ ንሰምዖ ዘለና ኣዝዩ ብሉፅ ኣብ ሓድነት ዘትከለ ርእይቶ ስለ ዝነበሮም እዚ ርእይቶ እዚ ኣብ ክንዲ ዝጉልብት በዚ መልክዑ ምቕራቡ ግን ከተሓሰብሮ ክእል እዩ ወደሓንኩም ወዲእ ኣለኹ ግዜ ኣኺል ኣላ ቴንክ ዩ ይቀኒልና ኦኬ ሕጂ ክምለሰካ ዶክተር እድሪስ ሙሼ ኣብዚ ዝቀረበ ርእይቶታት ዝኾነ ኮመንት ገለለካ እንትላ ኮይኑ إذا عندك أي تعليق في الآراء اللي سمعناها من 3 أشخاص لا كله كلام جيد اللي سمعته طبعا متوقع الكلام هذا الإنسان عندما أنا ما ألقيت هذا لم تكن خطبة عاطفية يعني أنا كنت أبحث لذلك قلت هذا بحث أكاديمي علمي وكان علي أن نسمي الأشياء بمسمياتها طبعا الناس بتنطلق من مفاهيم يعني هذه المفاهيم برضو يجب أن علينا أن نصححها يعني مثلا الكثير من إخواننا بيفهموا أن الدين ليس هوية بعد الناس بيفهموا الآن بعد التعليقات والمداخلات أنا بفهم منها هكذا وأنا كثيرا ما سمعتها هكذا حتى في إريتريا الناس يقول لك هيمانوت من النتا يكون طيب هذا كلام غير واقعي يعني هو أصلا هذا يتماشى مع هندسة المشروع الردة حادة للاتحاد الحزبي يعني إذا كان نحن نؤمن بالتنوع فلا بد أن تكون التنوع موجود يعني الإنسان لا يحمل هوية واحدة أنا الآن أحمل 20 هوية 50 هوية عندنا 1000 هوية كل هذه الهويات هي التي تشكل الوطن الآن في العصر الحديث العصر الحديث المجتمع يتكون الشخص الواحد مش المجتمع الشخص الواحد عنده 50 هوية عنده هوية البيت حقته عنده لما يطلع عنده هوية الشارع عنده هوية المدرسة عنده هوية الأسرة عنده هوية القبيلة عنده هوية الإقليم عنده هوية الدين عنده هوية الوطن الجامعي كل هذه هويات هوية ولذلك الدين هو من أهم الهويات يعني طبعا هذا نريد أن نتجاهله لكن في أعماقنا هذا كل واحد عارف هذا ناتج أنا أرى أن الناس يجب أن تميز بين وعي الكينونة الفردية والكينونة الجماعية فهوية الوطن ليست الهوية الوحيدة اللي عايزين يفرضوها يحملها الإنسان أنا ما بحمل هوية وطن فقط أنا بحمل هويات عديدة يا سيدي عندي هوية الدين وعندي هوية اللغة عندي هوية العشيرة عندي هوية الإقليم عندي هوية المهنة عندي هوية الشارع عندي هويات عديدة فهوية الوطن ليست الهوية الوحيدة يعني وفي جميع أنحاء العالم اليوم نسمع الناس يعرفون عن هويتهم أولا يقول لك أنا مسلم واحد يقول لك أنا كريستيان هذه هوية هذه ثم بعد ذلك ليش نتحسس منها نحن ثم بعد ذلك يشير إلى جنسيته يقول لك أنا كريستيان وبعدين يمشي يقول لك أنا جنسيتي كذا أنا إثيوبيان وكذا عليه الهويات المتنوعة هي المكونات الجوهرية للمجتمع المدني إذا كنا نحن نطالب بمجتمع مدني نعم أنا معكم المواطنة ليست هي الدين هذا صحيح لكن الدين بالتأكيد شريك في صياغة هذه المواطنة
فالدين كان وسيبقى هو القوة المركزية التي تحرك وتدفع الشعوب، ولا يمكن اليوم لأي عاقل أن ينفي تنوع الهويات. لكن النقاش دائما وأبدا يحصل وين؟ في الانتقاء من بين الهويات بالتراضي ووضعها في هرم الهويات مع المحافظة على بقية الهويات التي ندعي الانتماء إليها. مثلا أنا أقول نرتب هكذا الهويات بتاعنا. أنا أقول أم إريتريان، أنا أقول مثلا أم مسلم، وما كنت أقول أنا تقول أنا إريتري مسلم، وواحد يقول لك أنا إريتري مسيحي. بدل تقول مسلم إريتري تقدم الإسلام مثلا، تقول أنا إريتري مسلم، وتقول إريتري مسيحي. إذن المشكلة وين حتكمن؟ هذه ليست المشكلة، هذه يجب أن نعترف بها. هذا الدين سلب هويتنا في جميع المجتمعات المدنية الآن. المشكلة تكمن فيما إذا حصل اضطهاد عندها، هل يتوجب علي الانتماء لدين والتعبير عن هذا الظلم من خلال هوية الدينية أم من خلال هوية الجماعية كإريتري؟ للأسف الشديد أنا قرأت تاريخنا، عندما تقرأ تاريخنا وجدت أجدادنا من زمن القديم تنازع الولاء هذا لازم أمتنا الإريترية تماما. لكن الشيء الجميل أن أجدادنا دائما كانوا يقدمون الخيار الصعب في مثل هذه الظروف، وهو الولاء للهوية الجمعية باعتباره الخيار الأكثر تعبيرا عن تاريخنا المشترك من دون أن نتنكر لهويتنا الإسلامية والمسيحية. وهذا هو قمة الوعي السياسي. ولذلك أنا اليوم قلت عندما أكبر سؤال نواجهه الآن والذي لم أجد له إجابة، والإخوة الذين عملوا مداخلات الآن فليقولوا لي كيف نعبر عن مظالمنا؟ المظالم هذه من طبيعة البشر موجودة، هذا احنا بنسميه صراع ولا نسميه تدافع. المهم عندما يكون هناك مظالم موجودة كيف نعبر عن هذه المظالم؟ هل نعبر عنها كقوميات؟ هل نعبر عنها كقبائل؟ هل نعبر عنها كمسلمين؟ هل نعبر عنها كمسيحيين؟ هل نعبر عنها كيف نعبر كإقليميين؟ كيف نعبر عنها؟ لأن بأي طريقة أنت تريد أن تعبر عن هذه المسالم. لذلك إحنا قاعدين نقول شنو؟ القضية ليست في مشكلة ليش الحساسية إلى هذه الدرجة. يعني الناس أنا ما زلنا نحن أسيري أفكار مشروع الردة بطريقة أو بأخرى، وهذا ما يجب أن نناقشه. اليوم أنا من حقي أن أقول أنا مسلم، ومن حقي أن أقول أنني اضطهدت كمسلم، لأن هذه الذات يعني لا يمكن أبدا التنسل عنها. أنت مسيحي، واحد يقول أنا مسيحي، ليش أنت تراها أنها طائفية؟ يعني أنا شرحت هذا كله، لكن في النهاية قلت يجب علينا أن نوحد. أنا ما أعرف الناس كيف، سبحان الله، الكلام الذي أنا قلته في هاتين المداخلتين أنا مستاء جدا. يعني أنا قلت كلام يعني كنت أعتقد أنا كنت أتحدث عن المشروع الوطني وعن الوحدة الوطنية وعن الحفاظ على هذه الوحدة وعن التحدث عن هذه المظالم بوضوح. ما في اليوم إنسان يستطيع أن يتنكر عن هويته وخاصة الهوية الدينية، لكن نحن كيف نختار من بين هذه الهويات ونرتبها؟ وأجدادنا رتبوا هذا كما قلت نحن. ولذلك أنا طالبت أن تكون الدعوة إلى هذه المظالم بشكل جمعي. كل هذا الكلام الناس بدأت تتناسته ومسكوا فقط في كلمة الدين هذه. يا مهما مشيتم، أنا قلت مهما تلفعنا ومهما عملت زي ما يقول جي كيزرب المؤرخ الأفريقي، هؤلاء قال السود في أقنعة بيضاء. أنا أرى أن هناك ناس هيكدف في أقنعة وطنية على كل حال. يعني ما في واحد يتنكر وأصلا اللي يطلب منك التنكر لهذه الهوية والتعبير عن هذه الهوية تعبر كيف؟ يعني جيبوا لين. أنا قلت اقترحت عليكم يا جماعة، نحن كإريتريين كلنا إذا حصلت مظالم وهذه طبيعة البشر كيف نعبر عن هذه المظالم؟ سؤال أنا طرحته ولم أجيب عليه. أجيبوا لنا في مداخلاتكم
ونستفيد يعني. شكرا. شكرا دكتور إدريس. لو تختصر برضه يكون أفضل لأنه العدد كثير لسه. طيب حاضر. قد سيلا عدل كهيبسكي مسجن حقوس ما يكخف يتكال لخا خبعنتو بوي تري تقاقي جالاكسي أنا يكون بكاي برهبا في كارلو خبعنتو بوي مع اللغة وتسمع لها. اوكي سلام قاشان قاعد حال مساكا انا مسجانا تراي مسجن مرحبا. زي كم تقدم لبعض نصالحه تغسل زل صبغ نيرو غنياتو حدا نقر على زي تنكفه السقعة أب قدم دنبرنا ولدو أبي أوردت انت داليها كرن انت داخوين عدغا أب كرن يعدغا زغون نقر حجيقن عدنا حالي منتليو عدنا حقازيو كم زبل مسألو الصقامات زي مستملسه انتاي يغورد غنياتو أب إرترا وانا زي بلا مرت يلان سلازي توم كاب كبسا زوردو أب زخون حد يزي حد ناس بلو زلو مزوم كلاتنا انترا تمليثنا صباح انتاي صقام كمسيو سلازي قداي زخبر هالو وانقع تجمر غمان اجيو تقصلوا لكم ودي الله. شكرا استاذ مسجنا. اوكي ابرها نسو ايدو حفكبل سلازيك المايك ابعن طبي خفيت تصبني سوري تفضل. شكرا. يسمع له؟ سمع لنا. ثانك يو. انا ريتو يزلني 3 دقائق ان قعدت نتفق اذا زلها. دكتور إدريس مالت مصنعاتي خبال كلوسي ريفرنس خلولو بفلاي مهراو مصنعات تخوين ابزي ناي ملو معلتي زربخا انا زغونه يكون ريفرنس اي سمعكن نتي كليم تقبرو بريفرنس اسنيخا ختገልጾ ازي نعخاز حجزك انتايو حداتي ميثودولوجي انت عينت ميثودولوجي خاطر تعمكا كلايتي ريفرنس خانات كانتايو زبل نابنت اب كاب كبسا خيدون بتكريستيان تسرح لهم او مسرحهم يكون انت صقم ግን ካብቲ ሓደ انا بخدو خلوت كم اخونا لويلكا ريفرنس አለካ ዶ من يوم መጽኦም አበየናይ ቦታ አይም ኮይኖምሞ መስጊድ አይሰራሐልኩም ተባሂሉ አከበሳስ መስጊድ አሉ ንዓይ ከም ዝርዳኑ ነው ከምዚ ዓይነት ጽብጻባት ብሪፈረንስ እንተ ተቀምጦ ናይ በሐቅ ጽቡቅ ነይሩ ብኻልእ ወገኑን ናብ ካብ ከበሳ ዝኸዱሲ እቶም ኣብኡ ዝነበሩስ ጠፊኦም ካትብል ዘለኻ እንታይ ማለት እዩ አሲሙሌሽን ዲም ኮይኖም ቋንቋኦም ባህሎም ሃይማኖቶም ቀይሮምስ ናይ ከበሳ ዲም ኮይኖም ትብለና ዘለኻ ወስኑ ሱዳን ዲም ከይዶም ትብለ ወስተረሽኖም ዲም ከመይ ይተጠፊኦም ዝባሃል ዘሎ እዚ ኣብ ምሁራዊ መጽናዕቲ አገዳስ ስለዝኾነ ከምዚኦም ዓይነት ነገራት ብሪፈረንስ እንተ ተቀምጦም ሓጋዚ ይኸውን ንዓኻየ ዝብል ዘለኹ ኣከላይ እቲ ሓደ መሰጋገሪ መድረኽ እሲ ክህልወና እዩ ኣነ ዝሪኦ እዚ ሓደ ኮንፈረንስ ክህልወና እዩ ሃገራዊ ኮንፈረንስ እዚ ሃገራዊ ኮንፈረንስ እዚ ንዘን ከምዚኦም ዓይነት ዝሓለፉ ዓበይቲ ጉዳያት ካብ 40ታት 50ታት ጀሚሩ ዘሎ ክመጽእ እሞ ንሳቶም ከዓ ኮሚሽን ቆይመን ቴክኖክራት ንዕኡ ነቲ መጽናዕታዊ ዝበሃል ዘሎ ፈትሾም ሓቂ ኣይ ሓቅን ብኸመይ ተሰኒዩ ዝብል መጽናዕታዊ ንገዛር እሱ ስለዘድሊ ምናልባት ኣብ ውሽጢ እታ ሃገር ዘሎ ናይ ነዊሕ እዋን ዝመጸ ኣካያይዳ ክፈትሕ ይኽእል እዩ ምክንያቱም ኔሽን ቢልዲንግ ፕሮሰስ ይኽህሉ ዝግባእ እየ ዝብል ኣነ ነዚ ክትገብር ግን እዚ ሕጂ ክትጠቕሶ ዝጸናሕካ ብመወከስታት ከተቐምጦ ንዕኡ ሓጋዙ ዝኾኑ ሪፈረንስ ከተምጽእ ዝበለጸ ይኸውን ይብል ካልእ እንታይ ዝብል ኣነ እዚ ተፈላለዩ ፖለቲካዊ ውድባት ዝዛረብዎ እዩ ሓድሽ ነገር ኣይኮነን
ግን بريفرنس أهمصون يوم بمصنعتي ዝባሃል ነገሩን አይ ክስታይ ብሎን ስለዚ ናትካፍሊ ከብሎ ዝኽእልሲ ኮሙንተ ገበርካ ያሓይሽ ብል ተዘይ ኮይኑ ንነውሕ እዋን ዝነበረ ፖለቲካል ኮንፌሽናሊዝም እዩ ቆላ ከበሳ ክርስቲያን እስላም ትግርኛ ዓረብ ፖላራይዝ ዝገብር ሶሳይቲ ፖለቲካል ስታንድ ስለ ዝኾነ እዚ ሰጊርና አንተ ዋሓቲተካ ኣነ ማእሲና ታሪክ ንገብሮ ነዚ ለካይ ምክንያቱም ናይቲ እዋን እቲ ታሪክ ህጁን ነው ያ just 1 minute ሓንት ናይቲ እዋን እቲ ዝነበረ ፖለቲካ ህጁን ንነብረሉ ስለ ዘለና ማእሲና ታሪክ ንገብሮ ኢለ ዝሓተትኩኻ ካብዚ ተበጊሰ ስለ ዝኾንኩ I think ودي له يقنيلي thank you عند برهان اوكي استاذ اسماعيل سلام خلينا اتكلم بالتقرينيا بشايف في الليسته يعني اكثرهم يفهموا التقرينيا اتكلم بالتقرينيا بالتقرينيا الزاربيه معناته بس تزريهم ذول لسه تقرينيا سلسله يعني مجمع نجر زي دكتور ادريس زغربو مصنعتي يعني ريفرنس مهلاون زي مهلاون انت هذا ببلشت كوينو نتو مصحف مسنببنا يعني فلت يعني زباله ነገር እሲ يعني ريفرنس አለው ነው ይብሉና ከምዚ አይነት ዲስካሽን ናይ ሰዓት ናይ ገለ ምናልባት ፍላን በጽሐፋይ ከምዚሉ ከምተኸብቲሉ ተልካ ነቲ ጉዳይ ከማን ጽቡቅ ቀረባ ይከልን ግን በዝቦቶም ላይ يعني መጀመሪያ ነገር ሓደ ነገር ክንሰማዕ ኣለና يعني ከም ኤሊቲስ ወይ ከምዚ ብደረጃ እዚ ናይ መጽናዕቲ ደረጃ ክንዕልል እንተኾይና حسابنا حساب نلاقي تخوينا بحال نتصار هذا زول سرعات سي ابي ابصروا ليغا مجدي خيدو اي كذني مجمر يا اخي راي زلو يعني ابزين دحنا تسامعينا هذه جزء قبره زلو مسستها حاجه ነገር ይፈውን ስለዚህ ትዝብሎ ዘሎ እንታይ ሕጂ በጋ እንቲ መራሕ ይዞ ዘሎ ሲ ነቲ ጉዳይ ቢኢሞሽን ቅንምራዩ ቢኦብጀክቲቭ ወይ ካ ቢወድዓዊ አገባብ ንሕርዘይኒ ካዮ ما بشلل شللي ويكا خم ببشنخو ديفنسيف ويكا من متلخالي مرقص انت روسيتكا تقولي نعم يخيز خا بوليتيكاوي محبراوي خم محبراوي كاوز درجنا وهيمانوتي خير يعني حجه قالتي مدهاني تابي يزلو خمسه انت بيزولكو خمسه عينت مصنعتاتي بدفرتي يعني تبهيلوني ترايون هذا وعلى يخون زلو خمسي عند برهان زلو زنبره ناي مهورات ناي اليس وعلى يخون زلو ابت ناراتيف كتسمع لك انا نقولك بحاله عيني تتنبب كتكيل لك متى انك غداي مدهانيت كتغورلو كسابي تعاليو كنا خي عمق مكان كتكلاخل يعني حدا ناراتيف كله كولكتيف ناراتيف كله يعني እዚ ኮሌክቲቭ ናራቲቭ ካኒ አባይታ ዘሎ ኩነታት አብፃውላ ቀንቢትካ ተኻቲኻን ካብኡ ዝወፀ ሓደ ሃገራዊ መርሆ ዝሓዘ يعني ሃገራዊ ሓድነት ኣብ ቅድሚ ዝገበረ ሕጂ በዚ ብኣዋጅን ብገለን ከይዱ ዘሎሲ መሬት ናይ ህዝቢ ናይ መንግስቲ ስለተባለ ክንቅበሎ የብልና يعني በየናይ ኮንስቲቱሽን በየናይ ስርዓት በየናይ ዋዕላ በየናይ እንታሽሙ ስለዝኾነ يعني يعني زي أتي برهان لو زي تعجب بمنتهي نحن نيوزل في الموضوع ده بتي رولين بارتي مرهان لو ده برنامج لو ده إيه ده بارتي أقدر صار نستطيع علابو مثلا كرجاجس ما خريستياني هو ولا يقنصلو يعني يقنصل كله يعني يكلا كله يعني ولا أنا أبتقوم من كله أبتقوم من أيتهم كريستيان من كله أيتهم كريستيان يعقفون تخوينهم يهربون يعني سلازي تزخون زلوا إذا حدا كولكتيف زخونه حدا التحاباري صلال كخون زخيل انستيوشن كما راحوا زخيل حدا ناراتيف كله يعني كل ناراتيف يعني ايه هيمانات ايه قنقا ايه قال يعني بزخون يكون يصير بهاجر كلها انا ابزز لنا هون كذا يعني هذا نقدر من مسترخبه بإيموشن كنقطمه يا بالله دمتاج حرة يا أمين تردين له لذي أكندي بإيموشن نقطمه
بواقع بكلنا تتحابر مرة بروجرام سلازلنا حاجنا بروجرام سلازلنا مو مسرتينا خلوا مزنو يعني انت عينك سرعت يخل صامع لنا ويا انت عود دليل له صامع لنا ويا سلازم بقوم انت انا يطبقوا وشكرا انا حلو امينو ثانك يو شكرا ما وشيش دحان حنت دقيق بكم متان كزازموت حسابات ثانك يو يسلمك اوكي استاذ دكتور ادريس ابعتي فرصه لاستاذ بشاي لانه الاخ مسجنا كان كلامه مختصر كتوصيه كان فبعطي فرصه لاستاذ بشاي سمعني انت لها اوكي مرحبا يغني لنا جزاء حوار كموها قاشانا دكتور ادريس thank you very much for your presentation that you feel interested ማለት ስትራዓ ዘገድሰካ ነገር ብድፍረት ከተቀርብ ምኽኣልካ ከየመስኩን ክሓልፍ አይደልን ማለት እዩ ብዙሕ ዝተባሃለ ነገራት ካብ ዝተባሃለ ነገራት ምናልባት ክደግም ይኸውን ግን ናተይ ተገዳስነት እንታይ እዩ ሓደ መጽናዕታዊ ትምህርቲ ክቐርብ ከሎ ታሪክ ጠቀስ ስለዝኾነት ናትካ ቀራርባ ክሮኖሎጂ ናይ ሂስትሪ ኣብ ግምት ዘእተወ ክኸውን ኣለዎ ማለት እዩ እንድሕር ንሱ ክኸውን ኮይኑ ኔቸር ናይ ዲክቴተርስ ቀደምን ሕጅን ወይ መጀመርታ ክጅምሩ ከለውን ዳሕራይ ከዓ ፀኒሖም ካልእ ነገራት ብሰጋጠሞም ዝጥቀምሉ ኣገባብን ከነፅንዕ ይግባአና ማለት እዩ ንኣብነት ኣብ መጀመርታ ናይ ሶራና ቅድሚ 60 ዓመት ሶራና ክጅምር ከሎ ዝነበረ ሃስያታት ናይ ምስልምና እዚ ክበሃል ኣይከኣልን ነይሩ ማለት እዩ እዚ ከዓ ኩላትና በዓልና ንምስክሮ እዩ ኣነ በዛ ነብሰይ ክንደይ ግዜ ዝተዛረብ ኩሉ ማለት እዩ ንኣሽቱ ስለ ዝነበርና ምናልባት ክሳብ ደረፈ ከይደረፈ እውን ቅድሚ ሕጂ ኢሉ ደሪፍና ኢና ማለት እዩ ጃንሆይ መፂኦም ብሰማይ ወይ ኢልካ ሰላማይ እንዳበልና ደሪፍና ኢና ቅርሺ ናይ ጃንሆይ እውን ኣብ እንዳ ማርያም ተቐቢልና ኢና ንኣሽቱ ቆልዑ ከለና ማለት እዩ ግን ፖለቲካ ርዳእና ነይሩ ማለት ኣይኮነን ኣብቲ ግዜ እቲ ምስ ዓበና ድሓራይ ግን ቶም ተበደሉ ኣካላት ሶራ ወሪዶም ቃልሲ ምስ ጀመርዎ ድሕሪ ክንደይ ዓመታት ብዙሕ ነገራት ምስ ፈፀሙ ክሳብ እሱራት ከይተረፈ ምስ ኣውፅኡ ንዓለም ምስ ተዛረብዋ ግን ኩሉ ኤርትራዊ ክስዕቦም ካብ ዝኾነ ይኹን ቦታ ናይ ዓለም ዋላ ካብ ግዳማዊ ዓለም ይኹን ዋላ ካብ ኢትዮጵያ ይኹን ከይተረፈ ዘብዘብ እንዳልና ተሓዊስናዮም ማለት እዩ እቲ ዝግባአና ነገራት ንንኽእሉ ከዓኒ ጌርና ምስናይቲ ክህልወና ዝኽእል ጉድለታት ማለት እዩ ዝምባሌታት መብዛሕትኡ ናትና ሽግራት ዝነበረ ሂስቶሪካል ከነብቦ ተኮይንና ናይ ኣመራርሓ ሽግራት እዩ ነይሩና እምበር ናይ ህዝብን ሰራዊትን ክሳዕ ክንዲዚ ኣይኮነን ማለት እዩ ዋላ እንተነበረ ማለት እዩ ስለዚ ክሮኖሎጂካሊ ክቐርብ ይግብኦ ሓደ መፅናዕቲ ቅድም እንታይ ነይሩ ማለት እዩ ሓደ ነገር ይብል ነይሩ ሰልጦ ስለ ዝነበረ መለኽቲ ኢትዮጵያ ይኹኑ ዋላ እውን መለኽቲ ናይ ሶራ መራሕቲ ዝነበሩ ኮንከረንትሊ ዝገብሮ ነገር ነይሩ ማለት ቅድም ብሓደ ነገር ይጅምሩ ማለት ኣስላማይ ክሳናይ ዝብል ድሕር ደዋፅኦም ኮይኑ ይጥቀምሉ ኢትዮጵያውያን ይጥቀምሉ ዋላ ናይ ገድሊ መራሕቲ እውን ይጥቀምሉ ማለት እዩ ዲክቴተርስ እንተዳ ኮይኖም ድሓር ግን ከዓ እሱ ድሕር ምስራሕ ኣብዩ ከዓ ኮንከረንት ዝኾነ ማለት ብዙሕ ነጥብታት ብሓደ ግዜ ይዛረቡ ማለት እዩ ምስላጥ ምስ ኣበዮም ምስ ገጠሞም ህዝቢ ማለት እዩ ብዙሕ ነገራት ብሓደ ግዜ ክዛረቡ ይኽእሉ ሕጂ እቲ መፅናዕትታት በዚ ደረጃ ምስቲ ንቕሓት ናይቲ ህዝቢ እንዳደየበ ክኸይድ ከሎ ኣብ ግምት ዘእተወ ክኸውን ኣለዎ ሕጂ ከረንትሊ ናትና ጉዳይ እንታይ እዩ ብቐዳማይ ንዓለም ሰገድ ኣነ ሓደ ሕቶ ሓቲተዮ ታሪክ ክትፅሕፍ ከለካ ዘድልየካ ነገራት ኣሎ ማቴርያል የድልየካ ይብል ነይሩ ማለት እዩ እዚ ከድልየካ ከሎ ዘድልየካ ኮይኑ ስለምንታይ ኢኻ ሞት ማቴርያል ክትረኽቦ ዘይከኣልካ ዝብል ሕቶ ሓቲተዮ ማለት እዩ ንሱ ግን ስለዝፅጉሞ ክምልሶ ኣይከኣለን ንዑ ምክንያቱ ኣነ እንታይ ማለት እዩ እዚ ስርዓት እዚ ማቴርያል ከምዘይትረክብ ስለዝገበረካ እዩ ናይ ርሑቕ ታሪክ ክትፅሕፍ ዘገደደካ ናይ ቀረባ ገዲፍካ እውን ኢሎም ዝሓተቱ ነይሮም ማለት እዩ እሱ እውን ክፅሕፎ ኣይክእልን ምክንያቱ ስርዓት ስለዘገድዶም ዝፅጉሞ ማለት እዩ እምበር ንዑ ባዕሉ ዝወዓለሉን ዝሓደረሉን
ዝተቃለሰሉን መቐለለሉ ማቴሪያል ዝያዳ ረኽበሉ ዝኽእል ናይ ዓይኒ ምስክር እውን ባዕሉ ዝኾነሉ ማለት እዩ ስለዚ ንሕና ኣብዚ ኸነብል ክንቃለስ ከለና ንዓትና ከረንቲ ድሕጂ ዘድልየና ዘሎ ጉዳይ እንታይ እዩ ቅዋም ልዕልና ሕጊ ሓላፍነት ተሓታትነት ሰብኣውነት ሓልዮት ማለት بدرجة ሃይማኖት ዘይኮነስ بدرجة ሰብኣውነት spirituality not in terms of religion እዚ ይዘድ ለና ቶም ናትና ምሁራት ከጽንዕዎ ዝግብኦም ሕጂ ምንትና ፍታሕ ክንመጽእ ከም ተኸባሃል ጸንሐበቶም ካልኦት ኣቀዲሞም ተዛረቡ ማለት እዩ ኣብዚ ተመርኮሰ ኣፍታሕ ተመርኮሰ ኣይኮነን ትናትካ ትሕዝቶ ድሓር ዝኾነ ይኹን መጽናዕቲ ዝቐርብ ወላ ብምሁራት ይቕረብ ፍጹምን ብዓይኒ ፍጹምነት ክንጥምተለና ማለት ኣይኮነን حسراتات معك كله خيلي ناتو زنبالتات بوزع كله خيلي سلذي نسون تمزانه مخانو ابقمتك اتلو بفلاي نسخاتكم زوم حجي زي عقبه اكلات زارو هاز نبر اكلات موراتهم بي اتش دي زلو ما يكون مبزعتهم 99% عقبون النزقاربها سلمنتاي اندحريلنا مهور بمخانكا طفيهم زي كونسي نساتهم زي تمهارو خندها زي تمهارو خلو نتي زقر اقراربانات كاغن باياسدكم مخانو اب هايمانوت تمركزكم مخانو مخوم تقبل كم زي قباكا ابزو وانزي نفتح تكورات كيت كم زي قباكا comprehensive understanding كلوكا خمزلو يوم زملكو تخانيرهم سلازم منالبات انت تخايلو مصنعتها حجون كمبل بلمو اي فسسن نابون تتكوركايو اذا حيش نقولاتنا فتحك خوم زغز تزي كوينو بخمس درجة بزارقة قابب أسرار حانا يقدم غيرنا عن كي تخينا شقريو قوامنا توم قوام زقبرو أكارات بعلوون هراي تردي كارلو نساتهم بعلاتهم كمان تتعيشهم اليوم مغنياتو أو رجاتاتنا مفراسو اوفيشال لانجوجنا مفراسو مريتنا منقستي مبالو إذا خي ثرفة تقاقينا عينا قدم أبقمتها عيتنين حجي خنوت ونيرنا يلوم مسكيروم يوم بعلاتهم كمان انتم زغبروا اكارات ابز مسموسو مالتي ስለዚህ ابز ኮይና ክንዛረብ ከለና حجي ازيو ነፃ ዝኾነን ሰፊሕ ዝኾነን ብሮድ ዝኾነ ማይንድን ክህልወና ኣለዎ ስለዚህ እዚ ክትገብሩ ኢና ንጽበል ሕና ቶም ምሁራት ትበሃሉ መስናዕታውያን ትበሃሉ እምበር ኣብዚ ዝተሓጽረ ሕጂ ናይ ቀደም ንዓና ፈላልየና ዝኽእል ናይ ሃይማኖት ኮ ናይ ብሕቲ ኣብ ቅዋምና ኣይክህሉን እዩ ኣይንገብሮን ኢና ብዛዕባ መንግስተ ሰማይ ክንዛረብ ሕጂ መንግስተ ምድሪ ገዲፍና ኣብ መንግስተ ምድሪ ኢና ዘለና ኣብ ሚድል ኢስትን ሕርኬድና ፍልስጤም ኣስላም እኮ እዮም መብዛሕትኦም ንሕና ግን ንሓልየሎም ወላ ክርስቲያን ንኹን ኣይንኹን ወላ ሃይማኖት ሃልወና ኣይሃልወና ስለምንታይ ኤምፓቲ ስለ ዘለና እቲ ስፒሪቹዋሊቲ ስለ ዘለና በዚ ኢና ንኸይድ ማለት እዩ ኣብ ሚድል ኢስት ዝበዝሕ ኣስላማይ እዩ ግን ከዓ ክብደል ንሪኦ ኣለና ማለት እዩ መን ይብድሎ ኣስላማይ ዝኾነ እውን ይብድሎ ኣሎ سعود عربي اسلام كويم ناي كريستنا ريسا قبرو زي كولو مالتي هاي غبوني بز خبر زبلو مالتي ግን ከአምስ አሜሪካ ሆነን ክሰርሑ ንሪኦ ስለዚህ ብደርባው ዓይኒ ብናይ ምዝመዛ ዓይኒ ብቁጠባ ዓይኒ ከምኡ ዝኣመሰለ ፍልስፍና ዘሎ ኣገባብ ኣራዳ ብዝኾነ መጽናዕቲ ደኣ ክግበር ይግብኦ እምበር ብከምዚ መንገዲ ንድሕር ክንከይድ ኮይና እቲ ሽግር ኣብ ደንበ ተቃውሞ እምበር ኣብቶም መልእኽቲ ይኮነን ዘሎ ማለት ንሳቶም ኣንደርስቱድ እዮም ፀሊእና ያመይትና ኢና ዝሕጎሰሎም የለን ኢትዮጵያ ተበታቲና ምክንያቱ ህዝቢ ፀሊእዎም ነቶም መልእኽቲ ኤርትራውን ከምኡ ፀሊእዎም ነቶም መልእኽቲ ዝኾነ መጽናዕትኻ እንደገና ክትሪኦ ናይ ግድን ክኸውን እዩ እናበልኩ ምስ ክብረት የቀኒየለ ثانك يو ባሻይ እቲ ግዜ ኦልሬዲ 4 ሰዓት ከድና ኣለና وتريفهم دلو 4 ሰባት መጨረሻ ዕድል ኡስታዝ ዑስማን الشربيني ክህቦ كابو جن كنعطينا زي لايف دكتور إدريس برجع لك إذا عندك أي تعليق في الآراء اللي قدمت دكتور إدريس معني؟ نعم تفضل إذا عندك تعليق في الآراء شكرا أستاذنا أمين أستاذنا اللي تكلم في البداية وين الكراسة أستاذنا مسجنا سألنا عن المصادر صح؟ السائل عن المصادر لا واحد ثاني عند برهان يمكن
اول ما سالنا مسجنا اخونا مسجنا ولا لا مسجنا ذكر يعني احنا كنا في كرن بعد ما اتكلم بعد تفضلي. نعم زول طلب مصادر ابرهه استاذنا ابرهه. نعم استاذ ابرهه. ايوه صحيح. طيب اول سؤال المصادر، طبعا هذا سؤال في محله يعني. هذا جميل جدا، هذا على الاقل يعكس روح نقديه هذا في اي نقاش جاد يعني. اولا انا المصادر هذا الان يعني بعد ما هو اشار اليه حسبت المصادر انا اعتمدت على 165 مصدر ومرجع. طبعا انا في محاضراتي الاخرى دائما ما اذكر في المقدمه عدد المصادر التي اعتمدت عليها وطبيعه هذه المصادر والمراجع والى اخره يعني. فانا فعلا اعتمدت على مصادر ومراجع مهمه جدا جدا، واستعملت المنهج التحليلي. المنهج الذي استعملته المنهج التحليلي البنيوي لفهم كيف تمارس السلطة عبر المؤسسات والسياسات، ومن المستفيد وكيف توزع الموارد والفرص ومن يستثنى ومن يهمش. طبعا هذا يحتاج إلى منهج تحليل بنيوي. كذلك يعني المنهج المتكامل استعملت أنا. المنهج المتكامل يعني هي مجموعة من المناهج، واستعملت كذلك المنهج المقارنة. عملت مقارنة ما بين السياسات العامة تجاه المجتمع الإريتري بصورة عامة داخل الدولة وفي المناطق كذا ومناطق كذا، وعملت كذلك مقارنة ما بين ممارسات النظام من دول تعاني أحيانا من استقطابات طائفية ودينية وخطورتها على هذا الطبع. وبعدين حللت السياسات العامة أيضا عشان أوصل إلى نتيجة الآثار المترتبة على هذه القرارات المتعلقة بالأراضي وبالمظالم بصورة عامة، يعني توزيع الثروات والتمثيل السياسي وهذه الأمور. هذه كلها تحليل السياسات العامة للدولة يعني. وكلها هناك المصادر والمراجع الأساسية. طبعا أنا اعتمدت على مصادر تقارير دولية وحقوقية حول إريتريا يعني. هذه المصادر توثق انتهاكات ممنهجة بحق فئات معينة في إريتريا خاصة المسلمين يعني. وهذه مصادر ممكن كان المفروض أنا أخذ منها الآن وأرسل بعد منها كيف ترسم عملية التحدث عن التجنيد الإجباري والهيمنة الاقتصادية والإقصاء وتفاوت المعاملة على أسس دينية. هذه كلها هذه مصادر حقيقية، مصادر في The United Nations Human Rights وعندنا Amnesty International. هذا كلها كل التقارير الدولية يعني كثيرة جدا. بعدين وثقت كثير من القيود على حرية العبادة الموجودة والتنظيم، وكلها بتعتمد على هذه المصادر. وهناك طبعا المصادر متنوعة، وهناك مصادر يعني محلية عن طريق توثق من الخبر متى حدث وكيف حدث. وبعدين استعملت الأدبيات الأكاديمية كذلك من ضمن المصادر والمراجع في العلوم السياسية والدراسات السكانية، بما فيها كتب مصادر المسجد وغيرهم من الكتاب والشهادات الميدانية وإن لم يكن من داخل إريتريا في بعض دول الجوار، وتقارير صحفية موثقة، والمقابلات التي حدثت مع اللاجئين الإريتريين في السودان وفي إثيوبيا. وكل هذه المصادر التي اعتمدت عليها وتقريبا حوالي 165 مصدر. والبحث في النهاية هو جهد فردي أكيد يعني لابد أن لا أعتقد أنه كامل متكامل، أكيد حتكون فيه بعض النقص وحيكون فيه كذلك بعض العواطف تدخل فيه، مع أنني كنت جدا حاولت في كل أبحاثي أن آخذ هذه الأبحاث بعيدا عن جغرافية العاطفة يعني. حقيقة يعني أنا أدرس مادة البحث العلمي لطلابي، فالموضوعية والحياد وهذه الأشياء بقدر الإمكان. طبعا الإنسان لابد
في النهاية هو الجانب العاطفي. نحن كتلة من العواطف، ولكن لابد الإنسان يجتهد بقدر الإمكان كبحث علمي أن يأخذ أن يكون حياديا وموضوعيا، ويأخذ كل فكرة يقولها وأفكاره بعيدا عن جغرافية العاطفة. يعني هذا سؤال كان في محل جيد. طيب، سؤالنا الأخ أستاذنا بشار. طبعا يا جماعة فرموشي، عندك باك جراوند في صوت كده، في بإمكان تفتح الباب ولا أي شيء، لأنه قاعد يزعج. إيه، لأنه يسوي إزعاج. طيب وقفنا الأصوات كده تمام حبيبي، تفضل. طيب يعني يا جماعة كلمة الدين، أنا ما إريتري وعارف تاريخنا بشكل جيد. يعني عندنا حساسية مفرطة جدا في قضية الدين. يعني أنا أريد أن أعمل رد هادي على من يرفض الحديث عن الدين. أنا أصلا لا أعرف يعني كلمة الدين، حتى لو تكلمت عن كل شيء وأدخلت كلمة واحدة وفي وسط 2000 كلمة أو مليون كلمة، كلمة دين حتؤخذ هذه الكلمة فقط. مع أن أستاذ أمين، يعني أنت الجماعة اللي حضروا المحاضرة، يعني أنا لا أدرك والله حساسية الحديث عن الدين، وأنا أشاركهم القلق في نفس الوقت من أن يستخدم الدين كأداة للفرقة والتحريض، وهذا ما حذرت منه. لكن هناك فرقا جوهريا بين توظيف الدين سياسيا لخلق الاستقطاب، وبين فهم الدين كعامل اجتماعي وتاريخي حقيقي لا يمكن تجاهله في قراءة الواقع وتحليل المظالم. كيف يا جماعة؟ والله أنا ما أعرف كيف لو واحد منهم باحث كيف حيتجاهل هذا الأمر، إلا شيء غريب جدا هذا. أولا أنا قلت الدين كجزء من الهوية، ليس جزء من الهوية قصدي، وليس مجرد انتماء روحي هكذا. الدين مش في السياق الإريتري، في السياق البشرية كلها، ليست مجرد ممارسة فردية. هذا مكون جوهري من هوية مجتمعات بأكملها. حين نتحدث عن تهميش المسلمين أو امتيازات كذا، فنحن لا نتحدث عن عقيدة، بل عن بنية سلطة وهوية وجغرافيا ومؤسسات. ثانيا، النقطة المهمة التي أنا ذكرتها، ويا جماعة أنا قلت حتى في مزالمنا، أنا وسيت من التوصيات التي قلتها يجب أن تكون هذه المزالم بصيغة جمعية. لذلك يجب علينا يا جماعة أن نعرف، يجب عليك أن أعترف بك كما أنت مسلم، أخي مسلم، وأنا مسيحي وأنا أخوك المسلم، هكذا خلقنا. وهذا هو الشيء الجميل. الحديث عن الدين ليس طائفية يا جماعة كيف نفهم الناس، إنما هو وعي بالواقع. ليش؟ هذا وعي بالواقع. الطائفية هي أن توظف الدين لتبرير الهيمنة والإقصاء. هل المسلمين مثلا الآن يوظفون الدين لتبرير الهيمنة والإقصاء؟ الحديث عن كيف يوظف الدين في صناعة التفاوت في سياسات أي دولة، هذا لا يمكن أن تفهم هذا الشيء إلا أن تدرسه تفهمه. ولذلك نحن طلبت التوصيات التي قلتها لإخواننا المسيحيين من النخب. كلمة الدين هم فقط أخذوا من كل هذا الكلام كلمة الدين ورأوها يعني كأنها حاجة كده سلبية. يعني كيف يا جماعة الدين يكون ممنوعا من النقاش؟ كيف نفهم الامتيازات الدينية؟ لا يمكن أبدا معالجة الخلل في التوزيع وفي التمثيل في سياسات الأرض دون الاعتراف أن هناك تمييزا مؤسسيا قائما على الدين في بعض الأحيان. طيب أنا ما أقول لكم في كل الأحيان، في بعض الأحيان. تجاهل هذه الحقيقة لا يحلها أصلا، بل يجعله أكثر رسوخا، ولكن تحت السطح. أخرجوها. رفض الحديث عن الدين يا إخوة يعطل الوصول إلى العدالة، يعدل الوصول إلى العدالة. عندما يقال للمسلمين لا تذكروا أنفسكم، لا تذكروا أنكم مستهدفون كمسلمين، فإننا نمنعهم من توصيف المعاناة بلغتهم وبواقعهم. هل هذه النقطة واحد منتبه لها؟ طيب أنا كباحث يعني أنا قاعد أعمل، أنا أنقل، أنا قاعد باحث، قاعد أبحث. واحد قلت له أوصف لي شنو الحاصل، وأنا قاعد أرى بعيني، وفي مصادر ومراجع كثيرة توصف هذه الأشياء بمسمياتها.
هل أنا أقول يا أخي عندك حساسية مفرطة من الدين، أقول لا تقول أنك مستهدف كمسلم، يجب أنك أنت تقول أنا مستهدف كإنسان فقط، مع أنني قلت حتى في بحث يا أخي نريد من يسمعنا كبشر يعني. هذا يا جماعة هذا نفسه دكتاتور، مش دكتاتورية، هذا أشد دكتاتورية من السياسة نفسه، أن تمنعني من توصيف المعاناة بلغتي وواقع الذي أنا أعيشه. هذا تعطيل غير عادل للمطالبة بالحق. أنا ما أعرف والله كيف أفسر هذه النقطة، كيف إريترينا كيف فاهمينها. أنا عندي نفس هذه الحساسية، ولكن كباحث مستحيل جدا القفز على هذه، وأي واحد منكم باحث لا يمكن أن يقفز على هذه النقطة. يا جماعة ما في واحد قاعد يطالب بدولة دينية، بل بدولة تعترف بكل أبنائها بدياناتهم المختلفة. ما في واحد يدعو لحكم دين، بل نطالب بدولة مدنية تعامل كل المواطنين، المسلم المسيحي الوثني الذي يعبد شجرة والذي يعبد أفعى، تحترم هويته، تحترم مؤسساته كما هكذا. إنكار الدين كمكون من مكونات المشكلة لن يقربنا من الحل بالمناسبة. أي واحد يتصور هذا معناه ما عنده أي رؤية للحل في إريتريا، بل يزيد من الإحباط والاحتقان. أي إنسان ينكر الدين كمكون من مكونات المشكلة، أنت كيف تستحل المشكلة إذا ما ناقشتها؟ هذا هو المجتمع هكذا. إذن الحديث عن الدين لا يعني تسييسه، بل فهمه ضمن السياق الاجتماعي والسياسي. نريد أن نبني دولة تعترف باختلافاتنا وتضمن العدالة للجميع، لا دولة تتجاهل المظالم بدعوى الحياد ثم تكرس في نفس الوقت امتيازات غير مرئية. وشكرا. شكرا دكتور موشي. خلاص باقي أنا حقيقة أستاذنا أمينو يعني نريد أن نعمل الناس تناقش هذه القضية، بالذات الجانب الديني، قضية الدين هذا. أنا متأكد أن الكثير من الإخوة من الإريتريين، وحتى أنا قد أكون منهم، يعني عندنا حساسية مفرطة في اتجاه هذا الشيء، ولدرجة أننا لا نرى الدين هيمانوت مرنتها يكونون يقول لك يعني الواحد كيف تناقش يعني. لا هذا اللي حنفكر فيها على أساس في الندوة المفتوحة. تنوع طيب أنتم عندما تقولوا لي الآن كل الناس يقول لك لو أنا قلت التنوع، لو قلت كلمة التنوع الناس ستفرح ما شاء الله نعترف بتنوعاتنا. طيب الدين ليس جزء من هذا التنوع، يعني عندنا مسلمين وعندنا مسيحيين، عندنا وثنيين، عندنا ملحدين. قالوا واحد ما عنده دين، ما عنده دين، ملحد. اللي ما عنده الملحد نفسه دين، الإلحاد هو دين أصلا. إذا نحن كيف هذه الهويات، هذه هويات المجتمع. طيب خلينا نعطي فرصة للثلاثة أشخاص، وفي الختام برضو إذا عندك شيء تقدر تضيف إن شاء الله. أوكي أستاذ تادسة. أوكي تمليسنا بزغنا زانا جزاهم أنا أسفتوا أنت بزح كم زعيت رئيته ذلون سلاسة تمسيو كن محجون بوليتيكال الإسلام الكون يوم سمعنا يوت بورن سمعوا سمعنا يوم برا سمعنا نصو حاونا قن متيو سمعنا يوم كسمعوا زدل أنا تقادر يزباو قنباريخ زعل تشحك أبي الثاني ري إرترا مولو بتحي استبلو زلخا ولا حنت مسرت يوم حاوي الأمين محمد سعيد إسياس أفوركن نعاي كلت يوم معرم قتل سبيم زي ما نخاطب له معات زي نحلوا صوراز نبره ودحرقيقو أنا شمو نصون إسياسن نعاي كلت يوم قتل تبعت سبيم بس لا ما يكون الأمين محمد سعيد مسفن حاقوسن نعاي كلت يوم أسر تقتل سبيم تحدث رامي بهايمات بزحات هايمات أسلام مريحامنا وهايمات رئينا ما ينفلتن كم بصوتنا تبعت شغان تخينهم جغنان ولو أسرت تخينهم كم على السيد عبد الله أسرت قتلتن ولو ولستوب ساقن تنقرنا لها توم أسلام 95 كاميتون كريستيان يلقانا توم 95 توم 5 خام تزقرف كا يوم زبل كيام أسلامون انت تخيل أبحان تخبابيهم انت تا كريستيان ترازل لها تصمقونا بحنت خبابي أتخيل لازم صنعتها كم حدا مهور كلاتنا تكالاتنا يكسر جنان دينا كم حدا مهور نزت علينا بدن تاز قرمت النجن بتخسيانا ما تحت صريحهم الكاتزاريبك وأما تحت كوي ميتاني كستاناي
أما تحت عندنا برغ بتخشان ده يصير حاله أو دوم خعيب أصلا ما بعدنا له بتخشى مسجد أين ورمون ما يتوم له تعدنا استقبل مع تسلم الله بتعدنا مسجد صار حدا يوم كل يوم أنا قيد ما محلل صار حلو ما بزيك نوبريم ما يتوم اليوم دوم كعيم اليوم أما تحت بتخشان ستسرح الكاس كن الزربة ما بقى استخاق ندي عم تقدر كاب تعدي من فلتنا ودمنا إن حين بوتا حواتنا قبلنا المسجد تخوينا إلى مسجد نصرح له عدنا كوي ما عندنا حين من نسوينا من يخص قاب مسجد يصرح له مسجد أبزل أسلامي أبزلو عدي مسجد كسرحيو كستاناي أبزلو عدي بتخشان كسرحيو نستخاي تقول كله هذا يقول كله تمالك نقدر كلنا كان أبدكون عد غيرنا تقدر زيان فلت لك قال نالبات تقدر قفعي هو قفعي كله شكرنا يقدر نفلت تأثيره نفلت كل نفلت نروح أنا قالوا سلنا كان محجة أما تحت أبساطات أبسطان شعاتن ما عليها يقولوا سلامين السودان تسديد هو نفلت هاي السلاسي أسلام راح يكون تقايسو كلها تنحى تقاليسنا أو سينا يتسرعتنا إثيوبيا أسوينا حسام ليش خاص إذا يس تقدر قفعي كلنا قرنا يقفعنا كده كراهولي العيلة طوقوا له بزعل جن بسلامين بخستانين نعم خاص راح جاب دقة خون كخت فرالينا واريو أنا كم سلام هاي تقبيل أبتتلوزر لها عدي أنا منقفاي ميتة أو عدي أيضا كنا منقفاي متسوي سرزي زرواها مسجزي خير يكون مصنع تفاونا ينورن ضرهم دلها سفرات الوزر لها حنت بزخاب صرنا زخودن يرم احنا نفلتهم تبيلي شومك كاوتر بحيل بجدي أبس فورز بلونا يدن لازم كل مصنعتها حلمي حرم كاي خاص كامبر مصنعتي بدأت هذا التسني ولا حنت دقر يقولون أبي أتراها عيلن بزعبة أنا قد نقدر في كراه الله خير مسلكة العيلة خان نقدر في صلوا كذبوا كخاني زي عبد الله نحلوا صورة سياسة كلت يوم قتلت يوم نعي أسلام يكون كستانا يكون قتلت يوم حالفتيك يوم مريحومني ما بتقينات آتيوم ما بتقينات آتيومني أو تواجهها كلت يوم لذي إذا خمس زعم استحاجة اللي تحسب إذا حضركم ممسكم تزاروا كلهم انتهي لنا تخلوا قال كان كتب لكم انتهي لكم بس بليز نتيجة غربور إيتو بتيت غربوز الخامل سي نتكاري إيتو تقلت صبو نسخوم زعينتو قالي نسو كم دكتور إدريس موشيئي وابزا حساباتون اتناتو مصنعتي أغريبو لنا نروها لا يجري سمع كان له تدسي تقل كذا يعني ان كبرتنا يتجزاكم نتقشانا السهولة ان احنا كنا بنتقبل بس هابط بالصغير يعني فهمت هابط بالصغير خلاص استاذ اسماعيل انا وجهت اوريدي تيجي الرجل ما في مشكله كله هذه الاراء جيده وجميله خلينا نستمر في استاذ نعم اي واحد عنده راي خلوا واذا نحن منعت الناس وكممت لا ما نمنعهم اي واحد من حقه يقول رايه لكن ايوه يقول رايه هو الثقافه بتاعت سبك كبابر الله يس السائل لا يبالني نسو زغربو حسابات رئيس لا انا ما عندي مشكله استاذنا امينه ما لا استاذ دكتور ادريس عندنا هنا نظام احنا عندنا استاذ ما كذا حقنا وما يكون في تجاوز في الكلام الرأي هو انا اصلا الكلام هذا اللي قاله ما قلت انا اصلا ما هل شوف هو انا اتا جيجا سخامن كون كاخس هذا عليمكم بودو غلدا انت عن استاذ اسماعيل رجاء بالله ندحن تنجيجا تبلن مون غراني كاو لكن انا ابتتقل صوز نبركا توردوز نبركا حسب ولا حنتي بوكان جن السقام كون كأخاجر ملء الزسقم كيدكسكم تحلمودو ويجل عينتي أبز جزات فلتي قط خبابيرنا هنا تقبل الله أمين رابش كل جزء رابش خلاص اسماعيل عن الرأي اسماعيل يتصرف ما ده تاجر تيجي ثاني توم كري قال لي لا أنت هنا على ما يرام بلا ممتحنين هذا حرجونا الجهات طبعا خلونا نقول رأينا يا جماعة هو الآن رد علي وأنا سأرد عليه دكتور إدريس بعطيك أنا باقي شخصين أعطيني دقيقة بس حاضر بعضهم بالمرة
قدستي جيزي اوريدي تتقيم كالو يقاو اب زيد اللون كدنا مالتيو. استاذ صلاح علي احمد بالله فرصه لك 3 دقائق. اوكي شكرا امين. بصراحه اول ما في واحد يقدر يمنع اي واحد يعبر عن ما هو موجود على الارض من ممارسه سياسيه. نحن ازمتنا هي بامتياز ازمه سياسيه. السياسه في ورقي للاسف الشديد من التحاقه بالثوره الاريتريه، اول من رفع شعار الجانب بتاع الاتكاء على الدين هو السياسه في ورقي. اول ما كان يقول انه المسيحيين ضبحوا ظلموا ونطلبكم بوط اوف ما عارف دم، يعني زي ما يقولوا مخزن بتاع دم، هو سياسه فرقي يعني. وكان يستخدم الجانب ده هو كله لاستعطاف المسيحيين. السياسه فرقي استخدم الدين لعواطف بحيث انه يخدم مشروع السلطوي. ايضا هناك حتى في تاريخنا في بعض التنظيمات استخدمت الدين للحشد، استخدمت الجانب الثقافي للحشد. فبالتالي اتمنى الناس ما تتحسس. اشكرك دكتور موسى. المسائل دي نحن قاعدين نناقشها في غرف، سواء كنا مسيحيين على المسلمين او المسلمين على المسيحيين. في الغرف الضيقه بنستخدم الكلام ده، اذا اسلام اذا كريستيان، هذه ثقافه موجوده. كويس انه دكتور موسى خدتها في الطاوله. دكتور موسى ما قال ما يبنوا جامع ولا قال ما تنتقلوا من مكان لمكان، لكن قال يتكلم عن ممارسه ممنهجه. للاسف السياسه في ورقي اليوم قاعد يزرع القام، تايم بومب قاعد يزرعها. لما يرحل حتشوفوا كل القنابل دي موجوده. السياسه في ورقي هو الانسان اللي اوصل اليوم اعز مكون وطني في اريتريا العفر، وصلهم لدرجه انه يطالبوا بتغيير المصير وينفصلوا من اريتريا. فبالتالي ممارسات افورقي برضو ايضا تشعل في المنخفضات، تخلي الناس حيصلوا لمرحله انه حننفصل برضو. هذه قنابل موجوده يعني، ما تتحسسوا منها ابدا، ما نتحسس منها. السياسه فرقي استخدم الدين عشان يلقى عواطف من المسيحيين، استخدم الثقافه بتاعت التجرينيا عشان يقدر يجذب عليه التجرينيا. لما ده كله نجح فيه استخدم الاقليم. اليوم اكبر مشكله موجوده في المرتفعات ونحن دي نعرفها بالتفاصيل، قدر حتى يفرق ما بين حماسين وبين الكلغزاي. اخر حاجه برضو قاعد يستخدم الان المساله القوميه بتاعت التجراي والتجرينيا يعني. اذا دكتور موسى جه هنا، او موسى جه هنا وقال عندنا شعور بالاقصاء، الاقصاء موجود. قال عندنا شعور بالتهجير القسري موجود حتى بمواثيق دوليه في حقوق الانسان موجوده، في تقارير موجوده. ما نتحسس، خلونا نخطها في الطاوله بدل ما نتكلم في الغرف. هو قاعد يستخدم الدين عشان يقعد زي ما كانت تقول بلاينيش فعلا. الوقت فبالتالي انا قاعد اقول في مشروع بتاع فتنه موجود الان، يجب كلنا نقول فعلا، ما شرط ان اكون انا مسيحي ولا اكون تجرينيا، اقول فعلا في مشروع ضد المسلمين نعترف به لازم في اقصاء نقوله، ما عشان احنا الدينيين، لكن ما نخلي الناس
اللي هم يشعروا بالظلم ده لما يقولوا خطوه في الطاوله نقول لهم لا قاعد تفرقونا، ما قاعد يفرقونا، هذا موجود هو، بل واضح قاعد اقول دكتور موسى. لكن انا الارفضه السياس قاعد يستخدم الدين فقط، قاعد ومرات قاعد يستخدم التقرينية فقط. فبالتالي يجب ان نكون واضحين في تعاملنا. ازمتنا سياسيه، لا الدين مسيس، اللغه مسيسه، الثقافه مسيسه. طيب استاذ صلاح، شكرا لك. اوكي استاذ حامد درار. سلام، سمع الله هدى؟ هو تسمع الله استاذ. على كل حال انا سي بزح زبلي بالله مغناسو دارغا يزازم يزلو نايلومي ማለት ዝተዋሃበ ብኩሉ ሸነኻቱ ዝፅቡቕ ነይሩ። እድሪስ ዶክተር እድሪስ ሞሼ ይغنيልና ምክንያቱሲ ብዙሕ ሕቶታት ተለዒሉ እዩ። ኦፍ ኮርስ ገሌና ክንሰማዕ ንኽእልና ገሌና ከዓ ከይ ተሰማምዓና ካሊእ መንገዲ ክንሕዝ ንኽእል ኢና። ኣነ ምናልባት ብዙሕ ኣብቲ ማለት ኣቱ ወፅእ ዝነበርካ ብስራሕ ብዙሕ ዝሰምዓኹ ክብል ኣይክእልን እየ። ግን ብጠቕላላ እንታይ ክብል ብጠቕላላ ምሁራትና ማለት እዩ እድሪስ ሞሼ ድዩ ካልኦት ድዮም ወላ ተራ ማለት መፅናዕቲ ዝገብር ሰብሲ ብፍላይ ኣብ ጉዳዩ ማለት እዩ ጉዳይ ሃገሩን ጉዳይ ዓዱን ከም ሓደ ናይ መርማሪ ወይ ተመርማሪ ናይ ወፃኢ ካብ ኣሜሪካ ድዩ ካብ እስራኤል ኮይኑሲ ክርእዮ ይብሉን ዝብል ስታይል ኣለዎ። ኮ ጌጋ ክኸውን ይኽእል እዩ በቲ ናይ ማለት ናይ ኣካዴሚያዊ ኣጠማምታ ተረኣናዮ ማለት ግን ኩሉ ሻዕ ምሁርና ወዲ ዓድናስ ሓላፍነት ክሽከም ኣለዎ። ኣብ ገለ እዋናሲ እቲ ሕብረተሰብ ኣነ ይሰዱ ዘለኹ መልእኽቲሲ ይጠምሮ ድዩ ኣብ ሓደ ይምፅእ ድዩ ወይ ከዓ ዝያዳ እቲ ዘሎ ፀገማት እውን ኣብ ማለት ኣብ ላዕሊ ክስቀል እዩ ዝያዳ እውን እናተሓላኸ ክኸይድ እዩ ኢሉ ነፍሱ ክሓቶ ኣለዎ ዝብል ስታይል ኣለኒ ማለት እዩ። ምክንያቱ ኦፍ ኮርስ ከምቲ ዋላሽም ናይዛ ገዛሲ ንሕና እቲ ናትና መልእኽቲ ኣዌርነስ ንምፍጣር ማለት ሰብ ነቂሑ ብዛዕባ ፀገማቱ ተዛሪቡ ግን ንሰለም ዝራብ ዘይኮነስ ኣፈታትሓ ንፅቡቕ እስታ ክመፅእ። ስለዚ ካብቲ ሰምዓኽዎ ኮርስ ፅቡቕ እዚ ዘይበሃል ማለት ፅዒሩ ዶክተር ግን ምናልባት ተመሊሰ ክሰምዖ እየ ተመሊሰ ክሪኦ እየ። ግን ቁሩብ ዘሰምዓኽዎ ኣብቲ ዘለናዮ ሕብረተሰብ ዝያዳ ናይ ምትፍናን ዝያዳ ናይ ፖላራይዜሽን ዝዕድም ነገራት ሰሚዐ ማለት ነው። ዘሎ ፀገማት ብታሪኹሲ ኣነ ምናልባት ከምቲ ካልኦት ተማሂረ ክብል ኣይክእልን እየ። ግን ብሃይማኖት ካብ ሃይማኖት ዝተመርከሰ ኣይኮነን ዋላ ኩሉ ይጥቀስ ዝነበረ ኣብ ኢትዮጵያ ድዩ ካልእ ድዩ ኣብ ኤርትራ ብልክዕ እሱዩ እቲ ምኽንያት ማለት እስላማይ ኣንጻር ክርስትያናይ ወላ እውን እዚ ዘሎ መንግስቲ እውን ኮነ ኢሉ ናይ እስላምን ክርስትያንን ስራሕ ኣንጻር ሃገር ይስራሕ ዘሎ ክብል ይከብደኒ ማለት እዩ። ምክንያቱሲ እቲ ቃልስና ናይ 50 ዓመት ንበሎ ናይ 30 ዓመት ድዩ ንከምዚ ዝኣመሰለ ኣይኮነን። እንታይ ለፍልልያት ኣብ ተጠማምታ ናይ ነፍሲ ወከፍ ውድብ ነፍሲ ወላ ህዝባዊ ግንባር ንበሎሲ ነናት ተጠማምታ ክህልዎ ይኽእል እዩ። ስለዚ እንታይ ክብል እየ ኣነ ክንጥንቀቕ ኣለና ካብቲ ሰማዕናዮ ዘስምዐኹ ማለት እዩ ብኸፊል ነቲ ንሕና ንደልዮ ፅቡቕ መንገዲ ክትሕዘና ዘይኮነስ ዝያዳ እቲ እናተሓላለኸ ዘመፀ ጉዕዞናስ ኣብ ምትፍናን ገፁ ክወስደና እዩ። ስለዚ ፀገምና ብናይ ሃይማኖት ሃይማኖት ከምቲ ዝተባሃለሲ ሓደ ኣካል ናትና ማለት ዝኮርዓሉ ሓደ ኣካል ናይ ባህልና እዩ። ንኩለና ይጠምረና እዩ። እስላም ድዩ ክርስቲያን ድዩ ዘይ ሃይማኖት ይኹን ኩለና ከም ሓደ ሃገር ዝያዳ ክንድልድል ክንሕይል ኣለና ዝብል ግን ዝሰምዓኽዎ ምናልባት ንከምዚ ዝዕድም ገጋ ክልይ ደኣ ንከምዚ ዝዕድም ኣይኮነን ብዙሓት እውን ኢሎሞ ማለት እዩ። ኣነሲ ወላ
بسمعتها تدبقيسسي نابكالي زي اللي منقدي كخيد سيزخل كابو بفلا مهوراتنا زيادة تمليسهم وفلا دكتور موشي تمليسو كاب سمعي تاوي مخان وسيوسي بلكع نعنا زتمرنان نعناتني فتات حتى قامتنا زحجز صحفات كصحف يلابو يغني لي نتاز توهبني عدل أن يحكي خون خليها جن لا جدا حدا بزح جيزة سمع قل إصدار كلهم يجن الله قبل أجنع قبل نظام رومزي مالك ليتي مسؤولتي صح زلوا شكرا. شكرا أستاذ حامد درار وإحنا سعيدين جدا بوجودك. أوكي تي داو حفلو زنبري درجة كلهم تزاريبهم يوم أما دمدمتا قصنا كيدينا مجرش عدل مززام دكتور دريس موشي عدل كوية. دكتور دريس افتح المايك لا تكون تتحدث. أستاذنا العزيز أمينو تفضل حي. أنا حقيقة مسرور من جهة وحزين من جهة، يعني لأن أنا مسرور لأنه النقاش مثل هذه المواضيع ودعوتها على الطاولة زي ما قال أستاذنا صلاح في بيوتنا نحن نناقش الأشياء هذه وما عايزين نطلعها برا. وهذا مجتمعنا صعب جدا. أنا لا يمكن أن أتجاهل، أنا اعتمدت على 195 مصدرا ومرجعا. أنا لو كنت عايز أخطب خطبة عاطفية ويقول لك سمعيتو وما سمعيتو، العاطفة يعني كلنا كتلة من العاطفة، يعني إلا يكون الإنسان خلاص يعني جمادا أو حيوان، يعني نحن كتل من العاطفة. ولكن العاطفة هذه يجب أن تكون مقيدة بالمنطق وبالعقل. والإنسان الباحث دائما وأبدا، أنا قلت أنا أدرس أكثر من 20 سنة مادة البحث العلمي لطلبة الدراسات العليا. لا يمكن أن أرمي ورائي هكذا مصادر ومراجع موثوقة أممية و أينا الآن يعني متغلب عليه العاطفة. الشخص الذي يدع الحقائق كما هي ويسمي الأشياء بمسمياتها، مع أنني لم أتكلم أصلا أنا في توصياتي في كلام الذي قلته كله، إنما كنت أدعو إلى خطورة هذه الأشياء. هذه الكلام الذي سمعته الآن، هل هذا أنت عندما تنكر كل شيء لا تتكلم، لا تقول أنا أتألم، لا تقول أنا كذا، لا تذكر كلمة الدين ولا اسم الدين ولا كذا، إيش الفرق بين هذا النظام وبين هذا الكلام؟ يعني أنا أحب أخي المسيحي في أي مكان بأي دين، سواء كان بنتي ولا بنتكوستو ولا توهدو ولا أعترف به كما هو. إنما يعني كيف يكون التعاون لو كنا نحن جسدا واحدا؟ نحن جسد واحد، يعني ما كلمة التعاون وكلمة الآلام الجمعية وهذه المصطلحات التي تتكلم عنها الشعوب والأمم المتقدمة مش موجودة معناها. معناها احنا خلاص يعني جسد واحد كده، شخص واحد. لا، هذه طبيعة الحياة، فيها الصراع، فيها التدافع، فيها كذا، وفيها مزالم تحصل. أنا الآن أتحداهم كلهم، تحديتهم، وهذا السؤال أنا طرحته على نفسي وعجزت عن إيجاد الإجابة عليه. فكل الناس اللي كانوا يتكلموا أخذوا كلمة الدين. ما في الآن في هذه المداخلات كلها كلام يعني مما قلته أنا تعليق عليه بشكل على الأقل يفيد في سلب الموضوع. كل الناس تحدثت بأنني تكلمت عن الدين. الدين ما عايزين يسمع عنه حاجة. طيب بكرة الصباح لو حصل جاءنا واحد متشدد من المسلمين وعمل كل هذه الأشياء، ماذا سيكون موقفنا نحن؟ كيف سيعبر الأخوة عن آلامهم
مواجهة الآلام كيف تتم والمزال؟ لابد من أن تحشد إرثك، ثقافتك، دينك، على أساس تواجه هذه المزالم، ولكن في إطار وطني شامل. وهذا ما نحن قلناه، قلنا يجب أن نوحد آلامنا. صحيح أن المزالم هذه، وهذا بشهادة العالم كله، مواقع على جهة معينة في إريتريا، ولكن حتى إخواننا الجهة أيضا في مزالم، ولكن مزالم سياسية. قلنا من المزالم تختلف كبحث توثيق أكاديمي، كيف نوثق هذه المزالم. فأنا جدا مسرور أن توضع هذه الأشياء على طاولة النقاش، ولكنني حزين في نفس الوقت لأن مجتمعنا ما زال هذا المجتمع، حتى الذين يعيشون في أوروبا هذا عجيب جدا يعني. فللأسف الشديد أدعو منبر الحوار الوطني، حوار لوعي مشترك، أن تودع مثل هذه الأشياء للنقاش، مهما كانت الآراء قوية وصلبة وشاذة تودع في النقاش، لا مفر منها. لا أحد يستطيع أن يجردني أنا كإدريس من هويتي، ولا أستطيع أن أجرد الشخص من هويته. أنا سؤال طرحته، فليتشجع الآن شخص واحد من الأخوة، كم عندنا 26 ما زالوا الأخوة، كيف تعبر عن مظالمك؟ لأن التعبير عن هذه المظالم يحتاج إلى حشد قوة، سواء كانت قوة معنوية ولا قوة مادية. ما هي القوة المادية وما هي القوة المعنوية؟ ولكن في نفس الوقت طالبت في هذا البحث من بدايته إلى نهايته بتوحيد هذه الآلام، وتتوحد هذه الآلام عندما يعترف بها الآخر. مش هو أنه ظلمني، ولكنني أعترف بأنني مظلوم، يعترف بأنني مجروح. أخي هذا لا، أخي الذي جاري إذا لا يعترف بأنني عملت حادث ولا واحد ضربني في رأسي، لا يريد أن يعترف بأنني مضروب. لا تقل أنا كإدريس، أنت كإدريس أنت مضروب. طيب كيف أعبر عن هذا الواقع حتى من الناحية القانونية؟ أنا أتحداهم وتحديتهم أن يأتوا لي بجواب عن سؤال كيف نعبر عن هذه الآلام، فليأتوني بهذا الجواب. وأنا أتبنى هذا الموقف، أتبنى هذا الموقف. سأرمي بكل هذه المصادر التي اعتمدت عليها، مصادر حتى فيها مصادر من كنائس، سأرميها. فليأتوني ويقولوا لي يجب عليك أن تعبر عن آلامك ومظالمك بهذه الطريقة كمجتمع. يقول سنرمي. لذلك أنا أرى أن طرح مثل هذه المواضيع الشيء الجميل فيها دائما الشيء الناس بتتخوف من مثل هذه المواضيع، وخاصة ما يتعلق بجانب الدين. كلمة الدين هذه مشكلة الآن. كل الأسئلة التي طرحت ما قلناه بإيجابياته وسلبياته في سلة. أنا لم أقل أن كل ما قلته صحيح، ولم أقل كذلك أن كل المصادر والمراجع التي اعتمدت عليها موثوقة هي خلاص كتاب منزل من السماء. لا، هذه بحوث هي المفروض تناقش هذه الأفكار، ما تأخذ كلمة واحدة فقط وتجعل منها هي القضية. مع أنني يعني والإخوة شاهدين الذين تابعوا هذه المحاضرة من بدايتها لنهايتها أنني كنت أتكلم في إطار وطني جامع. لذلك أدعو الإخوة في منبر الحوار الوطني أن يأخذوا هذا الأمر بمحمل الجد، لأن هذا أمر خطير جدا. وتخيل يعني الكلام الذي أنا سمعته اليوم حتى تقويلي ما لم أقله أصلا، قال أنك منعت من بناء. شوف الكلام، وهذا نحن نعرفه في إريتريا كذا. ناس كثيرين يأخذوا منا كلمة واحدة لو وردت فيك، لو وردت هذه خلاص يقتطعوها ويجتزئوها تماما. كلمة الدين لو وردت كلمة إسلام أو دين أو كذا في كلامك
حتى لو قلت السلام ممكن يفسروها بإسلام. هذا شيء عجيب جدا، وهذه نحن نعرف خاصة المدرسة، مدرسة حزب الردة، قصدي مشروع الردة، مدرسة مشروع الردة، وأخونا جلال بارك الله فيه فصل في هذا الموضوع، وأنا تبنيت هذا المصطلح اللي تبناه. ولكن مع هذا كله الناس لا يمكن أن تعيش بهذا الوضع. إذا كان فعلا أنت تريد أن تعمل حل وتنظر لهذه المجتمع وهذه الدولة ولهذه، لابد أن الناس تناقش هذه المسائل. الجرح لابد أنت تحكه وتطلع منه الفاسد على أساس يبرد. أما إذا دفدفت أنت الجرح هذا بكرة يقطع رجلك. يعني ماشيين إحنا إلى بطريق خطأ حقيقة. أنا أشكركم جدا على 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 على, على دعوتكم لي، وأنا كنت مجبرا أن أتكلم بما يمليه علي ضميري كباحث أكاديمي. أنا لست باحثا كبيرا، ولكن على قدر حدي، على قدر زي ما يقولوا. التزمت جدا بالحيادية، والتزمت. أنا عندي مشروع الأمة، مقدم فيه مشروع الأمة، مشروع الأمة الإريترية. لا يمكن، أنا لا يمكن أبدا من قرأ المشروع المتتبعت أكثر من 20 سنة، جمعت متفرقات المشروع الوطني الإريتري. أنا أتحدث عن الطائفية في إريتريا، ولكن هذا هو الواقع الآن الموجود. لكي تحل هذه المشكلة لابد من مناقشتها، لابد من طرحها على الطاولة. نحن نحتاج إلى جراح مبدع، يعني لا يتهيب، يفتح هذا الجرح ويخرج منه هذه الأوساخ. لابد، هذا شيء مهم جدا جدا. أما إذا كانت الأمور بهذه الطريقة تمشي، ففعلا كل ما قلته أنا كنت أتوقع كلام على الأقل تعليقين إيجابيين، يعني في تعليقات إيجابية صحيح، ولكن يعني التعليقات كلها أخذت منحى واحد فقط. كل شيء تركوه، قد أخذوا كلمة الدين هذه، والدين سيبقى المحرك الأسى، والذين يتبرؤون من الدين هم أكثر ناس، زي ما قال أخواننا أكثر ناس طائفية. لكن نحن طرحناه على الطاولة، طرحوه، ناقشوه. شكرا لكم، بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، وإلى اللقاء إن شاء الله. شكرا لك دكتور إدريس موشي، وأعطيتنا من وقتك تقريبا 5 ساعات وأكثر كمان. فالندوة كانت مهمة جدا، والنقاط اللي طرحت والأسئلة وحتى المداخلات اللي كانت موجودة، فهذا زي ما قلت يعني إن شاء الله حوار لوعي المشترك حتى في اليوم المفتوح الأسبوع الجاي. احنا السؤال مهم جدا، آخر سؤال سألته، كيف الواحد ممكن يعبر عن آلامه ومشاكله؟ فهذه كعنوان ممكن نأخذها، وإذا حصلت فرصة كمان أنك تحضر الندوة معنا ونناقش الموضوع هذا. إذا ما نبغى مثلا نذكر الدين أو نذكر أشياء أخرى، مثلا ممكن تسوي تفتيت بيننا. طيب الجهة اللي قاعد تتألم ولا عندها مآسي، كيف بإمكانها تعبر عن مشاكلها؟ هذا حتكون إن شاء الله عنواننا في الأسبوع الجاي. وتفضل الأستاذ صلاح أبو ناصر. طيب، شكرا زميل أمين جابر، شكرا دكتور إدريس موشي على الطرح العميق والصريح، وشكرا الزميل عند هيماوت بتهني أبو إلدا على الترجمة الحرفية الجميلة، وشكرا للجميع على الإسراء الندوة والنقاش، وتحية للمتابعين من الفيسبوك. شكرا أبو أشرف. شكرا أبو ناصر. أستاذ أمينو نزغزا نعغاتكم سي كلت حنت دقيقة كحبرتها قبوكم نعطوس لزلنا حجي تصنح نسعد صناية اللايف تحبرتها خطبنا. أوكي حبرتها ليلي عقباي. مرحبا بيرو يغني لنا الدكتور بحكي متي 5 سنة بزلك سمعت بزلك فلطوه بزلك مصنعات زغبركا ይህን መሄን ክልባል አነ
ከምቲ መጀመርያ ዝበልኩ ኣይሰማዕን ምስ ኩሉ ሎሚ ግን የኽብረካ ክብረት ኣለኒ ልዑል ክብረት ኣለኒ ማንም ሰብ ግን ኣይሰማዓሉን ክብረት የብለኒ የቀኒልና ምሳና በዚኻ ይሄን ሚን ተባልካ شكرا استاذ عقباي اي ثينك مع شو وتصيو اوكي ابو ناصر ممكن توقف اللايف